هداري بوير اف ام نها هم بوشانك زنديب مرنا ودبن سياسة برشتية أنجمنا سوريا ديمقراطيك نها أم بشوية كزندي ديداري جها شورمندية يا بروجيا سوريا ديمقراطيك يا باكوريا سوريا نها أم بورنا جعامودج بيلسان. سنكون معكم من الساعة 10 وحتى 6 مساء. أنا فريد إدوار وزميلتي جودي ملا سعيد. مستمعينا الأكارم، مستمعي بوير اف ام أينما كنتم من كل مكان، من الساعة 10 و6 نكرر نكون معكم عبر بث حي ومباشر من منتجع بيلسان لنقل وقائع ملتقى مجلس سوريا الديمقراطي التشاوري برعاية مجلس سوريا الديمقراطية. معنا الآن للحديث حول هذا الملتقى والنقاط التشاورية السيدة جاندا حول، عضو الهيئة السياسية لمجلس سوريا الديمقراطية مكتب العلاقات. أهلا بك سيدة جاندا. أهلا وسهلا فيكم. لو تتحدثين لنا بداية النقاط المهمة في مشروعكم الفيدرالي. في البداية بحب برحب فيكم بملتقى مسدة للحل تحت عنوان الفيدرالية هي الحل الأمثل والأنسب لتماسك سوريا أرضا وشعبا. هلا نحن منطلقين من مبدأ أنه مو إذا في دولة فيها فيدرالية معناته نحن واصلين لدرجة من الأمان والرفاهية والعدالة الاجتماعية. يعني في عنا كتير نماذج فيدرالية، مثلا الفيدرالية الأمريكية اللي قامت على أساس مثلا سياسي، الفيدرالية السويسرية اللي قامت على أساس طائفي، كذلك مثلا الفيدرالية البلجيكية على أساس عرقي. يعني في عنا نحن أكثر من 25 دولة تتبنى الفيدرالية، ولكن مو كل دولة فيها فيدرالية تعني أنه هي دولة واصلة لدرجة يعني من أنه العدالة الاجتماعية والرفاه وأنه أمورها تمام. مثلا بنلاقي السودان، يعني هي السودان أيضا فيها فيدرالية لكن حاليا هي يعني واقعها مقسم ويعني حالها يرسى له. نحن في ملتقى مجلس سوريا الديمقراطية حبينا نحن في البداية نوصل، نحن عندنا مشروع، نحن كمجلس سوريا الديمقراطية بعد 6 سنوات من الصراع الدامي من الدمار، يعني دمرت سوريا أرضا وشعبا. نحن عم نقدم يا جماعة، نحن عندنا حل، نحن ما بنشوف إنه الحل العسكري رح يؤدي إلى نتيجة، نحن مع الحل السياسي. نحن عندنا مشروع نحن حابين نوصله لكل الأطراف السورية من مبدأ إنه الحوار لازم يكون سوري. نحن كسوريين إذا قعدنا وصلنا لحل ما حدا بيقدر يتحكم فينا أو يفرض عليه شروطنا. نحن عندنا فيدرالية مثلا نحن بنشوفها مثلا ممكن تكون على نحن بنقعد مع هيكل الأطراف، يعني في عندنا زخم هائل من الأطراف اللي عندها أفكار ممكن من العشائر، من الأحزاب، من الشخصيات المستقلة. نعم. هن كلهم سوريون. نحن بيهمنا إنه نحن جايين ممكن نوصل مشروعنا، هي رؤيتنا للحل. نحن حابين كمان نشوف الناس شو في عندهم، كل هي الآراء رح تتسجل وتاخذ بعين الاعتبار. يعني نحن ما عم نفرض مشروعنا، نحن جايين نسمع أكثر ما جايين نحكي. نحن الفيدرالية نحن شايفين في عنا رؤية للفيدرالية، يعني في ظل الانقسام المجتمعي اللي بتعيشه سوريا. نحن الفيدرالية اللي نحن بنشوفها ممكن بتكون على أساس سياسي. مثلا سوريا يعني الله هيك خلقنا دولة متعددة الطوائف والأديان والقوميات، نحن بدنا فيدرالية على فصالنا. نحن ما فينا نجيب النموذج السويسري أو النموذج مثلا فرضا إقليم العراق أو النموذج السوداني أو نحن نطبقه على سوريا. نحن بدنا نموذج على فصال الشعب السوري. ممكن مثلا الإرادة السياسية تجمعنا، نحن الأكراد والعرب والمسيحيين، في مثلا كل واحد عنده شيء، مثلا في بيناتنا شيء مشترك ولكن لكل شعب خصيصيته، ولكن الإرادة السياسية هي التي تجمعنا. نعم سيد جاندا، الآن نرى جميع الوفود تتوافد أو تدخل قاعة الاجتماعات، قاعة الملتقى. هناك نماذج كثيرة من العرب والكرد والسريان وإلى ما هنالك. هذا المخرجات هذا الملتقى سيكون اعتماده على شكل فيدرالي؟ يعني نحن عندنا مشروع مثل ما قلت بالبداية، نحن هي الفيدرالية نحن جايين نطرحها لكل هي الناس، ونحن هي آراء الناس هي بتهمنا، فنحن جايين ناخذها بعين الاعتبار لحتى نحن نوصل لحل لسوريا المستقبل. السيدة جاندا حول، عضو الهيئة السياسية لمجلس سوريا الديمقراطية مكتب العلاقات، شكرا لك. أهلا وسهلا بكم. مستمعينا الأكارم، مستمعي بوير اف ام، لازلنا معكم في نقل بث حي ومباشر من منتجع البيلسان بمدينة عمودة لنقل ملتقى مجلس سوريا الديمقراطي التشاور للمشروع الفيدرالي. لا زالت الوفود تأتي إلى قاعة الاجتماعات من جميع المنظمات ومن جميع الأحزاب السياسية الكردية العربية السريانية. إذن سنكون معكم من الساعة 10 وحتى 6 مساء. إلى ذلك الوقت سنكون معكم في مجريات أخرى. بوير اف ام
Kulava is gone. على الموجة 107.7 جباجة قامشلو. مستمعينا الكرام مرة أخرى مرحبا بكم في من منتجع عمودة، منتجع بيلسان بمدينة عمودة، لنقل وقائع اللقاء التشاوري لمشروع فيدرالية الشمالية سوريا الذي ترعاه أو يرعاه مجلس سوريا الديمقراطية. معي هنا في الاستوديو المباشر من قاعة التشاور السيد بشير السعدي، عضو اللجنة المركزية في المنظمة الآثورية الديمقراطية في سوريا. أهلا بك سيد بشير. سيد بشير، لو تتحدث لنا كونك الضيف موجود هنا في ملتقى التشاوري، تتحدث لنا أنتم في المكون المسيحي، ما هي الضمانات التي قدمها المكون الكردي لكم الذي يدير المنطقة بخصوص حقوق المكونات الأخرى في هذا المشروع؟ تفضل. أولا شكرا للاستضافة. أنا أيضا وجودي هون ممثل عن ملتقى الجزيرة الوطني، يعني بإدارة ملتقى الجزيرة الوطني. طبعا نحن نشكر للمجلس السوري الديمقراطي هذه الدعوة، نعم، وهذه المبادرة الجريئة المميزة، ولكن كنا نتمنى أن تكون قبل الإعلان عن الفيدرالية والإعلان عن دستورها والإعلان عن مواعيد الانتخابات، لأنه أعتقد الكلام في هذا الوقت لن يفيد كثيرا. كان ممكن أن يفيد قبل الإعلان في إجراء مثل هذه اللقاءات الموسعة على المستوى الشعبي والاجتماعي والسياسي لتدارس هذا الموضوع حتى يتكون رأي عام حول هذا الموضوع سلبا أم إيجابا، لأن أي فدرالية أو إعلان الفدرالية يحتاج أولا إلى موافقة شعبية عامة على مستوى المحافظة المقاطعة أيا كانت. يعني الفدرالية كنظام لا يمكن بالقانون أن تعلن من قبل مجموعة من الأحزاب، يجب أن تعلن من عبر استفتاء شعبي يعبر عنه الشعب هل يريد هذا النظام أم لا. هذا من حيث المبدأ. أعتقد أن موضوع الفدرالية، مفهوم الفدرالية، تعريف الفدرالية، أي فدرالية سواء كانت على مستوى جغرافي أو قومي أو ديني أو إلى آخره، تحتاج إلى بالتعريف يعني هي توافق مكونات، توافق مقاطعات، توافق دول أن تتعاون مع بعضها وتتفق مع بعضها، تشترك في مع بعضها في دولة واحدة. نعم. دولة واحدة اتحادية تسمى فدرالية، يتم فيها توزيع السلطة والثروة ما بين السلطة والمقاطعات، بين السلطة المركز والمقاطعات. نعم. إذن الأساس في الفدرالية هو الاتفاق. لا يمكن للفدرالية أن تعلن من طرف واحد. يعني أفهم الكلام الفدرالية كحالة الزواج يتطلب توافق الطرفين. نعم. فهذه نقطة من النقاط أعتقد أنه من الواجب أن تدرس بعمق. ونحن أقدر أقول أنه كثير من الذين يؤمنون بالفدرالية أو يدعون نحو الفدرالية، نعم، ومن الذين يعني لا يقبلون هذه الفدرالية، الطرفين ثقافتهم في الفدرالية للأسف هي ضعيفة. طيب سيد بشير، بعد دقائق ربما ستبدأ فعاليات ومجريات ملتقى التشاوري، ما هي النقاط التي حملتها في حقيبتكم لطرحها في هذا الملتقى؟ أولا كملتقى الجزيرة الوطني اللي أنا هنا يعني وجودي هو ممثل عن الملتقى. الملتقى هو توافق واشتراك مجموعة من القوى السياسية في المحافظة. نعم. هناك من يؤمن بالفدرالية ويطالب بها، وهناك من يرفضها. فنحن في الملتقى لا يمكن أن نقول رأي سلبي أو إيجابي
كموقف من الفيدرالية. نقول نحن هذه الفيدرالية يجب أن ترحل موضوع البث فيها إلى مؤتمر وطني عام أثناء كتابة الدستور السوري المفترض مستقبلا. وقتها يكون من حق السوريين صياغة شكل النظام السياسي، هل هو فيدرالي أم هو اتحادي، يعني هو مركزي، هل الدولة شكل الدولة هو دولة بسيطة كفرنسا أم هي دولة فيدرالية كألمانيا كأمريكا وأي شكل من أشكال الفيدرالية، هل النظام هو برلماني أم رئاسي. كل هذه القضايا التفصيلية في شكل الدولة ترحل إلى المؤتمر الوطني العام الذي سيعنى في كتابة الدستور. أما نحن ففي الملتقى فاتفقنا على صيغة عامة لشكل سوريا القادم، دولة ديمقراطية تعددية علمانية قائمة على أسس العدل والمساواة وشرع حقوق الإنسان ومبدأ المواطنة المتساوية والإقرار الدستوري بالحقوق القومية المتساوية لكافة المكونات القوميات الموجودة في سوريا ضمن إطار هوية سورية واحدة وفي إطار سوريا جديدة وطن نهائي لكل أبنائها. إذا متفقين في الملتقى بعموميات الرؤية إلى سوريا القادمة. أما التفاصيل في شكل الدولة الفيدرالي أو غير فيدرالي لم نبت فيه، ليس من صلاحيتنا نبت فيه باسم الملتقى، كون في الملتقى هناك آراء مختلفة حول هذا الموضوع. أما نحن في المنظمة السورية الديمقراطية نحن منفتحين في المنظمة على فكرة الديمقراطية وإن لم نتبناها في خطابها السياسي، ولنا رؤيتنا الخاصة بها التي كمان نؤكد على أنها من حق المؤتمر الوطني السوري العام القادم. نعم، السيد بشير سعد عضو اللجنة المركزية في المنظمة الآثورية الديمقراطية في سوريا، شكرا لك. شكرا جزيلا لكم، وشكرا كمان على كل حال مثل ما نقول نعيد الشكر للفكرة فكرة هذا الملتقى، لأنه يعني الحوار هو أفضل من عدمه. نعم، شكرا لك أيضا. مستمعينا الأكارم، لازلنا معكم في نقل البث وحي مباشر من منتجع البيلسان لوقائع الملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية شمال سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطي. بردوام بورا ج یا سیرانگها بیلسان جباجار عمودش خو امجی آمدن و بشوی که از زندی ام بورا نجدی درگها آشورمندی یا پروژه فدرالی باکور سوریه بله گذار ما ونهاجی میوان ما مریا فارس عثمان او جی اندام کمیته ناوندی د پارتیا پیشورو کرد لسوریه بله ما مصدمات خوش به دمات خوش به سپاس ما درباره پروژه فدرالیه ده و چه تبینی پیشکشی تقدیم کریه وك تبيني ما تبيش كشي نكريه ام جينها كميبان الفيدا وك هون صانن قال لك ميبان هنا ام جي وك بارتي يك جوا ميبان هنا بس وك فيدراليه ما كونغري خوي شاردمين ده مجي وك قال لك بارتي كرد لسوريا وقال لك بارتي ولات باريس سوريا مجي فيدرالي تبني كريو يرو ام هاتن الفيدا امي بنارنكا امي كاربن تشي وقت بروژه آماده بکن و امی من تبینی خود مدید لازم و ضروری امی پیشکشی وانا بکن بس تشتی آماده کری ما حیان ها که تشتی حاضر نکرد و ایرات رول آواجی وریت ده بخوانی ببد به پروژه ده تجیزانی
نزيكي ضد ميبان البيداني أمي الجور نقاشي أمي بدنا نمشي كاربين بيشكشي حاضرة بكن أمجي وك بارتي هون زانين يعني نرينك ما هي أمي نرينا خو إن شاء الله بيشكشي وجهدارا بكن بلي دانستان دنيا خدا يلقل هفبندي هونغهان شو أصلي يعني هين أو دانستان هني بلي يعني تأصلي بلن تنن هين الدارن بس حيان هاكت يعني تبي جوك جافن براتيك متيد نافت حردو على شيء إما أم آمدن وما بروجي خوا بيشكشي راق هادني كري ومش جهداري وباش تصانين في مسألة هاني أم جدين جو جافك يعني أو تشتي جو أم جي أنجماني باشكتن أو ناكو كي جهلين إمام آمدن وجي ما أمد بين لكيدا بأم كاربن خدمتها ملتي خوابكن يعني كيجا إطار بكيجا جيبه نمشكلة يجمل. بله قالوا أنا كون شاهد بين بيش بين أوج في جبات الرئيرو تشيه. يعني جباتك وك هاتي ملتقاك يعني تشاوري وأمشي وك بارتيك خلق منازلك أم تخازن أمشي رأي أخوة نريني أخوة بجين خلقي أمشي تيدا وك قالك ميبانا عم بجدارن أم هيبيني بسركبي تشي حوارك إيرو دنا برا كردادة بيادنا برا ملتي سوري بشتيدة بي شخوا أو لازم هكا وهون جلزانن كريزا سوري هدي برداوي در إن هكا خير كل بنده أنجامانه وأم هبيني أنجام الجور هبيه ملتي ما بن أمشي آمادن إن هذا بيدا وك أمي بانه. بله مقال لك سپاسیادت کن ماموستا فارس عثمان مري او جي اندامي كوميتي انا فندي يا بارتيا بيشفرو كرد لسوريا مقال لك سپاسوارو سرکفت جوار سپاس بوتجي بله گهداري مي هجاش خو هنجي ام بردوام من بوره وهنا جي ام جوار بيشكيش بكن تفجر اكود في ديدارگه د جيتل دار خستن و ام بوره بن جكاتجمير ده تا كاتجمير ششي ايواري دلالا من وطنابي حلمين بوير اف ام لسر بلا 107.7 ميجا هرتز جباجري قامشتو. الأكارم مستمعي بوير اف ام لحظات تبدأ فعاليات ملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية شمالية سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطية. سيناقش المجلس مع مكونات المجتمع هنا في روجافا من المكونات الكردية العربية ومن الأحزاب السريانية ومنظمات المجتمع المدني من كافة المكونات بغية الوصول إلى نقاط ربما ستكون لتحديد فيدرالية روجافا شمال سوريا. طبعا بحسب ورقة عمل الملتقى التي أطلقها مجلس سوريا الديمقراطية فإنه يقول في محور الملتقى بداية أن حفاظا على تماسك سوريا في هذه المرحلة الانتقالية الحساسة من تاريخ سوريا كان لابد ومن باب الواجب الوطني على الشعب السوري وبكل مكوناته القومية الدينية والطائفية العمل على إيجاد واتخاذ نمط جديد لإدارة هذه الدولة وفق قواعد وإجراءات تعتبر منهجا لتطبيق القوانين. أيضا ورقة الملتقى تقول فأن سوريا كغيرها من الدول تحمل في خصوصيتها التنوع العرقي والديني واللغوي والمتمثل في وجود شعوب متعددة قوميا عرقيا دينيا ومذهبيا وحتى لغويا وثقافيا، ولذلك فهي تحتاج إلى نظام حكم ديمقراطي قائم على مبدأ المواطنة الكاملة والمتساوية والتعددية السياسية واللامركزية في توزيع السلطات بين المركز والأقاليم أساسا لاستمرار الدولة السورية وترسيخ الديمقراطية. نعم مستمعينا الأكارم، كما قلت قبل قليل لحظات ويبدأ الملتقى بعد أن حضر جميع الضيوف هنا من جميع المكونات أحزاب سياسية فعاليات مجتمع مدني ومن جميع المكونات من كرد وعرب وسريان. إذن سنكون معكم عبر بث حي ومباشر من منتجع بيلسان بمدينة عمودة من الآن وحتى الساعة 6 مساء لحين انتهاء تلك الفعاليات.
بله گهدار بویر اف ام دبن سرپرشتیا انجمن سوریه دموکراتیک نها ام بوشانک زندی داریرگاه شورمندی یا پروژه فدرالی باکوری سوریه لباشار عموده نها ام السیرانگاه بیلسانن شخوا دمک کرتو او دسبه بک اف شوراهانی شخوا گهدار ما گلک کسایت شی لی حاضر بونه بجن جواکا کسایت جواکا سویل سازی هلبت کسن سیاست مدارجی روشنبیرن گش حاضر الفيدا بونه اما هدي تفلي ببن وش خوي دس بيبك مشلو كغيرها من الدول تحمل في خصوصياتها التنوع العرقي والديني واللغوي والمتمثل في وجود شعوب متعددة قوميا وعرقيا ودينيا ومذهبيا ولغويا وثقافيا، ولذلك فهي تحتاج إلى نظام حكم ديمقراطي قائم على مبدأ المواطنة الكاملة والمتساوية والتعددية السياسية واللامركزية في توزيع السلطات بين المركز والأقاليم أساسا لاستمرار الدولة السورية وترسيخ الديمقراطية. لذلك يجد ويرى مجلس سوريا الديمقراطية بعد تبنيه لرؤية حل لسوريا المستقبل بأن أفضل وأنسب وأمثل الحلول لتماسك هذا التنوع الكبير الموجود بتركيبة المجتمع السوري يتمثل بالنظام الفيدرالي. ومن هذا المنطلق يؤكد مجلس سوريا الديمقراطية بأنه من الضرورة الاستفادة من مشروع فيدرالية شمال سوريا وتكييفها مع النظم والفيدراليات المتعارف عليها في العالم، وخاصة بعد تعقد الأمور في سوريا والحال التي وصلت إليها بعد 7 سنوات من الدمار والتشرد. البداية تعتبر الفيدرالية شكلا من أشكال الحكم تكون السلطات فيه مقسمة دستوريا بين الحكومة الفيدرالية ووحدات حكومية أصغر في الأقاليم الولايات. وتعرف الديمقراطية بأنها نظام سياسي تؤكد المشاركة السياسية والاجتماعية في السلطة، وذلك من خلال اتحاد طوعي بين شعوب متباينة في جغرافية معينة. والنظام السياسي للفيدرالية يختلف من دستور إلى آخر ومن بلد إلى آخر. ويقوم النظام القانوني للفيدرالية على أسس قواعد دستورية واضحة تضمن العيش المشترك لمختلف القوميات والأديان والمذاهب والأطياف ضمن دولة واحدة تديرها المؤسسات الدستورية في دولة ما تبعا للحالة والواقع. وعلى هذا الأساس يؤكد مجلس سوريا الديمقراطية بأنه ينبغي توافر ضمانات دستورية وقانونية فعالة في سبيل تحقيق هذا التوازن في دولة متعددة القوميات والطوائف والثقافات لكي نتمكن جميعا من تحقيق استقرار وديمومة الدولة السورية عبر النظام الفيدرالي. واليوم يوجد في العالم نحو أكثر من 25 دولة تتبنى النظام الفيدرالي، من بينها دول متقدمة مثل الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا وبلجيكا وسويسرا والهند وروسيا ودولة الإمارات العربية، وأيضا دول فقيرة ونامية مثل إثيوبيا والمكسيك وماليزيا ومؤخرا السودان. ومما سبق ذكره أعلاه نود أن نضع بين أيديكم هذا التصنيف للفيدراليات على أساس 3 تجارب عالمية تتبنى النظام الفيدرالي، وأيضا تجربة الدولة العراقية في النظام الفيدرالي، والذي يعتبر نموذجا يحاكي الواقع العراقي المعقد والمشابه للواقع السوري، ويجمع التجارب ال3 مجتمعة بمفهوم جديد لنظام فيدرالي خاص. وأيضا مشروع فيدرالية الشمال السوري لخلاص سوريا من التمزيق والانشطار، خصوصا وأنه لا يوجد قالب ثابت للنظم الفيدرالية، وإنما لكل تجربة خصوصيتها، ولا توجد دولتان يتشابه فيها شكل الدولة الفيدرالي، إذ أن خصوصية كل بلد تنسحب على شكل الحكم الفيدرالي فيه. أولا الفيدرالية ذات الطابع والمفهوم السياسي المعاصر المتمثلة بالفيدرالية الأمريكية، وهذا ما يفرض علينا جميعا لأجل بناء سوريا لكل السوريين أن نؤمن بهذا النظام السياسي البعيد عن القوميات واللغات والثقافات والأديان والطوائف، والتي أنتجت دولة عظمى تقوم على مبدأ المساواة. ثانيا الفيدرالية العرقية فيدرالية بلجيكا، وهنا تختلف التجربة، فالفيدرالية هناك حديثة النشأة بدأت في التسعينيات من القرن الماضي بعد أن كانت تلك البلاد ذات حكم مركزي قبل ذلك، أي أن الفيدرالية لم تنشأ بين دول منفصلة بل بين أجزاء من بلد واحد تفصل بينها حواجز لغوية وثقافية
وعقد تاريخية ودفعت باتجاه التحول نحو الفيدرالية في بلجيكا. المتغيرات الدولية والأوروبية التي مكنت سكان الشمال الناطقين بالهولندية من المطالبة بحقوق سياسية مناسبة بعد عدة عقود من التهميش الناجم عن اتهامهم بالتعاون مع النازية خلال الحرب العالمية الثانية لصالح سكان الجنوب الناطقين بالفرنسية. وأيضا هذا ما كانت تعاني منه سوريا قبل اندلاع ثورتها، وهو ما يفرض علينا الاستفادة من جزئيات هذا النوع من الفيدرالية، وذلك لأجل جميع القوميات والأعراق. ثالثا، الفيدرالية الطائفية، الفيدرالية السويسرية، والتي قدمت نموذجا لفيدرالية أساسها طائفي مذهبي. فالاتحاد السويسري أعلن عام 1848 ليجمع بين أكثر من 20 كانتونا من الكاثوليك والبروتستانت، وقد دارت بينها مواجهات عديدة حتى ربطت بينها معاهدة هدفت أساسا إلى منع احتوائها من قبل القوى الأوروبية الأكبر في ظل مناخ الصراعات في القارة القديمة آنذاك. وقد كان ذلك الاتحاد أقرب إلى الكونفدرالية من خلال احتفاظ الأقاليم بسلطات واسعة على حساب المركز. رابعا، النظام الفيدرالي في العراق. تقوم الفيدرالية الحالية للعراق وحسب ما نصت على ذلك مسودة الدستور على أساس ثنائي قومي وإداري، فهي من ناحية تقر إقامة إقليم فيدرالي بحدوده المعروفة على أساس عرقي، وتعطي من ناحية ثانية الحق لكل محافظتين أو أكثر حق الانتظام في إقليم فيدرالي بغض النظر عن القومية أو الطائفية أو المذهبية. خامسا، فيدرالية الشمال السوري. تحمل سوريا ضمن جغرافيتها مناطق عيش مشتركة في الثقافات والأعراق واللغات، ومتداخلة إداريا وجغرافيا فيما بينها. واليوم بعدما وصلت إليه سوريا من حال يرثى لها من تمزق وتشرد، يؤكد مجلس سوريا الديمقراطية بأن من أهم عوامل نجاح أي مشروع هادف لتماسك الجغرافية السورية لابد من توافر إرادة سياسية وإدارية يمكن الاعتماد عليها، تكون جامعة لهذه الثقافات السورية المتنوعة، قائمة على مبدأ العيش المشترك والمصير الواحد، تجعل من تماسك سوريا أرضا وشعبا هدفا أساسيا، ترفع من شأن سوريا كدولة متعددة القوميات، سوريا جديدة لكل السوريين في المحفل الدولي. وهنا وكما تعلمون بأن ثورة الحرية والكرامة في سوريا قد انزاحت عن مسارها ليتحول النضال لأجل الحرية والكرامة إلى صراع مذهبي طائفي ضحيته الشعب السوري. وللأسف الشديد هذا الصراع ترسخ في ذهن غالبية الشعب السوري. وعلى هذا الأساس والمدخل، وبعد أن أصبحت الفيدرالية مصدر جدل كبير في منطقتنا، كيف يمكننا جميعا الخروج من الإطار النظري لهذا المشروع والدخول بالإطار الفعلي لأجل الحفاظ على اتحاد الأرض السورية، وبتبني مجلس سوريا الديمقراطية مشروع الفيدرالية كقاعدة أساسية لسوريا القادمة. نود أن نناقش معكم رؤيتنا لهذا المشروع، وخاصة في ظل تخوف الدول الإقليمية من هذا المشروع بالرغم من طرحه وتبنيه من قبل روسيا وأمريكا ورضا المجتمع الدولي به، وذلك عبر النقاط التالية. أولا، القوى الإقليمية بالرغم من الصراع العميق فيما بينها والمدمر لسوريا أرضا وشعبا، وأيضا الأطراف المتصارعة على السلطة في سوريا والمتحاربة طائفيا، الكل يخشى من تعاظم وتطبيق مشروع الفيدرالية السورية الهادف لتماسك التراب السوري، بالرغم من قبولهم جميعا بالفيدرالية في العراق بعد عام 2003، ومؤخرا الفيدرالية السودانية الجديدة بعد اتفاق نيفاشا عام 2005. ثانيا، ماهية شكل ونظام الفيدرالية كمفهوم وإدارة ومنهج لتطبيق القوانين وتنمية وحل المشكلات القومية والإدارية في دول متعددة القوميات والطوائف مثل سوريا. كنا مستمعينا الأكارم كنا نستمع قبل قليل لكلمة لينا بركات عضو هيئة المرأة في مجلس سوريا الديمقراطية، وقرأت فيه ورقة العمل في الملتقى التشاوري الفيدرالي لشمال سوريا، وفيها تحدثت عن أنواع الفيدرالية ونقاط التي سيتم مناقشتها الآن. أما الآن فنستمع إلى كلمة السيدة إلهام أحمد الرئاسة المشتركة في مجلس سوريا الديمقراطي. سوريا كيف يمكن أن نرسمه نحن كسوريون في هذا الملتقى وفي هذا التاريخ بالذات؟ حقيقة يعتبر هذا يوما مهما من تاريخ الأزمة
التي تمر بها بلادنا. 7 أعوام تقارب على الانتهاء من عمر الأزمة السورية، والوضع الذي تمر به سوريا حاليا يبدو كما هي الصورة الواضحة بأن الأزمة كل ما لها تتوجه نحو الأزمة العميقة، وبحيث يتعثر على السوريين والقوى الإقليمية والدولية التي تدخلت بالوضع السوري كي تكون قادرة على حل الأزمة. لهذا وكي نقوم بوضع خطة واضحة وصريحة لحل ما آلت إليه بلادنا، من الضروري أن نبحث عن الأسباب الرئيسية التي فتحت الطريق أمام عميق هذه الأزمة، وأدت بها إلى أن يظهر فيها وضع دموي بين أبناء هذا الوطن وبين مجموعات أتت من الخارج وبين النظام. لذلك ومن خلال التجارب التي مرت بها العديد من الدول الأوروبية ودول الشرق الأوسط، يظهر بشكل جلي أن الأنظمة المركزية ذات طابع الدولة القومية دائما تكون هي السبب الأساسي في خلق الأزمات. فبنية النظام عندما لا تكون ديمقراطية، وعندما تتمركز كل الصلاحيات في هيئات معينة وبيد فئة معينة من أهل هذا البلد، لا بد وأنه سيظهر صراع ما بين فئات مختلفة من الشعب وبين مركز وأطراف البلد أيضا. لذلك تشخيص صورة الأزمة بشكل صحيح يعتبر تقديم نصف الحل، والنصف الآخر يترسخ في شكل طرح الحل أو الحل المشروع الذي سيتم طرحه لحل الأزمة. لذلك وكما نرى بأن الدول ذات القومية الواحدة التي تسعى بشكل دائم أن ترسخ من ثقافة واحدة في البلاد، وصورتها الواضحة هي كما هي عليها سوريا الآن. فالنظام من خلال تمرير سياساته الإنكارية وسياساته الشوفينية التي أقصت قسم كبير وواسع من أطياف المجتمع السوري. وفي هذه النقطة أنا لا أركز على قومية واحدة كما يقال بأن الشعب الكردي هو الأكثر اضطهادا في سوريا، لكن أقول نعم هو الأكثر اضطهادا، لكن الشعب العربي والقوميات الأخرى من تركمان وسريان آشور وتشركز والقوميات الأخرى عانت من سياسات التعسفية للنظام. لهذا قد نرى بأن ظهور نتائج السياسات التعسفية التي مارسها النظام في مواجهة الشعب الكردي قد تكون هي الصورة الأوضح، لكن لنذهب إلى الأرياف سنرى بأن إخوتنا العرب أيضا
عانوا من السياسات التعسفية لهذا النظام، وهم حرموا من إمكانيات العيش التي كان من الممكن أن يقدم لها النظام كي تعيش هي أيضا برفاهية في مناطقها، وكان من الممكن أن يهتم بالمناطق الأطراف في سوريا أيضا. لكن تمركز الصلاحيات والإمكانيات وكل واردات هذه البلد وخيراتها بيد فئة معينة من حزب معين وفي مراكز وسلطات معينة أدت إلى ظهور الطبقات في المجتمع السوري من فقير وغني، ومن مسؤول ومواطن عادي، وإلى ما هنالك من مواصفات يمكننا أن نعدها ونزيد من تعدادها أيضا. لذلك ظهرت الأزمة بشكل بنيوي في مؤسسات النظام نفسه، وذهنية النظام كانت هي الأساس في ظهور هذه الأزمة. لذلك بداية نحمل النظام ما آلت إليه بلادنا، إلى جانب ظهور فكر الديمقراطية في كل أنحاء العالم. ففي عصر وقرن 21 وبعد تطور التكنولوجيا، بحيث بات على الإنسان أن يترقب الأوضاع بشكل عام في كل أنحاء العالم خلال ثواني، وأصبح بإمكانه أن يتعرف على الحضارات الأخرى في العالم. لهذا بات من المستحيل أن تبقى عيون الشعب مغلقة، وأن تبقى الآذان صماء، وأن يبقى اللسان عاجز عن الكلمة. فكان من المستحيل فرض الحكم بهذا الشكل على هذا المجتمع. لهذا باتت الناس تشعر بالاضطهاد وتبحث عن حقوقها من خلال البحث عن الحرية والديمقراطية. لهذا بدأوا حراكا شعبيا في بدايات الأزمة، لكن مع الأسف لعدم وجود مشروع ديمقراطي واضح وصريح للفئة الشبابية التي بدأت الحراك، وهذه المجموعات التي كانت تدار من خلف الستائر من قبل أطراف أو جهات غير معروفة كانت في تلك الفترة، أدى إلى أن تتحول هذه الحالة، يتحول الحراك إلى أزمة مع مرور الزمن. لذلك لعبت عليها أطراف عدة تلاعب بها النظام، فالنظام أراد أن يحول تلك الحالة إلى مسألة تدخل خارجي ومسألة إرهاب موجودة في البلاد، ولا بد أن يتم القضاء عليها من خلال تسليح ذاك الحراك، إلى جانب درج ودعم هذه المجموعات بمبالغ طائلة من قبل قوى إقليمية كان لها مصالح ومشاريع يراد منها تطبيقها على الأرض السورية والجغرافيا السورية، وأن يكون النظام السياسي تابعا لتلك الدول الإقليمية. فتم تسليح الحراك الشبابي يوما بعد يوم، إلى أن آل الوضع إلى هذه الحالة التي نراها اليوم أمامنا. فالصفة الأساسية أو الخصوصية الأساسية التي يمكننا أن نذكرها من خلال ما يمكن أن نصف بها المعارضة بأنها لم تكن مستقلة منذ بدايتها، ولم يكن لها مشروع واضح واستراتيجية،
والشعار الأساسي الذي رفعوه يسقط النظام، وكرروه لمرات عديدة وخلال أعوام، لكنهم لم يكونوا قادرين على إسقاط هذا النظام في أي منطقة كانوا سيطروا عليها. وبالمقابل المناطق التي أخرجت من تحت سيطرة النظام تحولت إلى مناطق مليئة بالفوضى والقتال والاقتتال الداخلي. فإن دل هذا على شيء فهو يدل على انعدام هذا الحراك من مشروع سياسي قادر على ضبط الوضع ما بعد إخراج النظام أو إسقاطه في بعض المناطق التي وقعت تحت سيطرة هذه المجموعات. ومع مرور الزمن بعد أن أصبحت هذه المجموعات والمعارضة التي احتكرت صفة المعارضة لنفسها واتهمت الأطراف الأخرى أو القوى الأخرى التي لم تنتهج لم تتوحد مع نهجهم الغير واضح بأنهم عملاء النظام، واستمروا بهذا التوصيف إلى أن تحولوا هم بنفسهم إلى تابعين للنظام ومستسلمين. فهذه هي الصورة التي نراها اليوم، وهذه هي الحقيقة التي لا بد أن يعترف بها كل وطني. فمسألة تدخل القوى الإقليمية بالوضع السوري كان له الهدف الأساسي بأن يتم تمرير مشاريع إقليمية تقسيمية. قد تنادي الدول الإقليمية كتركيا وإيران والنظام نفسه والمعارضة، فكل هذه الأطراف نرى بأن شعارها الأساسي وحدة الأرض السورية، وحدة البلاد أرضا وشعبا. هذا هو الشعار الذي ينادون به بشكل دائم، ويتهمون القوى الأخرى بأنها قوى انفصالية وتسعى لتقسيم الأراضي السورية، علما أن نحن كمجلس سوريا الديمقراطية في المناطق التي نتواجد فيها حاليا والتي تم تنظيمها بإمكانيات وجهود محلية قامت بها أبناء المنطقة بكردها وعربها وسريانها وآشورها وتركمانها. فكل المكونات الموجودة في هذه المناطق هي التي ساهمت ببناء إدارة ذاتية محلية تكون قادرة على ملء الفراغ الذي حصل نتيجة إخراج النظام من هذه المناطق، وتأمين العيش وإمكانيات العيش لأهالي المنطقة، وهي لم تكن في يوم من الأيام إدارة مؤقتة أو مشروع مؤقت تم طرحه لفترة مرحلية ومن ثم ستنتهي كما تدعي بها العديد من القوى ومنها النظام أيضا. فهذه الإدارة حقيقة ظهرت في مرحلة تاريخية من تاريخ الأزمة السورية، ونعتبرها خطوة إيجابية وخطوة مهمة وضرورية كان من الضروري أن يتم البدء بها كي ننقذ هذه المناطق من فوضى عارمة كان من المحتمل أن تتعرض لها كما حدث في المناطق السورية الأخرى. لذلك الإدارة بكل إمكانياتها وتجربتها وضعف تجربتها، لكن لا يمكننا أن ننكر الدور المهم والمسؤولية التاريخية التي
حملتها على عاتقها واستطاعت أن تنظم قوات تكون قادرة على الدفاع عن مكونات المنطقة بتعددية ثقافتها دون أن يتم وضع الفرق والتمييز بين أبناء هذه المنطقة. والآن المستوى الذي وصله والتطور التنظيمي والخطوات التي يتم تطويرها في هذه المناطق بالوصول إلى مرحلة البدء بانتخابات لأجل بناء نظام فيدرالية شمال سوريا. فهذه أيضا تعتبر خطوة مهمة جدا، قد يقبلها البعض قد لا يقبلها البعض الآخر، لكن نحن نرى بأنه منذ بداية الأحداث وحتى الآن كل الخطوات التي بدأنا بها على نهج الخط الثالث، باعتبارنا لم نقبل سياسات النظام الإنكارية والاستبدادية، ولم نقبل أن نكون تابعين لمشروع غير واضح المعالم. انتهجنا لنفسنا طريقا آخر، ألا وهو طريق الخط الثالث، السياسة الديمقراطية المعتمدة على بناء الأمة الديمقراطية التي أنقذت هذه المناطق من حرب وكارثة كان من الممكن أن تتعرض لها هذه المناطق. وتطوير هذا المشروع في هذه المناطق أيضا لها دور مهم في طرح المشروع في المناطق السورية الأخرى. فبدل أن نجتمع في جنيف وفي أستانا وفي مناطق خارج دول خارج البلاد، نقول بأن الاجتماع في هذه الأراضي المحررة وفي المناطق التي تعتبر أكثر أمانا في كامل الجغرافيا السورية يعتبر خطوة مهمة وتاريخية. النقاش والحوار فيما بين بعضنا البعض كسوريين دون أن يشرف علينا أحد من الخارج، دون أن نبحث عن ضمانات دولية، أن نثق نحن السوريون ببعضنا البعض، وأن نبحث ونتحاور حول مشروع ديمقراطي في سوريا، يعتبر حدثا تاريخيا مهما، ويعتبر خطوة للتوجه نحو بناء الإرادة الذاتية الديمقراطية الواثقة من نفسها على هذه الجغرافيا، والتي تهتم ليس بجزء واحد معين من الجغرافيا السورية، إنما يهتم بكامل الأراضي السورية وبمصلحة السوريين بكافة أطيافه وكافة ثقافته. لذلك نعتبر هذا الحوار حوارا مهما جدا، ولا بد أن نتناقش حول المواضيع الأكثر تعقيدا. والانفتاح على الحوار يعتبر منظرا حضاريا ديمقراطيا يثبت للجميع وللقوى الإقليمية الخارجية والتي تتهم السوريين بأنهم غير قادرين على التفاهم وغير قادرين على التصالح وغير قادرين على إدارة أنفسهم بنفسهم. نحن نثبت للجميع من خلال هكذا حوارات بأنهم يتحدثون خارج عن إطار الحقيقة، إنما الحقيقة هي موجودة هنا الآن، وما نراه ونعيشه في هذه اللحظة. لذلك حقيقة ما تم إنجازه في هذه المناطق لها أهمية تاريخية، ويجب أن نعطيها حقها، ونعطي الشهداء الذين استشهدوا في جبهات القتال دفاعا عنا وعن أطفالنا
وعن أسرنا وعن وطننا وكرامتنا لابد أن ننحني لهم إجلالا، وأن نحترم الجهود التي تبذلها قوات سوريا الديمقراطية، الشباب والبنات المرابطين حاليا في جبهات القتال دفاعا عن كرامة الوطن. لابد أن نبذل تلك ونسمن تلك الجهود والتضحيات، وأن نقول بأن تلك التضحيات هي تضحيات تقدم في سبيل أن نجتمع في هكذا قاعات وأن نتحاور بديمقراطية وحرية فيما بين بعضنا البعض. لهذا أقول بأن من يكرر بعض الجمل التي يقول فيها ماذا يفعل الكردي في الرقة، ماذا يفعل الكردي في منبج، والرقة كيف سيتم إدارتها، من يكرر هذه الجمل أقول بأنه يسعى لتطبيق مشروع تقسيمي، وهو يقسم الأراضي السورية ويفرق بين أبناء البلد السوري. وهذا ما يتطلب أن نكون جميعنا متنبهين لهذه القضايا، وأن نتفهم سياسات الحرب الخاصة التي تمارسها كل من الحكومة التركية وإيران والنظام، وتفسد بين أبناء البلد الواحد. ومن الضروري أن نعلم بأن السوريون قادرون على إفشال تلك السياسات بأكملها، وقادرون على التوحد، وقادرون على خلق ديمقراطية حقيقية مباشرة في المناطق التي يتم تحريرها. على هذا الأساس، خاصة في الأيام الأخيرة التي تحدث فيها لقاءات بين الدول الإقليمية كما هي إيران وتركيا بهدف التوافق والاتفاق حول مصير سوريا، وكيف من الممكن أن يتم السيطرة على الوضع من قبل الطرفين. فإدلب هي مركز الصراع حاليا. تركيا تريد أن تستمر مجموعات جبهة النصرة وأن تبقى إدلب تحت سيطرة المجموعات الإرهابية. لهذا فهي تسعى بكل إمكانياتها أن تحافظ على الوضع الراهن الموجود في إدلب، بالمقابل تسعى بالسيطرة على عفرين أيضا، إلى جانب أن الإيرانيين أيضا لهم مشروع، وهم أيضا يسعون لتحقيق مآربهم في سوريا. لذلك نقول بأن أي اتفاق ما بين هذه الدول الإقليمية تسعى لتقسيم سوريا وتسعى لإفشال المشروع الديمقراطي الذي تم تطبيقه حتى الآن في هذه المناطق، لابد أن يواجه بقوة وبإرادة وعزم من قبل أهالي هذه المناطق ومن قبل السوريين الشرفاء. لذلك أقول بأن المستجدات تتغير بشكل يومي، ونرى بأنه يتم تغيير الاستراتيجيات وأساليب التعامل بشكل يومي، خاصة من قبل الحكومة التركية التي كانت تقول بأننا نعادي من خلال دخولنا إلى جرابلس والباب نحن أوقفنا مشروع إيراني، لكنها الآن تتفق مع إيران حول مشروع معين. لذلك أقول بأن هذه المرحلة هي تعتبر مرحلة تاريخية، ولا بد أن نصبح جوابا لكل الاجتماعات والمؤتمرات التي عقدت في جنيف وأستانا
والتي لم تأتي بحل. وآخر اجتماع للمعارضة عقد في الرياض ولم يأتي بنتيجة أيضا. نقول بأن جنيف سيعقد هنا. الحل سيكون بالداخل وعلى الأرض السورية، والتفاهم سيكون أيضا بالداخل. لذلك من الضروري أن نوحد الجهود بين بعضنا البعض ونتناقش حول مشروع واضح وصريح حول مستقبل سوريا. فالجلسة اليوم التي ستستمر على شكل محورين. المحور الأول نتناقش فيه المستجدات السياسية وأسباب الأزمة والمخرج. وفي المحور الثاني سنتناقش حول طرح الفيدرالية، باعتبار أن نحن كمجلس سوريا الديمقراطية تبنينا مشروع سوريا الفيدرالية، لكن تم فهم الموضوع وكأن بمجرد أن تصبح سوريا فيدرالية هذا يعني بأن سوريا ستتوجه نحو التقسيم. نريد من خلال هذه الجلسة أن نوضح المشروع ونتحاور حوله ونأخذ المقترحات. وشكرا لكم. بله گهداری من شخوام به هفر الگوتنا الهم احمد هفسروکا مجلس سوریا ديمقراطيك ما گهدار کر و اوجی انداما ریوبریا لیدرگاه شورمندی یا پروژه فدرالیا باکور سوریای بو. بله شخوا الهم احمد السرگل لك خالان آخوی یک جوانجی او مثلا کو که هر کسی کو دپرسه هون رقای چتکن شخوا اف کسی هانه دخوازه کو رقای پرچبکه یعنی سوریای جی پرچبکه و چه امجی چه پروژه یعنی چه الهفکرین دنابرا دولتين هرمي جي اكو دخوازن سوريا يبرچه بكن شخو اما دوي ام الهمبري وابسكنن قال لك بهزو هر علي هر كسي سوريا برومت علي كي دنجي غوت كو استراتيجيتين غهرتن قال لك كس انجي دولة الهمبري بروجيا فدراليا سوريا يسكني جيك جوانجي او جي تركيا بو علي دنجي غوت كو جفينا كوريا دهاتي الدار خستن شخو انجامين اريني جي نهاتي غوت كو چارسري تني لسوريا. بله گهداری من شخو آن کاجی دری بکرنج بو کرد کسی کو بخوازه گنگشه بکن یا جی گفتگویا بکن للسر اف خالن کو هاتن گوتن جالی الهم احمد و شخو دوی کو تفلی ببنه. بله هینا جی امبر بردوامن و ام ودخن روشا کل وی دکاتشید بنجی آنجی گوتنه انتین دار خستن. نعم مستمعينا الأكارم في كل مكان، لازلنا معكم في تغطية مباشرة من منتجع البيلسان لنقل وقائع الملتقى التشاوري في مشروع فيدرالية لشمال سوريا المقترح من جانب مجلس سوريا الديمقراطية. الآن بدأ باب النقاش والحوارات حول محورين اثنين، وهو المحور الأول هو المستجدات السياسية وأسباب الأزمة السورية والمخرج، أما المحور الثاني فسيكون حول طرح مشروع الفيدرالية. الآن بدأ الضيوف يبدأون بالنقاش، سنكون معكم إلى النقاشات الآن. ونحن في مجلس أعيان منطقة الحسكة عملنا ورقة عمل من خلال الدعوة التي جاءت إلينا وجهت لنا، وكان من الأفضل لو قدمت هذه الورقة مع كل ما تبعاتها أثناء الدعوة ليتسنى لنا دراستها وإضافة بعض الملاحظات إن وجدت على ذلك.
فاسمحوا لي أن أتكلم. الرفيقات الأخوات المحترمات، الرفاق والأخوة الحضور الكرام، يسعدنا ويشرفنا الحضور تلبية دعوتكم الكريمة والمشاركة في موضوع هام وحيوي يهم كل السوريين من القامشلي إلى درعا. وننقل إليكم تحيات رئيس وأعضاء مجلس الأعيان في منطقة الحسكة الذي كان له الدور الفاعل والبناء في توحيد الجهود ضمن مكونات المجتمع المحلي بضرب الإرهاب الداعشي وتوحيد البندقية بين رفاق السلاح. وكان لنا شرف المشاركة في حل كثير من الأمور الخلافية التي يستفيد منها العدو المشترك والذي يريد تدمير كل شيء، تدمير الحياة. ومجلسنا يتكون من عدة مكونات، من كل مكونات المجتمع المحلي توحدنا إرادة العيش المشترك وتبادل الأفكار التي تنفع البشر ومحاربة الفتنة التي تشق وحدتنا. نحن شركاء في كل شيء ومستمرون بالدفاع عن جميع الأراضي السورية، الرقة، دير الزور، حلب وجنوب سوريا. نعيش مع بعضنا، لم نشعر بأي ضغينة على الرغم من عدم تلبية بعض المطالب، ولم يتم التمثيل ونيل شرفه. وقد حمل المكون العربي مسؤولية التقصير في تلبية المطالب، مع العلم بأن المكون العربي ظلم في الماضي وخاصة أبناء الجزيرة، وأؤيد ما قلته يا رفيقي. كان للأزمة على الرغم من تدمير وتخريب كل شيء في بلدنا سوريا وحدت هذه الأزمة جميع الشرفاء للدفاع عن الأرض والعرض والتفكير الجدي في إيجاد مخارج للأزمة وتوحيد المفاهيم لحقوق بعضنا البعض وعدم إلغاء الآخر، وأعطاء كل مكون دوره في عملية البناء والدفاع تجمعنا وحدة العيش المشترك والمصير الواحد. من خلال دراسة موضوع الدعوة لهذا الاجتماع واختيار شكل الحكم المحلي، نقترح إجراء استفتاء جماهيري لكل المناطق على نوعية الفيدرالية المقترحة حتى يكون المجتمع المحلي مؤمن بهذه التشاركية وبما يحقق وحدة سوريا أرضا وشعبا. ثانيا، إعطاء حرية الأحزاب. ثالثا، إعادة النظر بموضوع التعليم بما يضمن مستقبل الأجيال القادمة. رابعا، ضمان حرية الفرد والأسرة والمجتمع بحرية التعبير والتعليم والتملك، وحرية المرأة بما ينسجم مع عادات وتقاليد المجتمع، والأخذ بعين الاعتبار واقع الديانات السماوية. نتمنى لهذا المؤتمر الحواري النجاح والتوفيق، الرحمة للشهداء والشفاء للجرحى، والسلام عليكم. مجلس أعيان الحسن. وشكرا. شكرا لكم. عن أنفسهم. ألو. بداية السلام عليكم جميعا. يا خير ألو. طبعا بداية السلام عليكم جميعا وشكرا لهذه الدعوة التي تم توجيهها إلينا. أنا فيصل العازل، عضو المكتب السياسي لمجلس قبيلة طي، متحدثا باسم مجلس قبيلة طي، وما أقوله هو رأينا في مجلس قبيلة طي حول هذا النقاش وهذا الحوار. لكن بداية لابد من طرح بعض التساؤلات، وأرجو أن يكون صدركم واسعا للنقاش والحوار، لأن الحوار والنقاش هو مخرجنا مما نحن فيه، وعندما نتقبل بعضنا البعض فهذا يعني بأننا لدينا جميعا إرادة مشتركة لكي نعيش بأمن وأمان. هذه الإرادة المشتركة هي التي تلبي
طموح جميع مكوناتنا الاجتماعية والسياسية. أيها السادة، تم دعوتنا لنقاش موضوع الفيدرالية، ولكن هل هذا النقاش ممكن أن يؤخذ به؟ هل ما يطرح من حوارات ومن آراء ممكن أن يؤخذ به؟ كيف يؤخذ به وهناك موعد محدد قد أعلن عنه لتنفيذ هذا المشروع؟ فما هذه الجدية وما هذه الفائدة من هذه الحوارات ومن هذه النقاشات؟ ما نخشاه، وقد اعتدنا جميعا على أن يكون هناك تزييف إعلامي واضح لكثير من اللقاءات ولكثير من الحوارات، وهذا دور الإعلام، وهذا شيء حق مشروع لكل إعلام أحيانا له توجهه في ذلك. ما نخشاه أن يخرج الإعلام بأن يقول لك قد حدث لقاء لمناقشة الفيدرالية في بيلسان في عامودة لمنطقة الجزيرة بمكونها الاجتماعي وطيفها السياسي، وقد توافق الجميع على أن الفيدرالية هي الحل الأمثل لكل المخرجات. وربما تكون ذلك أيها الأخوة، أيها الرفاق، أيها الأخوة، أيها السادة. مجلس قبيلة طي العربية بمكانتها، بحضارتها، بوجودها، بإرثها الاجتماعي والتاريخي في هذه المنطقة، طي التي لا يمكن إنكار وجودها لأنها تشغل مساحة واسعة على كامل الجغرافيا في منطقة الجزيرة. تعدادها كبير، دائما سعت لكي تعيش بأمن وأمان، دائما سعت لكي تحترم الآخر لأنها جزء من هذا المجتمع، وإرادتها هي إرادة هذا المجتمع، فدائما تسعى إلى المحبة، تمد جسور المحبة والأخاء بكل ود لكل مكون من هذه المكونات. لم تتعامل في يوم من الأيام مع أي مكون من مكونات هذه المنطقة على أنه ند لها أو هو عدو لها، بل تعاملت معه على أنه أخ وصهر وشريك وفي كل ذلك. أيها السادة، الفيدرالية كل ما هي الفيدرالية وأي اتحادية أو لا مركزية أو كل ذلك من هذه المسميات. أيها السادة، نحن عندما تكون الفيدرالية هي قرار لمجتمع بأكمله، هي قرار للشعب السوري على كامل الجغرافيا السورية، لأن الفيدرالية تحتاج أولا، والآن نحن ندرك تماما ما هي المسألة السورية وما هي الإشكالية التي نعيشها الآن في سوريا. تحتاج الآن إلى تفاهمات دولية لأن ندرك تماما ما هي التدخلات الخارجية في سوريا، وتحتاج إلى توافقات دولية وإلى موافقة الحكومة السورية. وأيضا ليكن معلوما لدى الجميع بأن الحكومة السورية ليست صاحبة قرار في ذلك، تحتاج إلى دستور جديد. هذا الدستور يضمن من خلاله الفيدرالية أو شكل الحكم السياسي في سوريا، إن كان نظاما ديمقراطي أو مركزي أو برلماني أو أي ذلك من هذه الأشكال. فعندما يتوافق السوريون على دستورهم على كامل المساحة الجغرافية في سوريا، فهذا هو عن رأيي هو الحل الأمثل لهذا المشروع وطرحه. أما أن يطرح هذا الموضوع دون أن تكون هناك هذا التوافقات ودون أن يكون هناك دستور يضمن حقوق الجميع، كل له ما له وعليه من واجبات، فهذا يعني بأن هذا المشروع سوف يكون مشروعا ناقصا ولا يمكن تطبيقه. من خلال مسمى الاتحادية تحتاج إلى مركز لكي يدير المناطق التي يتم التوافق عليها من خلال الفيدرالية، فإذا لم يكن هناك مركزا يدير هذه الفيدرالية أو لم يكن هناك مركز يتم التوافق من خلاله أن يدير هذه الفيدرالية، فكيف نسمي هذا المسمى أيها الأخوة؟ أنا برأيي هذا سوف يكون عبارة عن انفصال ولكن بسمى آخر. أي انفصال أو أي اتحاد أو أي توافق يجب أن يكون هناك إرادة مجتمعية للجميع، وإرادة الشعب السوري على كامل مساحاته الجغرافية من شماله إلى جنوبه ومن شرقه إلى غربه. الكل يطمح بالحل في سوريا، ونحن نسعى للحل في سوريا لأنه قد تعبنا مما نحن نعاني فيه، ولكن
أن يكون هناك توافق على شكل ونظام الحكم من خلال دستور يضمن حقوق الجميع لكل له والكل ما عليه، الحريات الثقافية لكل مكون من المكونات، الحرية السياسية. إذا أيها الأخوة، أستاذ فيصل، نتمنى أنك الوقت 5 دقائق، الالتزام بالوقت المداخلي بعد إذنك. إذا أيها الأخوة، نفسح نحن معكم. إذا كان ما تطرحونه يتم التوافق عليه على كامل الجغرافيا السورية وبدستور ونظام يحققه هذا يشكله ويحدده هذا شكل الدستور. أما أن يكون غير ذلك أيها الأخوة فأظن بأن هذا المشروع ناقصا، ونحن لا يمكن أن ندخل بمشروع ممكن أن يكون له إشكالات مستقبلية على المنطقة. اسمح لي فقط دقيقة أخرى. كنا نتمنى أيها الأخوة أن يكون حوارنا ونقاشنا هذا لقضايا أهم الآن تطرح. أستاذ فيصل جاوزت الوقت شكرا. العفو. أنا بس كملاحظة، هلا نحن عم نناقش المحور ضمن إطار التطورات بالمستجدات السياسية، لسه ما دخلنا نقاش الفيدرالي، فالدخول مباشرة إلى نقاش الفيدرالية سيبقي الحوار ناقصا. مثل ما عم تقولوا أنه المشروع رح يبقى ناقص، نقاشنا كمان رح يبقى ناقص والحوار رح يبقى ناقص. لذلك نتمنى الالتزام بمحاور الاجتماع كي نخرج من هذا الملتقى بأفكار غنية تغني ولا تنقص. على هذا الأساس نتمنى الالتزام بالمحاور بشكل جيد. تفضل. كنا معكم في مداخلة من سيد فيصل العازل عضو المكتب السياسي لقبيلة طي، الذي أبدى عدم ارتياحه لمشروع الفيدرالية المطروح، وطالب بأن يكون هناك اعترافا على جغرافية سوريا ككل. وقبلها كنا نستمع أيضا لمداخلة في مجلس أعيان الحسكة، وهو أيضا تحدث عن مطالبة بالاستفتاء والمطالبة بحرية الأحزاب أيضا، وإعادة النظر إلى التعيينات في التوزيع الجغرافي كما موجود في المسودة. ننتقل أيضا إلى مداخلة أخرى الآن نستمع إليها معا الآن. والصراع الدائر منذ 7 سنوات، والذي كان بدايته تحت شعار الحرية والعيش بكرامة، ولكن للأسف شديد سرعان ما تحول إلى صراع طائفي مذهبي، وتدخلت قوى إقليمية وحتى دولية ومشاريع مخططات بهدف تدمير سوريا والمجتمع السوري بالكامل وبكافة مكوناته. أن الأسباب الحقيقية أيها الأخوة، كل هذه المشاريع والتدخلات لم تأتي من فراغ، بل كان سببه الأساسي هو النظام الشديد الوحدانية الأحادية، النظام المستبد الذي فشل في تناول مجمل القضايا المطروحة الاقتصادية والاجتماعية والسياسية وقضايا المكونات، ولم يستطع أن يقدم لها حلا. هذا الفشل الذي أدى بدوره إلى تفجير اجتماعي في الداخل السوري، والتي استطاعت هذه القوى بمشاريعها القذرة أن تتدخل وتبني عليها بهدف تفتيت سوريا والنيل من إرادتها وإرادة شعوبها وسلب هذه الإرادة. بالتالي أننا في الوقت الذي نرى فيه وقد شارفت الأزمة على انتهاء 7 سنوات ونزيف الدم لم يتوقف، والخراب والدمار الذي لحق بالبلاد لم يتوقف، أننا بحاجة إلى أن نشعل شمعة، لأن القول بأن تشعل شمعة خير من أن تصب ظلام. إذا كنا قد وجهنا الشتائم والمصبات دائما إلى الخارج والتدخلات الخارجية وتدخلات قوى دخيلة، لم نستفد شيئا. نحن الآن بحاجة أن نكون أصحاب إرادة، بحاجة أن نقدم مشاريع لتجاوز الأزمة، بحاجة أن نقدم حلول ناجعة لحل القضايا والإشكاليات المطروحة. فشعبنا الذي عانى من الجوع والمرض والتشرد والاستعباد
خلال عشرات السنين من مسيرة حكم الاستبداد هو اليوم بحاجة إلى أن يأخذ نفسا، بحاجة إلى أن يقول كلمته، بحاجة إلى أن يطرح مشروعا. فالمشروع الديمقراطي هناك العديد من المشاريع مطروحة، هناك مشروع إسلامي سني وتكتل واضح ومعروف، وهناك مشروع شيعي لنكون واضحين في هذا المجال، وهناك مشاريع دولية ومشاريع، ولكنها وللأسف الشديد بمجملها لم تلامس القضايا المطروحة على المستوى الوطني عامة. نحن كسوريين بعربنا وكردنا وسرياننا وتركماننا وآخرين وإسلامنا ومسيحيين نحن بحاجة إلى أن نبني مشروعا. فالمشروع الفدرالي المطروح كنموذج للحل، هذا المشروع الذي اقترح من قوى وجهات وممثلي التركيبة الاجتماعية في الشمال السوري بكل أطيافه ومكوناته، هذا المشروع نقدمها نموذجا للحل. لا نقول أنه يجب أن يعمم، بمعنى أننا نستطيع بإرادتنا الذاتية وعلى مستوى الشمال السوري نستطيع أن نعمم. نحن قدمنا نموذجا وسنطبق هذا النموذج في مناطقنا في شمال سوريا، ونطلب من القوى الأخرى والمشاركة في تطبيق هذا النموذج وهذا الحل الذي يقدم الحلول الناجعة لمجمل القضايا المطروحة. فالقضايا الاقتصادية لا يمكن حلها إلا بحل فدرالي ديمقراطي، والقضايا الاجتماعية وقضايا المكونات من حق كل المكونات في الداخل السوري وبكافة مسمياتها أن تعبر عن ذاتها، كما يحق لكل إنسان أن يعبر عن أفكاره وعن مواقفه وآرائه. لذلك الفدرالية هي الحل الأمثل، لأنها تفسح المجال أمام القوى. يا رفيق شكرا لك على المداخلة، أخذت وقت كثير من وقت الرفاق الآخرين. أنا أنهيت معلش، بس طولوا بالكم علي نص دقيقة. يا رفيق إذا بدنا نطول بالنا على كل شخص دقيقتين ثلاثة بيروح الوقت وبناخذ من وقت بقية الرفاق. بعد الفدرالية هي الحل الأمثل، الفدرالية هي التي تقدم الحلول الناجعة، الفدرالية هي التي تفتح المجال أمام السوريين أن يكونوا متحدين. وشكرا. شكرا للمداخلة. السيد فهد تقول. نعم، كنا وإياكم مع المداخلة من السيد محمد موسى سكرتير حزب اليسار الكردي في سوريا، وفيها طلب بأن تكون الفيدرالية هي الحل الأمثل لإنهاء الأزمة السورية لجميع السوريين، ووجدها أنها الحل الأفضل لكل السوريين. الآن مع مداخلة من السيد فهد الجبوري رئيس وفد العشائر الكردية. للتحضير لهذا الملتقى. أيها الأخوة، منذ الجلاء الفرنسي عن بلادنا ومشاركة جميع الفئات في إخراج المستعمر من بلدنا العزيز، ونحن نعيش فقدان الهوية السورية، وتجلى ذلك في التمسك بالشعور القومي والديني والمذهبي، ودخلت البلاد في الشمولية القومية والتفاخر بالقومية والعرق والدين والطائفة، وطغت الأحزاب ذات الفكر القومي على ما سواها، وغابت المواطنة والانتماء الوطني عن جميع هذه الأحزاب القومية. ودخول سوريا في أزمتها الحالية على مدى من السنين الطويلة من قتال وعنف ودم دون أي وجود لأي بوادر من الانفراج، وامتدت أيادي إقليمية ودولية عظمى لتفصل الحلول للقضية السورية على مقاسها وحسب مصالحها الاستراتيجية، وبعد دخول أفكار ظلامية لم نكن نعهدها في بلادنا. وبعد هذا العراك الدموي ظهرت أفكار سياسية للحل، أحدها الفيدرالية التي نحن بصدد النقاش حولها في ملتقاكم. بداية وقبل كل شيء نؤكد على وحدة الأرض السورية، ووجود الفيدرالية هي ضمان لوحدة سوريا وعاصمتها المركزية دمشق، والذي لا بديل عنها، وبالمقابل إحقاق الحق لجميع المكونات الموجودة في الفيدرالية. ويجب أن لا يشعر العربي بأن الفيدرالية هي المكون الكردي، والطرف المسيحي يجب أن لا يحس بالغربة عن وطنه. نحن المكون الكردي عشنا عقودا من التهميش وفقدان الهوية الوطنية،
وعانينا من التمييز العرقي ولم توضع لهذه المشكلة أي حلول. إن الخصوصية القومية مقدسة للمكون الكردي كما للعربي والمسيحي والسرياني والتشيشاني والتركماني، والتشاركية والتوافقية ملزمة للجميع. تأكدوا أيها السادة، لا يمكن أن يعيش الكرد بأمان دون أن يكون المكون العربي والسرياني والتشيشاني والتركماني يعيشها بنفس المستوى، ويجب أن تكون الحقوق القومية والثقافية مصانة للجميع. وتسمية فيدرالية شمال سوريا تعني أن هذا المزيج القومي والديني لا يمكن أن يعيش بطغيان فئة على أخرى، ويجب أن تشعر جميع القوميات والأديان بالأمان على أرضها وعرضها وقوميتها وثقافاتها المختلفة. وجميع هذه الثقافات تشكل مزهرية جميلة بعطور مختلفة تضفي عليها عطرا مميزا ومتفردا لا يتوفر إلا بهذا التنوع. أيها الأخوة، بداية يجب أن نناقش جميع الجزئيات بالفيدرالية، يجب أن تناقش جميع الجزئيات بالفيدرالية العديدة بتأن وروية ودون التسرع والعجلة. سادتي، أنكم تكتبون تاريخ شعوب مظلومة عانت الويلات من سياسات فاشلة، وتقع عليكم مسؤولية عظمى، وإياكم والتفرد بالقرارات من داخل طيف واحد أو طرف سياسي واحد. أعيد هذه الكلمة أو العبارة: إياكم أخوتي التفرد بالقرارات من داخل طيف واحد أو طرف سياسي واحد. لقد أبدعت وحدات حماية الشعب ووحدات حماية المرأة في الزود عن حماية هذا الوطن، وسطروا ملاحم البطولة والتضحيات. وبعد تشكيل قوات سوريا الديمقراطية ودخول جميع المكونات إليها زادتها قوة وعنفوانا. باسم مجلس العشائر الكردية في الجزيرة السورية اسمحوا لي أن أوجه كلامي هذا إلى الإدارة الذاتية الديمقراطية. عليكم بإخوتكم الكرد من خارج الإدارة الذاتية، والمرحلة تاريخية وحساسة، ومطلوب منكم كطرف أقوى استيعاب إخوتكم وعدم تهميش أي طرف منهم، وأمنياتنا لكم بالموفقية والنجاح. مجلس العشائر الكردية. شكرا أستاذ فهد على المداخلة. نتمنى من جميع المداخلين السادة أنه يعرفوا عن أنفسهم بلي جهداري ما نهام قوتنا فهد الجبوري أو جي أنجمنا عشيرا ما جهدار ذكر بخويجي جلك خالان عنين زمان ويك جواجي يكيتيا بار بولاتي سوريا قوت كو بايتختا منافنديت تاني دوي شامي دوي كسي يتن عربيان خلكين عربيان يعني هس نكن كو فدرالية باكوريا سوريا الثاني بروجيا كرداية يانجي فدرالية كرداية قلت كو حمي جيش بأستكينة عليا كيدنجي قلت كو فدرالية سوريا جي أو بروجيا أكو الدار خصنا أنجي راغاندنا أو جي تيواتيا كو جدابون ورنجرنج جبركو كرد هن تدا عرب هنا همجي فلات هنا قلت دويكو برياري إيجو بين دار خصنا يانجي برياري بين أريكرن نج تاني بيج عليه كي بيانجي جي بشكل سياسي تاني به بلي أبو قوتناوي ونهاجي علي سعد الشغلة أو جي أندامي إن أوفيسا حركات تنسيقة جوهرتن. أنا أسكن 7 كيلومتر كنت مهدد من داعش. قوات وحدات سوريا الديمقراطية هي التي حمت بيتي، وهي التي حمت عرضي، وهي التي حمت أهلي وبناتي وإلى آخره. أقف إجلالا واحتراما لهذه الدماء العزيزة والغالية على قلوبنا. في الرجوع يجب التوقف عند النقاط والحقائق التالية. أولا، الدعوة لفيدرالية شمال سوريا وإقرارها بالمجلس التأسيسي لفيدرالية شمال سوريا هي دعوة للوحدة وليست للتقسيم أو لتفكيك المجتمع كما يدعي البعض الذي أصيبوا بالوهن والقصور. نعم، الفيدرالية تعني الاتحادية واللامركزية الديمقراطية، وتؤكد على وحدة سوريا
سورية التي ورثناها عام 1946 بعد الاستقلال بفضل كفاح المسيحي والمسلم بكل طوائفهما، وبفضل نضال العربي والكردي والسرياني والآشوري والتركماني وباقي مكونات في نسيجنا المجتمعي السوري. فارس الخوري، سلطان باشا الأطرش، سعد الله الجابري، إبراهيم هنانو، صالح العلي. النظام الفيدرالي آلية حكم راقية أضحت الآن احتياجا وطنيا ومتوافق عليه دوليا، وليس بالمطلق مطلبا كرديا فقط. أرى أن نتفق عليه نحن السوريون أفضل من أن نرغم عليه. أجندات دولية تسعى جاهدة لفرضه، لما نتفق عليه كسوريين هذا أفضل إن نختاره بإرادة حرة مستقلة. الفيدرالية هي اتفاق سياسي ودستوري بين مجموعة أقاليم لها صلاحيات واسعة لتحقيق الأنسب لخصوصيتها الثقافية ولبيئتها المحلية، شريطة الالتزام بالدولة الواحدة والخضوع لحكومة مركزية لها سلطات ومسؤوليات عامة. وعليه لا يصح الاستقواء بهاجس التقسيم للنيل من هذه الدعوة. إن المطالبة أستاذ علي الوقت بعد إذنك. ما صار 5 دقائق؟ صار 5 دقائق. طيب فقط. هل لا تحسب لي من الوقت كمان لما استنى؟ طيب. إن المطالبة من قبل الكرد مكون سوري بدولة مدنية علمانية ديمقراطية تعددية يرجع لسبب رئيسي هو خوفهم من ماضي ديكتاتوري شمولي فاض عليهم بمختلف أشكال الظلم والاضطهاد والتمييز كمحاولة لا يمكن التعدي عليها في المستقبل. والأمر المهم أن النظام الفيدرالي بعيوبه وعثراته أثبت نجاعته في العديد من البلدان، والديمقراطية خاصة بالبعد عن نظام المحاصصة الإثنية والطائفية. شكرا أستاذ علي، شكرا للمداخلة. ملفان رسول إعلامي. نعم مستمعينا الأكارم، كنا يتحدث قبل قليل في مداخلة للسيد علي السعد عضو المكتب السياسي لهيئة التنسيق الوطنية التغيير الديمقراطي، وفي تحدث الدعوة إلى إعلان فيدرالية، وقال أن وحدات حماية الشعب هي التي كانت لها الفضل الأكبر في حماية أبناء المنطقة كما تحدث، واعتبر أن النظام الفيدرالي آلية حكم راقية وهي حاجة ملحة وليس مطلب كردي فقط. طبعا اعتبر أن يكون هناك اتفاق بين السوريين أفضل من أن يفرض عليهم ذلك. الآن مع مداخلة لسيد ملفان رسول وهو إعلامي كردي، فلنسمع. شعبية كمفهوم عام لابد من التطرق إلى ناحية هامة، فالفيدرالية تعني المشاركة السياسية والاجتماعية في السلطة، وذلك من خلال رابطة طوعية بين أمم وشعوب وأقوام أو تكوينات بشرية من أصول قومية وعرقية مختلفة أو لغات أو أديان أو ثقافات مختلفة، وذلك في نظام اتحادي يوحد بين كيانات منفصلة في دولة واحدة أو نظام سياسي واحد، مع احتفاظ الكيانات المتحدة بهويتها الخاصة من حيث التكوين الاجتماعي والحدود الجغرافية واللغة والثقافة والدين، إلى جانب مشاركتها الفعالة في صياغة وصنع السياسات والقرارات والقوانين الفيدرالية والمحلية، مع الالتزام بتطبيقها وفق مبدأ الخيار الطوعي ومبدأ الاتفاق على توزيع السلطات وصلاحيات والوظائف كوسيلة لتحقيق المصالح المشتركة وللحفاظ على كيان الاتحاد. الفيدرالية هي نظام قانوني يقوم على أساس قواعد دستورية واضحة تضمن العيش المشترك لمختلف القوميات والأديان والمذاهب والأطياف ضمن دولة واحدة تديرها المؤسسات الدستورية في دولة القانون أو في دول القانون. فالفيدرالية نظام سياسي من شأنه قيام اتحاد مركزي بين مقاطعتين أو إقليمين أو مجموعة مقاطعات
وأقاليم، بحيث لا تكون الشخصية الدولية أو للحكومة المركزية مع احتفاظ كل وحدة من الوحدات المكونة للاتحاد الفيدرالي ببعض الاستقلال الداخلي، بينما تفقد كل منها مقومات سيادتها الخارجية. لن نتطرق هذا الباب، لكن الفيدرالية كمفهوم حقوقي ونظام سياسي هو في الواقع توفيق أو توليف بين ما هو متناقض في بعض المفاهيم وفي عناصر بنية النظام، أو بين الاستقلالية والاندماج، وبين المركزية واللامركزية، وبين التكامل والتجزئة، وفي بعض الأنظمة الفيدرالية بين القومي والشبه القومي، إذ يتخذ النظام الفيدرالي أشكال مختلفة وفقا لتركيب السكان والكيانات المتحدة القومية العرقية التاريخية اللغوية أو الدينية إلى آخره. هذا إلى جانب تكوينات اتحادية سابقة لأمم وشعوب وأقوام وأديان مختلفة كما في الاتحاد السوفيتي سابقا ويوغوسلافيا وتشيكوسلوفاكيا. والفيدرالية هو نمط من أشكال الأنظمة السياسية المعاصرة، وتعني وحدة مجموعة أقاليم أو ولايات أو جمهوريات في إطار الارتباط بنظام المركزية الاتحادية مع التمتع بنوع خاص من الاستقلالية الذاتية لكل أقليم. فالنظام الفيدرالي يضمن للقوميات حق إدارة أمورها بنفسها مع بقائها ضمن دولة واحدة، والأقاليم أو الولايات المكونة للدولة الاتحادية تعتبر وحدة دستورية لا وحدات إدارية كالمحافظات في الدولة الموحدة، ويكون لكل وحدة دستورية نظامها الأساسي الذي يحدد سلطاتها التشريعية والتنفيذية والقضائية. ولكن الدستور الاتحادي يفرض وجوده مباشرة على جميع رعاياه في الولايات بغير حاجة إلى موافقة سلطاتها المحلية. الفيدرالية والاتحاد الفيدرالي ليس فقط بنية سياسية بل اقتصادية واجتماعية وثقافية معا، تتطلب تعاونا وثيقا بين سائر المكونات والجماعات والأفراد في الكيان الاتحادي، بما يضمن تعزيز وتطوير الاتحاد من جهة، واعتماد قوانين وآليات تؤمن الحفاظ على هوية وحقوق الأطراف المكونة للاتحاد. ومن جملة التعريف الواردة هذه يبرز تعريف آخر يفيد أن الفيدرالية هي استقلال داخلي ضمن الدولة الواحدة والسلطة المركزية أو الفيدرالية على أساس المساواة. شكرا أستاذ ميلفان، جاوزت الوقت المحدد. شكرا عفوا لك. وعذرا على الإطالة. شكرا لك. شكرا لك، شكرا للمداخلة. الأستاذ كرد ديار دريعي، اتحاد المثقفين. بله گهداری ما شخو ابو گوتنا ملوان رسول او جی نویسکار و هلبجی اعلامیه که کردیه شخو او جی بحثا فدرالیه و جیانا هفبشکر او جی گوت و دسپیکا آخافتنا خود جی شخو فدرالیه شروع وکر دسپیکا آخافتنا خود گوت کو دستور آی هفبشی او جی خفرز ذکر سر دولتا کی و او جی هم هلبجی استقلالک هندرینه هم جی دولتکی کتی أنا كاجي أما قوتنا كرديار قهدارتكن أو جي أندامي يكيتيا روشنبيرين روش آفاي. التركية الفاشية والذهنية الشوفينية للأنظمة الحاكمة كنظام البعث في سوريا وفي العراق ونظام الملالي في إيران، إلى أن يذكروا الشعوب بأننا إخوة. نعم، نحن إخوة في نظام فيدرالي يحافظ على حقوق كافة المكونات، ولكن الذهنية الإقصائية التي نسمعها كثيرا بأن هذا الشعب لا يستحق الحرية، الشعب الكردي لا يستطيع أن يعيش الحرية، السوريان لا يستطيعون أن يعيشوا حريتهم. لماذا؟ لأن الغراب كان يسمع صوته دائما، واليوم يسمع أصوات البلابل من حوله، لذلك لا يستطيع أن يتحمل. فأنسب حل للنزاع السوري الذي وجدنا فيه المعارضة السورية المتمثلة بالائتلاف وقاطع الرؤوس والرايات السود الذين ينامون الآن في اسطنبول وكل مرتزقتهم، لم يأتوا بحل لسوريا وإنما أتوا بالدماء. أما في غرب كردستان وشمال سوريا فسيأتي ذلك اليوم الذي يقف فيه الكل بإجلال أمام دماء أولئك الشباب والشابات الذين أفهموا العالم بأنهم يستطيعون أن يحاربوا الإرهاب ويبنوا من الطرف الآخر. لذلك أقول في الختام أن النظام الفيدرالي هو الأنسب، والذهنية الإقصائية الشوفينية ستدفع ثمنا باهظا، لأن التاريخ يكرر نفسه للذين لا يستوعبون الدروس. وشكرا.
شكرا أستاذ كرديار للمداخلة. السيد بشير ملا. كنا نستمع سويا لسيد كرديار درياي عضو اتحاد مثقفي روجافا، وفي تحدث عن دور السلبي الذي لعبته المعارضة في استمرار النزاع في سوريا. الآن نستمع إلى مداخلة السيد بشير من اتحاد مثقفي. 7 سنين ليكون ملخصا جوهريا وتجربة للبحث عن الحلول الموضوعية والواقعية بعيدا عن التشنج. أريد أن أعطي مثالا عن الولايات المتحدة الأمريكية التي هي نتاج التصور الذهني، فقد ظل الحكم الملكي هو المفهوم التقليدي للحكومة طوال عدة قرون، وكان يعرف بالحق الإلهي للملوك، ثم ظهر تصور ذهني جديد وهو تشكيل حكومة من الشعب يختارها الشعب بنفسه وتعمل لصالحها، وقد ولدت الديمقراطية الدستورية وحققت مستوى معيشيا ومعيارا للحرية والتحرر. كذلك بالنسبة إلى تجربتنا في التطور الذهني لفدرالة سوريا على مبدأ الأمة الديمقراطية التي صارت تخشاها التقليديين والمتمسكين بالثوابت التي أكل عليها الدهر، ولم تعد مجديا في تأمين متطلبات عامة الشعوب، ومع الأسف يقفون عائقا أمام تطلعات الشعب. شعبنا الذي فقد كل شيء من أجل الحرية والكرامة، تلك الذهنية تريد ثانية إعادة الوضع إلى المربع الأول بل أسوأ، وهي حكومة مركزية مصبوغة بجوهر طائفي، وهي كان السبب بكل المسائب والدمار التي حصل ومن هذا المنطلق نجد مشروع الفدرالة لفدرالة سوريا ضمانة لوحدة سوريا شعبا وأرضا وتحقيقا للحرية والعيش المشترك. سوريا نحو سوريا راقية تقدمية، وهي بدورها ستغلق أبواب الصراعات والحروب أمام المتدخلين والمستغلين. شكرا شكرا أستاذ بشير على المداخلة. السيد عبد العزيز صالح داود من الجبهة الديمقراطية السورية معارضة الداخل. دقيقة، هو يعني المداخلات حقيقة هي إغناء للملتقى، ونحن راح نستفاد كثير من الآراء والمداخلات اللي عم تصير، لكن لا ننسى المحور الأول هو كان الأزمة السورية، يعني المرحلة آخر 7 سنوات اللي دخلت إلها سوريا وتداعياتها لحد ما وصلنا لهاي النقطة اللي نحن هلأ موجودين فيها. فنرجو يعني المداخلات تكون حول المحور الأول، أما المحور الثاني فقط تنبيه عندما نبدأ به، فنحن هنا مجلس سوريا الديمقراطي ولسنا فيدرالية شمال سوريا، ولدينا مشروع سوف نناقشه في المحور الثاني وهو بعد الغذاء. وشكرا. السيد عبد العزيز صالح داود. كل الشكر لقيادة مجلس سوريا الديمقراطي على استضافة هذا اللقاء الحواري، وأتمنى أن تأخذ الأفكار التي تطرح بعين الاعتبار للوصول إلى تفاهمات مشتركة. للأسف الشديد ما نسمعه هو خيارات مسبقة يكتبها الآخرين، لا يفيد في عملية الحوار ولا في عملية بناء سوريا المستقبل. من حيث التوصيف اللي جاء في التقرير اللي ألقته الرفيقة إلهام، بقناعتي هناك تهميش أو ضعف في القراءة للواقع الدولي اللي أدى إلى اشتداد الأزمة أو ما سمي بالربيع العربي في المنطقة العربية، لأنها نتاج الصراع الدولي، سياسة الأقطاب بين الولايات المتحدة وروسيا. وللتذكير، قال برنارد لويس ليفي المؤرخ الصهيوني بعام 93 في رسالته جذور الغضب الإسلامي:
إننا يجب أن نخترق الشرق تحت اسم التعدد. ونحن بقناعتي توصيفنا للواقع السوري فيها الكثير من التجني، وخاصة شيطنة النظام. لا يمكن أن يتساوى سلطة معترفة دوليا بالإرهاب الموجود بهذا البلد، ونستند إلى هذه الحالة لتشخيص وقائع ونفرض ضرورات معينة. نحن في الشرق شعوب قدرية، شعوب تابعة ومتبوعة. انتماؤنا ليس للوطن، انتماؤنا للعائلة، للعشيرة إلى آخره. ولتاريخه لا توجد لحد الآن شيء اسمه الانتماء لوطن. نعم، يجب أن ننتمي إلى سوريا، وإن النظرات الأحادية الدينية والقومية لمستقبل سوريا لا يمكن أن يتماشى ويتناغم مع تطلعات الشعب السوري. في سوريا لكي نصل إلى تشخيص دقيق للواقع، أرى من الضرورة بمكان النظر إلى الفيدرالية كنظام حوكمة، وليس كنظام تجميع للأقاليم. ونظام الحوكمة أي وسيلة لبناء سوريا بشكل ديمقراطي، وهذا يتطلب أن يكون هناك دستور جامع من كل البلد. ونحن في الجبهة الديمقراطية طرحنا التالي: سوريا دولة ديمقراطية علمانية لا مركزية إدارية، ولا نرى هناك فارقا بين الفيدرالية الجغرافية ولا مركزية الإدارية. ونأمل من رفاقنا في قيادة مجلس سوريا الديمقراطي إلى إبداء المزيد من الحوار مع النظام ومع المعارضة ومع المجتمع المدني في الجزيرة بكل أطيافه للوصول إلى رؤى مشتركة. وفقكم الله لما فيه خير سوريا أرضا وشعبا. شكرا أستاذ عبد العزيز. الدكتور سمير عيسى رئيس رابطة المغتربين السوريين في السويد. شكرا لهذه الدعوة التي التقيتها عن طريق أخي السيد الوزير جوزيف بابو. وإني بالأمس قد التقيت مع القادة الأكراد ولي الشرف، وكان لقاء إيجابي جدا. أنا أحمل رسالة من أبنائكم المغتربين السوريين إلى الشعب الكردي السرياني الآشوري الأرمني، وأقول إنه نحن ننحني إجلالا وإكبارا لشهدائكم الشهيد الكردي السرياني الآشوري. نحن المغتربون ليس لنا الحق أن نقرر الفدرالية أو غيرها من الأمور الأخرى، ولكن نقول أنه نحن نحمل رسالة بوقف نزيف هذا الدم الغالي على قلوبنا. ولن نسمح أبدا أن نجعل من هذا العدو البغيض التركي العثماني أن يضع الشكوك ما بين الشعب الواحد، الشعب السوري. نحن نقول ونعمل، وإن شاء الله سنعمل على أن نحرر البطل القائد أوجلان من البغيض العثماني الداعشي أردوغان. وهذا هو أملنا أن نراه ما بيننا في لحظة قريبة إن شاء الله. وأتمنى لكم النجاح، وسوريا تتسع للجميع.
ونتمنى أن يكون هناك حوار واسع، والحوار هو الأمل الذي يأتي لمصلحة الشعب السوري، والرأي الآخر لا يفسد في الود قضية، وكلنا شعبا واحد وسوريا هي الأم. وشكرا لكم. شكرا دكتور سمير. كنا وياكم في مداخلة للدكتور سمير عيسى رئيس رابطة الأطباء المغتربين في السويد، ودعا إلى دعم الفيدرالية في شمال سوريا. الآن مع مداخلة للسيد بشير الدكتور وليد سعدو. رئيس سلاف جكوميتا مدكار وجكوميتا ريفا بريافي أبديتنا هاني. يعني حقيقة أريد أن أشير إلى شيء مهم جدا، يعني نحاول قدر الإمكان يعني على مهلكم رويدا. المداخلة عفوا للدكتور فريد سعدو الأكاديمي الكردي السوري. دعونا نتآلف وننسجم ونستطيع أن نتكلم بتناغم، يعني دعونا أن نستمع إلى الآلام والمآسي والفواجع والكوارث والمقابر والمدارس والمهجرين والمشردين والشهداء والقرابين وحماة الوطن، حماة الجغرافيا المنهوبة وحماة الحدود المستباحة، حماة الوطن والأرض. دعونا نستمع إلى نداءات الإله إلى ملكوت السماوات. دعونا نستمع إلى جاغورخوين ومحمد شيخ وفارس الخوري ونزار قباني. ما لكم تجتمعون وكأنكم كل يريد أن يشد إلى جواري وكل يريد أن يشد إلى أراضي وحماه. لنتفق قليلا على هذه المآسي التي اجتاحت حمى الوطن بأكمله، هذه الحدود المنهوبة من قبل الآخرين، الأرض المنهوبة بسنابك الخيل وحراب البنادق من قبل الأتراك والأمريكان وغيرهم، بهذه الجغرافيا المنهوبة والحدود المشققة والمتصدعة من جراء ما أصاب الوطن. دعونا نتحدث عن سوريا، عن المجتمع، عن الدولة، عن الوفاق، عن التناغم. دعونا نتحدث وكأننا أمة واحدة، نحن فعلا أمة واحدة، أن نستمع إلى ضمير ونداءات السريان والآشوريين والآراميين ومدارس الرها ومعاهد النصيبين. دعونا نستمع إلى الحضارة الإسلامية، إلى اللغات الآرامية والعربية والكردية والسريانية. كل هذه الأمور التي تجمعنا هي القواسم المشتركة التي جمعتنا اليوم ودفعت بنا إلى أن نتجرد من النوازع والهواجس والإغراءات والملذات والشهوات، كل هذه المراوغة والتدليس والمخاتلة اللغوية التي نمارسها على بعض. هذا الخطاب لن يفيد. نحن اجتمعنا اليوم ليكون هناك قاسم مشترك، لنتفق على شيء محدد. هل نحن أبناء هذا الوطن؟ هل نريد أن نحافظ على هذا الوطن؟ هل نريد أن يتمتع الجميع بحقوقه على قدم المساواة، على العدل وعلى التشريع الإنساني والقوانين وعلى العدالة الإلهية وعلى العدالة الأرضية وعلى التشريعات الأرضية والسماوية؟ يمكننا أن نتفق على ذلك بكل سهولة إذا تجردنا من النوازع الإثنية والدينية والطائفية. أرأيتم أن سوريا هل هي في حرب طائفية، حرب عرقية، حرب إثنية؟ أنا لا أرى ذلك. يعني سوريا تعرضت لمأساة وكارثة إنسانية حقيقية سميت فيما بعد ظلما وبهتانا بحرب أهلية. نحن لا نعيش حرب أهلية. من قال أننا في حرب أهلية وأولاد الكرد والسرياني والآشوري والعرب يدافعون عن الرقة؟ من قال بأننا نعيش حرب طائفية في الجزيرة؟ من قال بأن هناك سنة وشيعة في الجزيرة؟ نحن كلنا هنا أخوة وكلنا هنا شعب واحد. عشنا مئات السنين بل آلاف السنين منذ الحضارة الآشورية والحضارة الأكادية والحضارة السومرية والميدية والحورية والميتانية إلى أن وصلنا إلى سوريا الحديثة، سوريا التي أصبحت أرضا منهوبة. هل يمكننا أن نعيد هذا الألق، هذه الحضارة، هذا اللمعان والبريق إلى سوريا التي فقدت هذا البريق من جراء تدخلات الآخرين، من جراء استباحة أراضيها، استباحة شعبها، استباحة ضميرها؟ هل يمكننا أن نستمع إلى نداءات الضمير، إلى نداءات الأخلاق، إلى نداءات الإنسانية التي تتطلب منا جميعا أن تشنف آذاننا على وقع صداها، على وقع أهازيجها؟ نحن نريد اليوم، يعني حقيقة اختلط الأمر، كنا نتحدث في محور هو محور الأزمة السورية، ثم وجدت أن البعض يتحدث عن الحل، عن الفيدرالية، ويمارس خطابا تشنجيا، خطابا سياسيا، خطابا حزبيا، خطابا ربما حتى يميل إلى جانب ما. الأزمة السورية هي أزمة عميقة جدا، هي عبارة عن أزمة ثقافية ممتدة لمئات السنين. نحن لا نتقبل الآخر، نحن لا نريد أن نتعايش مع الآخر في ظروف محددة هي السعي إلى السلطة، فجرثومة السلطة
هي التي زرعت هذه الأحقاد وزرعت هذه الطوائف وزرعت هذه الخلافات والنوازع. لذلك إن تجردنا من هذه النوازع وعشنا كأخوة كما ندعي أو كما نطالب، فإن تلك النوازع لن تكون لها قيمة، وسنستطيع أن نصل إلى الحد المرجو في المحور الثاني. يعني الآن سوريا أصبحت مستباحة، ولكن من قال أن الأمريكان أو الروس أو الأتراك يستطيعون أن ينفذوا أجنداتهم على أراضي سوريا إن لم يكن هناك متعاونون معهم، إن لم يكن هناك إرادة ذاتية لتحقيق هذه الأجندات، إن لم تكن هناك منافع سلطوية ومكاسب يريد البعض تحقيقها ركوبا على ظهر الدبابة الأمريكية أو البندقية التركية وغيرها. إذن الأمر يعود إلينا نحن. نستطيع نحن السوريين أن نقرر ما نريد لسوريا، نستطيع نحن أن نفعل ما نريد من مبادرات ومن مشاريع. الآن عندنا مشروع الفيدرالية وهو المحور التالي. هل هو المشروع المناسب لهذه الأزمة؟ هل هو المشروع المناسب لهذه الفواجع التي اجتاحت الوطن دكتور فريد. لا؟ شكرا دكتور فريد، شكرا للمداخلة. شكرا. السيد داود المنظمة الآثورية الديمقراطية. كنا وإياكم في كلمة مداخلة للدكتور الأكاديمي فريد سعدون، وفيها تحدث عن موقع سوريا، طالب الفيدرالية، وتحدث إن كان لا يوجد هناك حرب أهلية طالما أبطال الكرد هم من حرروا رقة. الآن نستمع إلى السيد داود، المداخلة من السيد داود عضو المكتب السياسي للمنظمة الآثورية الديمقراطية في سوريا. هذا الملتقى، وبداية أيضا أتوجه بتحية إجلال وإكبار لشهداء سوريا، أكثر من مليون شهيد في سوريا، وأكثر من 10 مليون نازح ولاجئ خارج بيته. نتمنى لهم العودة الآمنة إلى بيوتهم والرحمة للشهداء. بالتأكيد الأزمة السورية سببها الاستبداد والقمع وانتهاك الحقوق والحريات والكرامات اللي هو أساس الأزمات والاحتقانات وتفجرها، وهذا هو سبب الثورة السورية. الثورة السورية قامت من أجل الحرية والكرامة والديمقراطية، هي ثورة شعب ضد سلطة، لم تكن ثورة أو صراع أهلي أو مذهبي كما حدث في التحولات اللي حدثت في مسار الثورة السورية. طبعا عسكرة الثورة أدت إلى استدراج التدخلات الخارجية، وهذا أيضا أدى إلى كثير من تعقيدات المشهد والثورة السورية. في المنظمة الآثورية الديمقراطية نرى أن المسار الوحيد اليوم المتوفر لحل الأزمة السورية هو مسار جنيف، بيان جنيف والقرارات الأممية المتعلقة 2250-2118. الصراع للأسف في سوريا تحول من صراع في سوريا إلى صراع على سوريا. الحل اليوم يتطلب توفر الإرادة الدولية بالدفع باتجاه الحل السياسي في سوريا والانتقال من نظام الاستبداد إلى نظام ديمقراطي يحقق الحريات والحقوق للشعب السوري. يتطلب من المجتمع الدولي التراجع والتخلي عن مصالحه في الصراع على سوريا، يتطلب منه تنازلات بهذا الاتجاه. ما يخص طبعا أود التفكير، هناك كثير من القوى السياسية الوطنية العريقة في نضالاتها وتضحياتها موجودة على كامل المساحة السورية، وكثير منها غير موجود في هذا الملتقى. يجب أن نوفيها حقها في الصراع ضد الاستبداد ومن أجل الحرية والديمقراطية. الفيدرالية هي شكل حكم أو شكل دولة يخلق أفضل مناخات لتطبيق الديمقراطية والمشاركة السياسية والتنمية وتوزيع السلطات. غير أن الفيدرالية هي قضية رأي عام سوري يقرها الشعب السوري من خلال دستور جديد يصوغه مجلس وطني سوري تأسيسي يستفتى عليه شعبيا، يحدد شكل الدولة ونظام الحكم والعلاقة بين السلطات والحقوق والواجبات. الدول الفيدرالية في العالم المتقدمة تتمتع بحس عابر لتقسيماتها المحلية، وتستخدم الشكل الفيدرالي لتسيير شؤونها بشكل أفضل أكثر من التعبير عن نزوع خاص. الفيدرالية
وأي شكل للدولة والنظام يجب أن يكون بعيد عن أي هوية أيديولوجية، وخاصة في الدول التعددية. وفي المنظمة الآثورية الديمقراطية نجد في الفيدرالية شكلا للدولة يحقق مستقبل أفضل للشعب السوري، ولا يمكن ذلك بالفيدرالية لوحدها ما لم يقترن بنظام ديمقراطي علماني تعددي يقر بشرعة حقوق الإنسان أفرادا وجماعات، وصولا إلى المواطنة الكاملة والمتساوية والتشاركية الحقيقية للجميع دون تمييز على أي أساس ديني أو قومي أو مذهبي. شكرا. شكرا سيد داود. السيد حكم خلو الرئيس المشترك للمجلس التشريعي لمقاطعة الجزيرة. بله گهداری ما شخوا مل گوتنا او آخفتنا داود شخوا اندامی اوفیسا سیاسی یاری خستنا آثوری ديمقراطيك لسوريا ما گهدار دکر شخوا ویجی گوت کو اف پسگریکا سوری او گریدای سوریه تنی او فدرالیا باکور سوريا شخوا او شویا دولتا سوری رادگینه او جی بینه کو فدرالیا سوری او اكو کار ریبرنا سوریه بکه جالیه کی دیجی انا کام گهداری دکن قوتنا حكم خلو شخوا او جي هفسروكي انجمنا زاغونساس يا كانتونا جزيرة ام هفر ليكو داربك. إذا استطعنا أن نشخص أسباب الأزمة نستطيع أن نفكر فيما بعد في علاجاتها وتوصيف العلاج وهو المخرج لهذه الأزمة. طبعا سوريا تشكلت بمجهود وتضحيات كل السوريين وحققوا الإنجاز التاريخي الأول الذي هو الاستقلال، وذكر الزملاء الكثير من الأسماء الوطنية من كرد وعلويين ومسيحيين ودروز وإلى كل ما هنالك. إذن كانت هناك إرادة سورية جامعة لنيل الاستقلال، لكن لم تنجز الدولة الوطنية الديمقراطية، نحت بمنحى آخر، وخاصة بعد الوحدة عندما نحى باتجاه قوموي وذو لون واحد، واستمر هذا الاتجاه من خلال انقلاب البعث عام 63 وحتى تاريخه. إذن هناك دولة شمولية ذات نظام واحد وقومية واحدة ألغت الآخرين، ألغت التعددية، ألغت الديمقراطية. هناك ملفات متأزمة لم يقترب منها. لظروف المنطقة أيضا اندلعت الاحتجاجات في سوريا تحت تأثير ووقع ما حدث في الكثير من بلدان ما يسمى بالربيع العربي، وآلت ما آلت إليه سوريا. طبعا هناك عدة قوى كانت متصارعة وما زالت تتصارع على الجغرافيا السورية. النظام وهو يستند إلى مشروعيته كما أفاد بعض الزملاء، يستند إلى مشروعيته ولم يتغير نظرته، وكل هذا الدمار الذي لحق بالشعب السوري وكل هذا التشريد وهؤلاء الشهداء لم يتغير نظرته قيد ملة. ما زال بنفس العقلية في اليوم الأول عندما انطلقت منها الشرارة الأولى في درعا، وما زال يستمر بنفس المنهج والعقلية حتى تاريخه، بالرغم من وجود بعض الإشارات الخفيفة والتي لم تغير من مسار الأزمة بشيء تحت وقع الأزمة وتحت تأثير القوى الدولية والإقليمية المتدخلة. أيضا المعارضة لم تستطع أن ترتقي أن تمثل جميع الشعب السوري حتى تاريخه. ما زال التقرب من القضايا كيفي والتقرب من القضايا بشكل انتقائي، وهناك تسويف وترحيل لبعض القضايا المهمة والهامة، وهي قضية القوميات بشكل عام ومظلومية الشعب الكردي في سوريا الحديثة. انبرى هناك خط آخر وهو الخط الثالث اللي تبناه حركة المجتمع الديمقراطي، وما نشاهده اليوم في هذه القاعة هو إنجاز من إنجازات هذا الخط الذي سمي بالخط الثالث. لن ينحاز إلى نظام استبدادي شمولي لا يرى
لا يضع حلولا ولا يضع يده على ملفات الأزمة ويناقشها بشكل جدي، ومعارضة ارتهنت بقوى الخارج وكانت السبب في دخول الإرهابيين والتكفيريين إلى سوريا وآلت ما آلت إليه. ما أريد قوله أن هذه الاتجاهات الثلاث أو هذه المسارات الثلاث اليوم أيضا تتصارع ولكل مشروعها. النظام ما زال متمسك بمشروعه الدولة الشمولية، المعارضات تسعى إلى أن تجعل من الصراع صراعا طائفيا وهذا خطابها أو جل خطابها. نعم، هناك أيضا مشروع الديمقراطي أو المشروع الفيدرالي لشمال سوريا. طبعا لن أدخل في تفاصيل الفيدرالية لأن هناك محور آخر سنناقش فيه، فقط أردت أن نضع النقاط على الحروف وأن نشخص أسباب الأزمة. إذن قبل كل شيء الأزمة بنيوية في بنية النظام، والنظام هو السبب الرئيسي فيما آلت إليه بالرغم من التدخلات ومن استثمار الأجندات الإقليمية والدولية لاستثمار هذه الأزمة لصالحها وبث الرعب والشقاق والتدمير في بنية سوريا التحتية وبنية المجتمعية. هذا عنوان نتفق عليه. الأجندات الدولية والأجندات الغربية والدول الإقليمية تسعى لتفتيت سوريا، لكن يجب أن نتفق أن نحن السوريون كيف أن نخرج من مخاض هذه الأزمة سوريا موحدة للجميع، وأن ينال الجميع حقوقهم، ونرى في الحل الفدرالي هو الأمثل. ولن أطيل، وشكرا لاستماعكم. نعم مستمعينا الأكارم، كنا وإياكم في مداخلة للسيد حكم خلو الرئيس المشترك للمجلس التشريعي في مقاطعة الجزيرة، وفي يتحدث عن تشكيل سوريا الجديدة بعد الاستقلال بجهود العرب والسوريين بالكرد والمسيحيين والمسلمين وجميع الأطياف. لكن للأسف هو يتحدث أيضا بأن الاستقلال بعد الاستقلال نحى نحو التوجه القومي وصار نظام شمولي وأنظمة ولم يقبل أي تعدية في الأحزاب. نستمع وياكم إلى كلمة لمداخلة من السيد محمد ضياء. السيدات والسادة الحضور، تحية طيبة. إن الاستمرار في توصيف الثورة السورية كثورة نتجت عن استهداف خارجي للدولة السورية يغيب حقيقة الأزمة البنيوية التي تعيشها سوريا دولة ومجتمعا، حيث أنه لم يعد خافيا على أي كان على امتداد هذا الوطن وخارجه الأسباب التي دفعت بالشعب السوري لتفجر ثورته من أشكال الاستبداد والظلم وقمع الحريات واغتصاب الحقوق واختزال كل مظهر من مظاهر الحياة الإنسانية والثقافية والاقتصادية والاجتماعية والسياسية في شخص رمز النظام. إلا أن هذه الثورة سرعان ما انحرفت عن مسارها الصحيح في معظم المناطق السورية، وأخذت فصائلها المختلفة أشكالا أخرى من التبعية للخارج والتشظي تبعا لمغريات السلطة والمال والمصالح الضيقة، التي شملت كل ذلك متحولة إلى أدوات لتنفيذ أجندات خارجية ومصالح إقليمية لا تنتمي إلى الشعب السوري ومصالحه ولا تعبر عن أي من إرادته. وهذا ما عززته سياسة النظام الشيفونية والاستعلائية وإفساحه المجال لضعاف النفوس من هذه الألوان، بالإضافة إلى جنوح معظم الفصائل على الأرض نحو أسلمة معادية لنهج الثورة تخدم استمرار الصراع الذي يطيل ديمومة استبداد هذا النظام، وذلك بسبب البنية المركزية الأحادية التي قام عليها هذا النظام. وإن المخرج الأول والأساس لتجاوز كل ذلك هو إزاحة هذا النظام المجرم وكل أدواته ورموزه كخطوة أولى نحو التحول إلى سوريا حديثة وديمقراطية يختار فيها الشعب بحريته أي شكل من أشكال الحكم
التي تحقق مجموع إراداته وتلبي آمالهم. وشكرا. شكرا سيد محمد ضياء. نعم مستمعينا الأكارم، نذكر بأن الآن يكون هناك بث حي ومباشر مجير اف ام أينما كنتم، وهو نقل مجريات الملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية الشمالية سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطية. هنا الآن لدي في الاستوديو البث المباشر الدكتور محمد علي، ناشط سياسي المستقل الكردي. أهلا بك دكتور. لو نتحدث عن رأيك، هل سيكون هناك تأثير مباشر على الحالة السورية من خلال تنفيذ هذا المشروع الفيدرالي؟ طبعا أي حراك سياسي في الداخل السوري لا ينفصل عن الأزمة السورية ككل بشكل عام. لأول مرة طبعا وأنا شاهد أيام هناك طبعا استماع للرأي الآخر، هناك حضور لكافة الطوائف والقوميات والإثنيات، يعني في صالة مستديرة. يعني طبعا هناك أحيانا تشنج وتوتر من بعض المداخلين، لكن أنا برأيي هاي خطوة في الاتجاه الصحيح، ومسيرة 1000 ميل تبدأ بخطوة. وأنا برأيي هاي الثقافة ما كانت موجودة، والآن عم تتجسد هاي الثقافة بالخطوة الأولية التي نحن بأمس الحاجة إليها. وأنا برأيي أنه يعني البداية دوما تكون صعبة، ولكن العبرة في تكرار هذه اللقاءات والاجتماعات لتكون اللبنة الأولى لبناء لإرساء أسس الاستماع للآخر والتعددية في كل شيء. نعم دكتور محمد، لو نتحدث عن موقف النظام السوري من هذا المشروع، وهو الذي رفض المشروع وسماه بالكذبة وأحيانا بالمزحة، لكن هذا المشروع يتجه نحو التنفيذ بعد الانتخابات المباشرة. بصفتك ناشط سياسي ومستقل أيضا، ما هو موقف النظام السوري؟ أنا برأيي النظام السوري لن يقدم حلولا للأزمة السورية، وما زال هو متمسكا بقوله. وكما أنا برأيي أحد المداخلين كمان أكد على هالشغلة، أتوقع هو الأستاذ حكم خلو، أنه النظام لن يقدم لأنه هو سبب الأزمة، يعني هو جزء من المشكلة وليس جزء من الحل. وإلى الآن مصر في خطابه الخشبي الذي يصر على شمولية الدولة السورية ومركز الدولة السورية، وأن كل من يطرح مشروعا مغايرا له فهو إما انفصالي أو متعامل أو مرتزق. يعني نعم دكتور، لو نتحدث عن موضوع التقارير، هناك تقارير تقول بأن حركة المجتمع الديمقراطي تردم لم تكن لتتجرأ على فرض أو طرح هذا المشروع أن لم يحصل على الضوء الأخضر من الدول الكبرى والدول الغربية لتنفيذ هذا المشروع. طبعا لا يوجد هناك إعلان رسمي أو اعتراف طبعا بهكذا لقاءات وتشاورات. وأنا برأيي الأزمة السورية إلى الآن هي أزمة مغلقة، يعني وتدار يعني في غرف سرية مغلقة. أمريكا وروسيا لم تقدم إلى الآن اعترافا رسميا بما تشتهيه مكونات شمال سوريا. يعني هناك بعض النقاط، يعني أحيانا هناك بعض الاعترافات غير الرسمية أن سوريا لن تكون مركزية وسوريا ستكون فيدرالية، ولكن أنا برأيي الأمور لسه بدها يعني وقت، المكونات هي التي تفرض طريقة حلها ونظرتها للواقع وللأزمة السورية. نعم دكتور محمد، سؤال أخير قبل أن نتجه إلى باقي المداخلات. ما هو برأيك بصفتك ناشط سياسي مستقل، ما هي نسبة نجاح هذا المشروع على الأرض الواقع؟ طبعا نجاح المشروع متعلق بإرادة المكونات والاستماع للآخر وتعددية الأطراف المشاركة فيها. يعني هذا المشروع طبعا مشروع الآن لم يعترف فيه أي دولة، لا إقليميا ولا دوليا، وحتى بالداخل السوري هناك يعني أصوات تعادي هذا المشروع، ولكن إذا هناك إصرار وتصميم من قبل المكونات في الشمال السوري، وهذه جغرافيا مترامية الأبعاد، يعني على حدود 900 كيلومتر، أنا برأيي ستفرض نفسها وتصبح ديفاكتو إلى أن يتم البث فيها وتتحول إلى من ديفاكتو إلى ديوري، وسيكون هناك الاعتراف وفرض على النظام، لأن النظام ليس لديه مفاتيح الأزمة في سوريا. صحيح هو عم يتوجه أنه أنا بدير الأزمة السورية، لكن هناك من يدير الأزمة السورية خارج سوريا، ومعروف يعني القوى الإقليمية والدولية، طبعا أمريكا وروسيا وإيران وتركيا.
الدكتور محمد علي الناشط السياسي المستقل الكردي، شكرا لك على هذه شكرا لك مستمعينا الأكارم. نتوجه أيضا للمداخلات الأخرى لحين وصول ضيف آخر للاستوديو بث المباشر. تريد تسويد هذه الإدارة وتسويد هذا شكرا سيدة إلهام. السيد أكرم المحشوش، مجلس العشائر العربية الوطنية. السلام عليكم. نشكر مجلس سوريا الديمقراطية ولجنة العلاقات، وأخص بالذكر أكرم حسو وأمجد عثمان الذين وصلوا الدعوات إلى المنازل والاهتمام بهذا الملتقى. حقيقة طبعا من خلال النقاشات والمحور الأول كلنا نتكلم عن الأسباب لكن لم نتكلم عن الحلول. كلنا نتكلم على الدمار لكن لم نتكلم عن البناء. كلنا نتكلم عن سوريا. سوريا اخوان تعني الوطنية لا تعني المواطن. المواطن من يحمل الهوية للحواجز ولجواز السفر. سوريا تعني الوطني ومن بقى على الأرض السورية. يعني اليوم 7 سنين وإحنا بدنا نخلص من هالأزمة. عندنا قوة، عدة قوة على الأرض، مكتوب بأول البند القوى الإقليمية بالرغم من الصراع العميق فيما بينها والمدمر لسوريا. يعني القوى مني؟ القوى روسيا، القوى إيران، القوى تركيا، القوى أمريكا، وكل واحد من هذه القوى له مريد في الأرض السورية. هل هم أتوا لصالحنا؟ هل هم أتوا لينقذوننا؟ رأينا الدواعش تدخل من العراق والتحالف يراها ما يقصر. رأينا المجازر، كل القوى التي ذكرتها كلها ارتكبت مجازر على الأرض السورية وقتلوا السوريين. أين الحل؟ لا أطيل عليكم كون الوقت قصير. وأيضا للمحور الآخر أنا أقول أولا أقترح طبعا أولا عدم التعاون مع القوى الخارجية على الأرض السورية وليس بديلا عن جنيف، عفوا الحوار السوري على الأرض السورية وليس بديلا عن جنيف. الأخت إلهام أحمد تكلمت أنه هنا جنيف. نحن لا نقبل أن نكون بدل فاشلين. نحن نقول سوريين ونرفع رأسنا. التسامح بين السوريين وقبول الآخر. نحن في هذه الجلسة يجب أن نقبل بعضنا. نرى في بعض المداخلات هناك تشنج واحتقان، يجب أن نتسامح. دعم القوى التي عملت على الأرض ضد الإرهاب وهي الجيش السوري وقوات سوريا الديمقراطية. نحن كسوريين لا نقبل بسوى هالقوتين على الأرض. لا نقبل بحشد ولا نقبل بإيران ولا نقبل بحزب الله ولا نقبل بالأتراك. نقبل بالقوى السورية. وأيضا هناك تعليق على زميل من السويد حاضر الجلسة، ذكر الشهداء الكرد والسريان، لم يذكر العرب. فلنقل نحن ضحينا قبل كل الأوطان. وشكرا لكم. شكرا سيد أكرم. السيد فاضل موسى من المكتب القانوني في اتحاد الكتاب الكرد. الحضور الكريم، باسم اتحاد الكتاب الكرد في سوريا أرحب بكم أجمل الترحيب متمنيا لهذا الملتقى النجاح. لو تأملنا الماضي بعين ناقدة بعيدا عن العواطف والشعارات الوطنية الزائفة، ورغم ما نعاني من صعوبات اقتصادية ومعيشية وأمنية يومية في وقتنا الحاضر، سنتذكر الأمن والأمان المبنيين على الإرهاب والاستبداد.
ونتذكر الفساد والمحسوبيات وانعدام العدالة والحرمان من ثروات بلادنا، ونتذكر المناطقية والإقصاء والتهميش والتذويب والعنصرية وأنكار الآخر بمختلف العناوين، كل ذلك تحت سماء الجمهورية العربية السورية في ظل وحدة وطنية زائفة قسرية جوفاء لا تحمل من الوحدة الوطنية إلا الحروف المكتوبة بها. الوحدة الوطنية وأخوة الشعوب لا ولن تأتي بوجود الطغيان والاستبداد واستعباد الشعوب ونهب ثروات البلاد، ولن تأتي بإنكار وجود شعوب باسم وحدة الشعوب. الفيدرالية تعني الاتحاد الاختياري، أي تعايش المشترك بين الشعوب والأقليات في أقاليم متعددة ضمن دولة واحدة، وتقاسم السلطة والثروة والسيادة من خلال دستور اتحادي ديمقراطي توافقي تحفظ فيه حقوق كافة المكونات القومية بتقرير مصيرها وفق العهود والمواثيق الدولية. فالتعايش الحر والتواصل الأخوي الاختياري لا يستقيم ولا يدوم إلا إذا قام على أسس واضحة من المساواة التامة في الحقوق والواجبات، وعلى الاختيار الحر والطوعي وفي إجواء ديمقراطية حقيقية، وهي ضمانة لحقوق الأفراد ويضمن الاستقلال الذاتي للأقاليم المحلية. والفيدرالية الحقيقية تكون محكومة بالدستور الذي هو قمة الهرم القانوني والدولة، فالدستور يسن عن طريق سلطة مؤسسة لوضع مشروع الدستور أو مسودته، وبالانتهاء من صياغته يطرح للاستفتاء الشعبي، ومن ثم يتم التصديق عليه من قبل السلطة التشريعية المنتخبة من الشعب. إذن الشعب وحده وليس الحزب الواحد من يسبغ الشرعية على الدستور. والأمثلة كثيرة على ديمومة النظام الفيدرالي ونجاحه والتعايش السلمي والحر بين الأقاليم، كما في الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا وسويسرا وكندا وغيرها، لأن الدولة الفيدرالية تستند على حقيقتين، وهي ثنائية السلطة وثنائية المجالس التشريعية، فلكل إقليم مجلس تشريعي وسلطات تنفيذية وقضائية خاصة بها، ويجمع هذه الأقاليم مجلس تشريعي وسلطات تنفيذية وقضائية اتحادية. وللأسف يروج معظم قادة المعارضة والنظام وتتلقى النسبة الكبيرة من شعوبنا المغلوبة على أمرها غايات هذا الترويج أن الفيدرالية تعني التوجه نحو التقسيم والانفصال، في الوقت الذي تعني فيه عملية تشجيعية لوحدة سوريا من بعد مئات الآلاف من الضحايا والمهجرين والمفقودين، والحقد والكراهية المتأججة بين مكوناته القومية والمذهبية والطائفية نتيجة الصراع المسلح. وحتى لا نخدع أنفسنا ونتقوقع ضمن خيالاتنا وأنانياتنا القومية والاقتصادية والسياسية، فإن الحوار والشفافية في طرح قضايانا القومية والوطنية سيكون السبيل الأمثل لهدم جدار الخوف والتوجس بين شعوبنا. والبحر لن يتسع للخصوم الشوفيين الحالمين الحاقدين، وإنما الوطن هو من يتسع للجميع. إن تبني النظام الاتحادي الفيدرالي كونه نظام قائم على الوحدة الجغرافية والسياسية والاقتصادية والإنصاف والعدالة، وكونه أحد السبل لتقويض وهدم أركان الاستبداد وضمان عدم إنتاجه من جديد، وكونه النظام الأجدى لكافة مكونات الوطن السوري الباحثة عن حريتها وكرامتها، هو مفتاح الحل لمأساة الشعب السوري على طول جغرافية البلاد، ووسيلة لقطع الطريق على أعداء سوريا. سيد فاضل، شكرا للمداخلة. السيد نوشين بجرماني، عضو الهيئة الإدارية لاتحاد الكتاب الكرد. بله گهداری ماش خو ابو گوتنا ماموستا فاضل موسى او جيج اوفيسا ياساي يا يكيتيا نفسكاري كردو شخوار ويجي بحثا دستور هاف بشكر وقوتكو او التاني ما فيه همو بيكاتيان بيك بينا وقوجيكو بينجها يكو كهفي جي وهاف جيانا هاف بجي او فدرالية وقوتكو راسية فدرالية او جريداي دستور ودبي رفراندومك رواجي بين خسن بله گهدار ما نهاجي گوتنا نوشين يچرواني امي بهفر لي گهدار بكن.
سوريا الديمقراطية على دعوتها لاتحاد الكتاب الكرد. وأحب أن أشير بداية إلى أن كل فعل هو نتيجة ثقافة مزروعة عبر السنين وعبر الأيام. الثقافة التي زرعها حزب البعث گهدارما اف نها مبهر گوتنا نوشین نی جرمانی گهداری کن او جی اندامی دستیا ریو برد یکیتیا نوزکاری کرد سوریه. نهض شاب كردي في القامشلي يقول: عاشت الأخوة العربية الكردية، كرد عرب برانا. النتيجة كانت سجنه لأكثر من سنة وطرده من التدريس وما أدراك. هذه الثقافة الإلغائية كانت نتيجة من نتائج الممارسات التي جاءت من تلك الثقافة. أيضا الإخوة العرب المثقفون العرب، كوني مثقفا وكاتبا كرديا أخاطب عقولهم لتتسع عقولكم لمكونين آخرين. سوريا ليست سوريا البعث، وسوريا ليست سوريا العرب فقط. سوريا هي سوريا الكرد والعرب والسوريان والتركمان وكل المكونات، وطن كل الأديان الموجودة في هذا المكان. هذه الثقافة آذتنا كثيرا كما قلت، هذه هي نتائجها. الشيء الآخر الذي أحب أن أشير إليه، ووردت في مداخلة أحد الزملاء الإخوة العرب، أن قبيلة طي لا يمكن إنكارها، نعم، ولها كل الاحترام كونها ممتدة في التاريخ وموجودة على الأرض والجغرافيا. لن تلغى ولن تنكر ولها كل الاحترام. لكن يا سيد نوشين، لكن الشعب الكردي أيضا لا يمكن إنكاره. أنا أتحدث عن ممارسات حزب البعث، عن هذه الممارسات أتحدث. لا يمكن إنكار أحد مهما كان صغيرا أو كبيرا. سيد نوشين إذا بتريد، لا يمكن إنكار أحد مهما كان كبيرا أو صغيرا. سيد نوشين بعد إذنك لا ترد على حدا، في هون إدارة ديوان هن بيردوا. بعد إذنك، هي مداخلات فقط، بعد إذنك. أيضا الديوان المداخلة، أنا لا أسيء لأحد، أنا أحكي ما يجب أن نفكر به وعلى ممارسات حزب البعث كيف ولدت هذه الفكرة. أنا هذا ما أقوله، لا أنكر أحدا. في الختام أرى، نحن كاتحاد كتاب كرد أرى أن الفيدرالية هي الحل الأمثل. سويسرا 41,290 كيلومتر مربع. سيد نوشين تجاوزت الوقت المطلوب. بعد إذنك. شكرا لكم. السيدة عبير عبود من الهيئة الوطنية العربية، مكتب المرأة. نرحب بجميع الحضور. نحن جايين نستمع لبعض بدون تشهير، بدون تمجيد لأي شخص. نحن جايين نبني أفكار لسوريا المستقبل، جايين لتثبيت الفيدرالية كمنهج لتطبيق القوانين الدستورية وليس كأسلوب حكم لمنطقة جغرافية. رجاء من الجميع عدم التشهير، عدم التمجيد لأي شخص. شكرا. السيدة عبير عبود.
عبير عبود من الهيئة الوطنية العربية مكتب المرأة. إخوتي أخواتي السادة الحضور، أرحب بكم أجمل ترحيب من منظمات قوى سياسية، المجتمع الحركي الديمقراطي. نحن شعوب عانى من الآلام وأوجاع، كلنا يعلم ما خطط لسوريا من دمار وإرهاب، مما أدى لانهيار الشعب السوري. البعض منهم هجر، والبعض منهم استشهد، والبعض منهم سعى بحثا عن الأمان والاستقرار. نحن كشعب من الشعوب الشمال السوري تداركنا الكثير في ظل الإدارة الذاتية ومجلس سوريا الديمقراطية. كان له الأهمية والاستقرار والأمان في هذه الإرادة، والذي كان له الأهمية الكبرى التكريس على إبراز دور المرأة وجعل المرأة في الدرجات الأولى في المجتمع كبقية الدول المتحضرة في ظل الإدارة الذاتية. أصبحت المرأة رمزا للعطاء والتضحية، وارتكزت في الصفوف الأولى بساحات، وكان لها الدور الأساسي بساحات العز والكرامة والشرف، وكانت السباقة بكل ما تملكه فداء لتراب الأرض. أصبحت المرأة رمزا في ظل الأزمة في سوريا. ونحن الآن نعيش في لحمة وطنية توافقية لتحقيق ولادة مشروع سينبثق من الإدارة الذاتية، وهو مشروع الفيدرالية الذي سيحقق وسيحفظ لكل مواطن سوري حقه وشرعيته في الحياة لجميع المكونات والقوى السياسية، لنشكل جسم قوي لا يستضعف ولا يستهان به، من علم وحضارة وثقافة تعتز بها جميع الشعوب، والعيش المشترك وأخوة الشعوب. نحن نسعى لتحقيق النهج الديمقراطي، ونحن بدورنا كمكتب المرأة بالهيئة الوطنية العربية نبارك لكم هذا المشروع تحت بند وحدة سوريا والأراضي السورية، ونؤكد بأن مشروع الفيدرالية لسوريا المستقبل هو الحل الأمثل للشعوب تماسكا أرضا وشعبا، لأننا نحن أصحاب القرار. بدوري أشكر لازم أول شيء كان أشكر مجلس سوريا الديمقراطية، أشكر مجلس سوريا الديمقراطية على تحضير هذا الحوار وإتاحة الفرصة لجميع المكونات بتوصيل أصواتهم وتبادل الآراء والأفكار بكل رقي وبكل احترام. الرحمة والخلود لكل شهدائنا الأبرار، ولكل إنسان شارك في الدفاع عن هذا الوطن، والشفاء لجرحانا. وأهلا وسهلا فيكم. شكرا سيدة عبير. السيد طه خليل. بداية أنحني لذكرى جميع الشهداء الذين رووا تراب هذا الوطن، والذين بفضلهم وبفضل تضحياتهم نجلس ها هنا. وأحيي أيضا هؤلاء المرابطين في خنادق الشرف هذا اليوم، وهم يدافعون عن وجودنا وكرامتنا. أيها الأخوة والأخوات، إنما يميز هذا التجمع هو بعده عن ما يسمى بالضمانات الدولية. هناك من يتحدث أو من يريد ضمانات دولية، وأعتقد أن أحد الأسباب التي سوف تجعل من هذا المشروع ناجحا أنه بعيد عن الضمانات الدولية والتدخلات الدولية، لأن هذه الضمانات هي أساسا تدخلات. وأود هنا أن أذكر ببعض الأمور الصغيرة. قبل حدوث هذه الثورات كان زين العابدين بن علي في تونس قبل ساعات من بدء الثورة كان محبوبا وعزيزا عند الغرب وعند ممن نسميهم ضمانات دولية، ولكنه فجأة انقلب إلى دكتاتور. كذلك القذافي، كذلك حسني مبارك،
هو وعلاقته بأمريكا كانت واضحة جدا، وكان الأمريكان يعزونه ويحترمونه، وفجأة انقلب إلى دكتاتور، وأوباما قال له جو ناو جو، طردوا يعني. كذلك في سوريا كان الرئيس السوري وأردوغان يلعبان التنس قبل ساعات من بدء الثورة، وفجأة أيضا انقلب إلى دكتاتور. هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن دول الغرب أو ما ندعوه بالضمانات الدولية هم يريدون على رأي وعلى رأي أحد البرلمانيين الألمان الذين التقيتهم قال لي هل تعتقدون أنه فعلا نحن رح نسوي لكم ديمقراطية وكتير ما ننام الليل مشان نسوي لكم ديمقراطية؟ نحن نحتاج دول مستقرة ولا يهمنا من يحكمها، أكان ديكتاتورا أم ديمقراطيا. نحن نريد ونبحث علاقات ومصالح اقتصادية، إن شاء الله مين ما يحكم. لكننا نحن الآن حتى الآن وبهذه الذهنية التي نعتمد على الآخرين إنه والله نحن بدنا الغرب وبدنا دول وبدنا ضمانات وبدنا هذا لن يخلق شيئا، بالعكس هذه الذهنية هي التي أوصلت الحالة السورية إلى ما وصلنا إليه. موضوع الانقسام أو الخوف من الانفصال، الآن سوريا مقسمة، ولنفتح أعيننا وضمائرنا جيدا ونكون واقعيين. الآن هناك احتلال أيضا لسوريا، هناك دولة جرابلس الباب التي بناها أردوغان، هذه دولة احتلت أو دولته احتلت جزء من الأرض السورية، نحن لا نتحدث عنها. هناك دولة داعش، هناك دولة إدلب، هناك دولة درعا، وهناك ما تبقى من الدولة السورية أيضا. سوريا الآن مقسمة. إذا أردنا فعلا أن نتحدث ونكون واقعيين ونبتعد عن الشعارات وقصائد الحماس التعيسة، يجب أن نحترم بعض ونحترم خصوصيات بعض وثقافة بعض. الشعار الذي كان يطرح واحد واحد الشعب السوري واحد، هذا كان شعار أيضا ضحك على اللحى. الشعب السوري ليس واحدا، الشعب السوري متعدد القوميات والإثنيات والطوائف، لكن المطلوب هو احترام هذه التعددية. يجب على العربي أن يحترم الكردي وهو في أوج قوته، لا أن يكون ضعيفا ويحترم الكردي لأنه ضعيف، لا. وكذلك الكردي يجب أن يحترم العربي وهو في أوج قوته، والسرياني كذلك، والآشوري والتركماني وكل الطوائف. يجب أن لا ننطلق من موقف الضعف ونقول والله نحن أخوة، لا. عندما تكون قويا احترم خصوصيتي. شكرا أستاذ طه للمداخلة، انتهى الوقت المخصص. شكرا. السيد محمد باقي محمد. محمد باقي محمد، عضو اتحاد كتاب العرب، عضو اتحاد مثقفي غربي كردستان. لست أدري إذا كان الوقت سيسمح باختصار الأزمة السورية. نقول أن هذه الأزمة اليوم دخلت عامها السابع حثيثا، وأوافق الدكتور فريد سعدون والأستاذ حكم خليل بأنها أزمة مركبة، أزمة بنيوية عميقة جذورها ضاربة في التاريخ. كما تعلمون نجح النظام في وقت ما أن يدفع الحراك السلمي إلى التسلح ليبيح لنفسه قمع هذا الحراك، وفي لحظة أخرى نجح بأن مع قوى أخرى لها مصلحة في ذلك بأن يصبغ هذا الصراع بالطابع الطائفي. في النتائج كانت النتائج كارثية على المجتمع السوري. 70% من البنية السورية تأذت بشدة وتضررت. البلاد تشظت على أصابعنا كما أشار الزميل طه الخليل، وثلث الشعب السوري اليوم يعيش في دول الجوار، في حين أن نصفه ينزح في الداخل. لكن ثمة مستجدات تبدأ مع العام السابع، وبالتالي إذا أردنا أن نقف بهذه المستجدات سنجد ثمة ملامح حل يتسرب من تحتنا، بدءا من الربع الثاني من
العام السابع بدأت الأمور تستوي للنظام في دمشق، ومن ثم في حلب، ومن ثم في حمص، وحيدت درعا والبقية تأتي. هل هناك ملامح حل حقيقة على الطريق؟ أنا أعتقد أن نهاية العام السابع أو بداية العام الجديد ستحمل ملامح لهذا الحل. بهذا المعنى سأطلب من القوى الفاعلة السياسية، أحزابا وهيئات، والقوى المجتمعية والشخصيات الوطنية أن تكون حاضرة لهذه المسألة. سوريا والمنطقة عموما تحتاج إلى عقد اجتماعي جديد. على هذه القوى. نعم مستمعينا الأكارم، مستمعي بويار اف ام في كل مكان، لازلنا معكم في نقل حي ومباشر من منتجع البيلسان بعمودة لنقل وقائع ملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية الشمالية سوريا الذي رعاه مجلس سوريا الديمقراطية. مع الآن هنا في الاستديو بث المباشر السيد أكرم حسو عضو الهيئة السياسية لمجلس سوريا الديمقراطية. أهلا بك السيد أكرم. أهلا بكم مستمعين بويار اف ام. شكرا لك. لو نتحدث المشروع الفيدرالي هو ملف كبير بات حديثه الساعة في الإعلام الإقليمي وحتى الغربي. طيب لو نتحدث أو تتحدث لنا عن أهم النقاط المهمة في مشروعكم الفيدرالي. طبعا الفيدرالية باتت حاجة ضرورية وملحة لتماسك سوريا أرضا وشعبا. باتت هي المشروع المنقذ لسوريا بعد 7 سنوات من التشرذم والتشتت والتفتت. أن مجلس سوريا الديمقراطية بعد تبني المشروع الفيدرالية السورية أجمع كان بحاجة لعقد ملتقيات وفعاليات وندوات مع جميع الأطر السياسية، بغض النظر عن أفكارها، عن آرائها، بغض النظر عن مشاريعها، مع جميع الفعاليات الجماهيرية، مع جميع الفعاليات الاقتصادية والثقافية والاجتماعية والسياسية. وهذا الملتقى يهدف بالأساس للإغناء، للاستماع ولإغناء الأفكار المطروحة لتطوير مشروع فيدرالية سوريا بأجمع. هناك بعض من المكونات العربية تحدثوا عن معارضتهم لهذا المشروع وكونه جاء متأخرا ولم يطلعوا على البرنامج السياسي وأتوا هكذا اليوم ولم يكن هناك وقت لمناقشة المسودة. طبعا هنالك نحن هذا الملتقى هو ملتقى مجلس سوريا الديمقراطية للفيدرالية السورية. هنالك جهات من المعارضة السورية حتى من النظام يسعون إلى تشويش فكرة الفيدرالية لدى الأخ العربي، لدى الأخ السرياني. الفيدرالية، مفهوم الفيدرالية مجلس سوريا الديمقراطية هو مفهوم ومنهج لتطبيق القوانين الدستورية على جميع التراب السوري، ليس الغاية منها أسلوب حكم لمنطقة جغرافية معينة. وهذا هو خلط كبير بين تفسير الفيدرالية لدى الطرف الآخر. يعني هل يكون فيدرالية شمال سوريا بداية لتشكيل فيدراليات في باقي المناطق السورية؟ طبعا نوهنا بالمسودة العمل هناك أكثر من 27 فيدرالية بالعالم. فتح الله حسو عضو اللجنة بله گهداری می هجا و دلالش خواهی جی امبر دوام ورد وشانا زندیده و نهاجی میوانی ما منیر شیخی او جی اندامی یکیتیان روشنبیرین کرد لرجوهای کردستانی دمات خوش بمومسا. بله مامسا جوری کو راپورن خیانه دکن کو پارتیا تبدمی یانجی تبدمی بخوا رنگی اسور یانجی رونای اسور رستاندیش دولتین درو جبو به پروژه هنی بجیبینن گروت چوا به کد نرخینه. براستی دسپیکی ام سپاسیا وقت کن سروی بشتربونی براستی از بیجم یعنی گلی سوریا بگشتی و تایبت گلین کرد روجاوی کردستانی شوقا خوی کسک گلی خوی جبریارا گلی خواستندیه و جهیزین خوی لشکر استندیه جبوه که یا اسکار بیجم یا بهتر وینا گلی روجاوا بگشتی و یا باکوری سوریا تین زمان اف پروژه یا خطا سیبینه یا بهتر مجلس سوريا الديمقراطي دي بيش بركي سركشياوي وك هيزك سياسي تفدمي وبارتي امبيرالي كار جبوفي كي از بيجم اف شوقا كسك جالي خواج فينا جالي خواج هبونا بروجيه كارب بچارج بو بشروجا سوريا نگري داي هيز النافلتويني ام بيجن اريج هيز النافلتوي سندنه بخوا
هوناندنا في بروجي جاليه فكري دي جاليه راماني دي هستيه وي بشتي بريز اوجرا كاربيجي جبو في كي باشه كي هزنيش دربه بروجرام قريب كن بشتي تي الخو خدي دركافي الكدا خو خدي دركافي ويقول لك هيز ريز قرتنيش كدا تربغرن وبترببن على كار نبينا كو دولة دربه هجربيه كي نخصنا يانجي نا جافا كاريني بالجمو والهمبري ويبسكنا انجي وبغوتنا نقدم دماوي بروجي بخوا يعني هذه النافنتوية بيتر خدي باندورن دوسيا سوريا دي خواستن جي هر يك الجور خوا چار سريش برسا سوريا دينه اف خطا سيمين بخوا هالبجارتنا يعني هيزن لسر عردي بنيه بيتر نجري دايفان حسابون يعني ام باش زانن امريكا بهذا خو گشتي دانه كتبو جبو گهرتنك باش دريجي ما سوريا تشيكي روسيا جدر باس بو قد خصن هم ريجيمي وك يعني حليفه استراتيجي خور بباريزي وما ناخذ خاكا سوريا بباريزي هر دو بروجه هبن دسبيكيده بروجه كردا يا سيمين گرداي هيزا كردا بو بشي لسر عرضي ببرخدانا بشتي كوباني هات نشاندان بشتي وي او چارچويا يعني رياسي يمين هات درخستن جبو في كي يعني بو وكم بيجن امر واقع هات خصن جهاز النافنتي في هيزي جي ببينن باوريه ببينن جبركو هيزا هري خدي باندوري وچالاك الهمبري تروري جبو في كي انا وانجي گياشن باوريه بسوريا نما كاربي کو هرتن سوريا جبر بهذه اقليمي هر وسوريا بده برچا هر هيزك اقليمي فاضل گور خو بيوانات سوريا بشروج دارخه وك هيزك كارب آراميه چيكه وك پروژه كارب اليكار جبو بشروج سوريا يا قلت سوريا روجات نافيد گشتيده يعني پروژه سيستمك وك فيجن فدراليه ديمقراط يا هر بكاتي وهر اول برنگي آزاد خو بين نشاندان جبو في ام دبينن اريكرنا پروژه بویرنگی جبر کو هات خویا کرن پروژه بهتر هری ساغلمه یا هری بهتر برنگی سپور پروژه سوری او پیشروجا سوری خوندی جبو وی کی وی هم برجوندی خو استراتیجی به پاریزن و ببن الیکار به زکه بویرنگیر بلي شو وك هادي اركرنك ونشتنك هات الدار خصن وامبيجن كرسي هاتن برشكرن گوری هات بلافکرین خو چار کرسی و ای کردا هبجی چارده ای کردا چارده ای عربا و 16 ای سریانیان لگوری کو اف بیژن ریو بریوی پروژه پیرابون انجی پرچکرن تشاوا و هنی وی کید بینه یاد اهل بجارتنی دماورن نا براستي او وقت الجور بروجي تيغوتن 6% او برنگي كي آزاد قال هر سر صندوق ادنكي خب كاربينه بلي دناف او آزاد درن نجي خب كارتين ونري خو هالبجيرن بركي ابراهيمي عرب وسريان وشركس وارمنجي هبن گردای هزین مثلا عشیری جبن اجعالی کی دنده او کسی ببار ببینن جوی پروژه گبرنگی کی ديمقراط دنگی خالی نری خدرخن او کسانا او چلی سدی وک کوتا وک حساس بیدان جوان جبو تکس ببار نمینن دناوی کوتی دی 14 کردن 14 عربن 16 سوریان ارمنن برایم یزیدین جوانن افجيش چل دينه يوانا اي بلكي در بجارتنا بسر نكبن اف كوتاوي حقيقا بباريس جبو في كي اسباورم قد ديمقراطية توافقي الفيرنجي او تاني كارب ببرسل جبو كارب بالرنجية سوري نشان بدي افو سيفتا اخو شك ترنج چخواسي بچوك بجي قرق ببار نمين جبو تابلي جبو في كي اف چل و اف بارتنا انا اني زمان جبو وي بنجبو هالبجارتنا بكشتي بلي دمر نامي نكو بجي كرنا في بروجيا هاني وبهلكو ام ريفبري في بروجيا فيدرالي دهمو گنگشي درباري الوزيا سور دي اند جنگا سوري ده بجدار بن بچرنگي تدبينه كو اف بيجن برجي بجيكرنا في بيجن بروجيا فيدراليا باكوريا سوريا كو بجي هات و اريني بونسر و هات الدار خسر قالوا تدبينه في ريفبريا في بروجيا دويت همو گنگشي يانجي گفتگوين درباري الوزيا سوري ده يعني جيو خو بگرند في الوزيا ده يانجي گنگشاي ده يانجي بروجيا ويني بيشروجي ده يعني اسبه قالي باكوريا سوريا بگشتي هر حفت قلي بكتي تفعولا بريارا خوا بجيبينه هو قارب بيجي او سيستما وكاتي دفيري زكنامي دهاتي على كبن بيصير عردي بيكوري او يبي خديرولا كسب او خدي بخوا بشروجا سوري بخوا بنفسينه جبلكو جغرافيا كان بيجن بيتري سيسدي
هرما هري آرامي هري بيتر نتو هفدو قبول كرني أول هفدو قبول كرني هيزي سياسي هفدو قبول كرني يا هري بيتر كارب بالنمونات جبو بشروط السورية وهذا على لشكري يا بيت باريزيجي هات خويا كرد كهذا كأقاسي رنجينة أقاسي دلبرحمي نيزيكي أو كسين بيتر بمون دستك داعش بيتر بمون دستك ريجيمي جارد بدل فريق نزن وان حميز ذكي وان تخناف بروجا خويا هريك برنجي خويا افد كارب بالنمونية جي وقتوفك نواتك جي ارتشك سوري بيشروجير جبو فيه كيري افهيز وافقل قوائر داخل اريبك وناسبك او يبخوا بقالي سوريا يما يجي بباريكار ويكاربن بحفر بروجاك كشتيب كاربين انا افتي قلتين فدرالية باكوري سوريا قالي باكوري سوريا هين دانو سندين بايتخت نهاتي كرن بايتخت في بروجي اريبك باش بي ارينا كي غرق بروجي كجي بشكتير دست نشان بك غافا بي بروجي بي ناي واتيا كي ام كاربن بير ببنيك بلكي ليفر بريزغريك او عرضي خد بمينه ام جي اف هيزي هاتني في من هرمي بريفت من عرضي خد بمينه قلنا خواز بلكي بريزغريك يجي دركفت بشروجي ام بهيفيني يعني ريجيم وهيزم بير راديكال جي او جي بروجي سوريا مقاتبه والبرجوندي خويا وقل وقت طائفه جي مقاتبه او بحفر كاربن اللي كاركي بحفر بك بعقليتها كيفن يا اقصائي ام نبا ورم كم كاربن ام تتشابه دور بهون بلي الجوري انا كات حزرت بي ديال دقيقه قالوا تشاد نخينا حتى انا كا كفغوين تشبوي انا كا تشتي باشه دوی ملتقى ديك هنا كهيز هنا برنگی که آزاد خودی من زمان تفلی که باش نازکن گیجه دراوان مصدراوان عین عقلیتا آل سر رژیم بعث پرورده بویه باشه گاوا افکس دنگیویل ورهیه تيواتيا انه ام تحريمك ديمقراطيين يعني اف ازاديه راماني انا هي ام دبين المقدار لكن جبري في يعني الوزيا سوري قل شام هبايا سوري نتكت في روشا انا خراب قافات الرنجي كي قدار كي جنوكتي وتبريز قرتني زيكي ودبتي واتيا قلت كاري بنمونه انساني كيش بيشروجي انساني كي نوجن بلي نقول لك سباسيات كان مع منير شيخي اندامي يكيتيا روشن بين من روجافا قال لك سباسيات كان مع حوارات لكن من الأهم أن تكون لدينا روح السماع والتفكير على النقاط التي نختلف بها وليس أن نعمق من التناقضات الموجودة فهذه خصوصية مهمة علينا كسوريين نحن جميعا أن نسعى إلى إزالة الخلافات والتناقضات في النقاط الأساسية والتي نقول بأننا هنا نناقش مستقبل سوريا فنحن نحمل النظام ما آلت إليه سوريا الآن هذا لا يعني بأننا ننكر دور المعارضة والإرهاب الذي أصبح مداخلا في الوضع السوري وارتكب المجازر بحق المدنيين وتسبب بهجرة مئات الآلاف حتى الملايين من الشعب السوري حتى يمكننا القول ببساطة بأنه أصبح الآن نصف الشعب السوري في الخارج هذا وضع مأساوي ويتطلب منا جميعا أن ندرسه بعمق علينا أن ندرس ونحس ونشعر بآلام السوريين بأكملهم يهمنا الشعب السوري في اللاذقية والساحل كما يهمنا السوريون كيف يعيشون في حمص وحماة ودمشق ودرعا وإدلب وكل المناطق السورية الأخرى نحن مشروعنا ليس مشروع مناطقي فقط ولا نفكر بما سنبنيه في الشمال السوري فقط لكن يهمنا جدا أن نرسم لسوريا المستقبل بأكملها ونحن لا نقول بأن ما نطرحه الآن سيتم فرضه على السوريين بالإجبار لكننا فتحنا هذا الحوار للنقاش طرحنا مشروع والذي يعارض المشروع فليأتي بمشروعه الأساسي الذي يفكر به والملف الذي يمتلكه بما يخص الحل في الأزمة السورية هل النظام لديه حل؟
هل المعارضة تمتلك حل؟ إن كانوا يملكون الحل أعتقد بأن الأزمة ما كانت تتعمق إلى هذه الدرجة. لكن ما يدور من الصراع هو صراع على السلطة. مع الأسف أذكر هذا، هو صراع على السلطة. ولو أن النظام أبدى قليلا من المرونة في عام 2011 وما بعدها 2012، وعندما قام بتغيير الدستور وقدم بعض الإصلاحات في الدستور، ولو أنه طبق تلك الإصلاحات على أرض الواقع، أقول أيضا لما آلت إليه سوريا في هذا الوضع. لكنه أظهر للجميع بأنه أحدث تغيير في الدستور السوري، استعاد الجنسية السورية للكرد، والتي قال بأنه منح الكرد الأجانب جنسيتهم، إلى جانب بأنه غيروا قانون الأحزاب لكنه لم يطبق هذا القانون. وأذكر بأننا نحن من كنا الأولين للبدء بطرح مشروع تأسيس حزب سوري بالكامل، ليس حزبا كرديا، إنما طرحنا مشروع تأسيس حزب ديمقراطي يقود لعملية التغيير الديمقراطي في سوريا بأكملها، لكنهم لم يعطوا ولم يوافقوا على الترخيص الذي طلبناه من النظام. هذا إلى جانب بأنه استمر على التزمت في أفكاره القديمة، ولا زال يصر على المشروع القديم والمركزية، وهو يرسل بعض الرسائل بين الحين والآخر ليقول لأهالي الجزيرة وأهالي منبج وأهالي الرقة وأهالي عفرين وأهالي كوباني، ليقول بأن نحن من سلمنا هذه المناطق لهذه القوى وسنستردها في الفترة القريبة. أصبح له 5 أعوام وهو يقول سنسترد هذه المناطق. هل من المعقول بعد رؤية هذا الواقع السوري المقسم، والجميع يعلم بأن عناصر النظام غير قادر أن يصل إلى الجزيرة لولا الخط الجوي الموجود، هو غير قادر على الوصول. لماذا؟ لأن الطرقات مقطوعة والأراضي والجغرافيا مقسمة، والذي لا يريد رؤية هذا الواقع هذا يعني بأنه لا يدرس الحقيقة الموجودة بشكل صحيح، لا يقرأها ويقرأها بشكل مغلوط، ويقنع نفسه بأنه حقيقة سيكون قادرا على الرجوع إلى هذه المناطق بدون أن يحدث تغييرا في دستوره وفي ذهنيته. نحن حاولنا الحوار مع النظام بشكل دائم، طلبنا بالحوار، ذكر بعض الزملاء لماذا لا نتحاور مع النظام. ظهر على الإعلام عدة مرات اللقاءات التي حدثت في حميميم، لكن مع الأسف النظام السوري فقط يريد أن يحد ويحصر الموضوع بمسألة حل القضية الكردية فقط. لو أننا كنا نفكر بحل القضية الكردية فقط لتصالحنا مع النظام وحصلنا على كامل حقوقنا، لكن لأننا نعتقد وعلى قناعة بأن القضية هي ليست قضية أكراد فقط، إنما هي قضية سورية بالكامل، هي قضية حرمان الشعب السوري من حقوق المواطنة، وهذا ما يتطلب حله. لكن النظام ليس جاهزا الآن لا للحوار ولا لحل القضية، ومع ذلك نقول نحن جاهزين للحوار، مع ذلك نقول نحن مستعدين للنقاش حول أعقد المسائل الموجودة، فليتفضلوا للحوار. إلى جانب مسألة الانتماء للوطن السوري، نعم نحن سوريون ونحن أمة، لكن هل هذا يعني جمع السوريين جميعا تحت ظل هوية سورية فقط؟ إذا أنا لم أنتمي بطواعية لهذا الوطن وأشعر
بأن كرامتي محفوظة وأن حريتي أحققتها، فكيف لي أن أقول أنا أنتمي للوطن السوري والسلطة والصلاحيات مصادرة من قبل فئة معينة وتحد من حريتي وتحرمني من ثقافتي؟ أنا ككردية أشعر بذلك، وأعتقد القوميات الأخرى أيضا تشعر بذلك. إذن يوجد أزمة بنيوية يتطلب منا وضع اليد عليها ومناقشتها، وليس التغطية عليها. التغطية على القضايا والمشاكل الموجودة وتمريرها من خلال مشاريع إصلاحية فقط حقيقة سيؤزم الوضع. وهذا الواقع السوري المقسم إن لم نبحث عن حل جذري له سأقول بأنه تنتظرنا مع الأسف مجازر. ما حدث حتى الآن هي حرب طائفية، كيف يمكننا أن ننكر هذا؟ ما حدث حتى الآن محاولات خلق وإشعال فتيل حرب وقتال بين كردي وعربي. الحكومة التركية عملت على هذا كثيرا، والمعارضة الائتلافية أيضا عملت على هذا، لكن بفضل طرحنا لمشروع الأمة الديمقراطية أغلقنا الباب أمام كل هذه الصراعات، أغلقنا الباب أمام نزيف دم سوري على يد أخيه السوري. لكن الإصرار على النظام المركزي إن تم فرضه مرة أخرى هذا يعني أن العلوي سيستمر بقتل السني، والسني سيستمر بقتل العلوي وارتكاب المجازر. فما نراه في العراق حقيقة واقعة، وعلينا أخذ الدروس منه. وإذا استمر بفرض النظام المركزي هذا يعني إن لم تحدث المجازر سوريا ستتقسم. علينا أن نحس بهذا الخطر ونشعر به من الأعماق. نحن فقط من يدافع عن وحدة الأراضي السورية حقيقة، ونحن من يحميها من التقسيم. وجود القوات التركية بجيشه ودباباته في جرابلس وإدلب وألباب وإعزاز، كل هذا لا نسميه تقسيما. تركيا قسمت سوريا، لكن مع الأسف السوريين لا يرون هذا الواقع. مجيء المجموعات الأخرى من الشيعة وغيرها بأسلحتهم ودباباتهم إلى هذه الأراضي، التغيير الديمغرافي الذي حدث في هذه المناطق، ماذا نسميه؟ ألا نسميه تقسيما؟ أم أنه مشروع مصالحة بين النظام والمجموعات المسلحة؟ هذا هو المشروع الوطني الذي يتحدث عنه النظام وتتحدث عنه المعارضة الائتلافية. فلنقارن قليلا ما بين حدث في هذه المناطق وما حدث في حماة وحمص والشام واللاذقية ودرعا وإدلب وإعزاز. فلنقارن قليلا ولنضع يدنا على وجداننا ولنحكم بواقعية وموضوعية. ونحن لن نفرض الفيدرالية، لكن نحن أصحاب هذا المشروع وسندافع عنه في المحافل الدولية وبين السوريين أيضا، وسنحاور السوريين. نحن كسوريين سنتحاور حول موضوع الفيدرالية. بمشروع الفيدرالية فقط يمكننا الحفاظ على وحدة الأراضي السورية فقط. لماذا؟ لأن الفيدرالية تحافظ على النظام المركز إلى جانب إعطاء الصلاحيات للأطراف. هذا هو نظام الفيدرالية، والمركز والأطراف ستكون على تواصل وعلاقة حسب قانون مكتوب في الدستور. وغير ذلك سوريا مقسمة، وستفرض القوى الدولية هذا الواقع الذي قسم سوريا علينا إن أردنا أم لم نرد. فنحن من يحاول إيصال المناطق السورية ببعضها. أنا من عفرين، لكن
لست قادرة على الذهاب إلى مدينتي. لماذا؟ لا يوجد طريق يوصلني إلى هناك، ولا أهالي درعا قادرون أن يأتوا إلى الدير الزور، وأهالي إدلب أيضا. علينا أن نرى هذا الواقع ونحكم، ومن ثم نقرر إن كنا نريد الفيدرالية أم نريد أن نرجع النظام القديم المركزي الذي سيأتي معه بالمجازر أو حالة التقسيم. وشكرا. سنتابع بعد استراحة الغداء الساعة 3. مستمعينا الأكارم، كل زلنا معكم في تغطية مباشرة، بث حي ومباشر من منتجع بيلسان بمدينة عمودة بمجريات ملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية الشمال سوريا. قبل قليل كنا نستمع إلى إلهام أحمد الرئيس المشترك لمجلس سوريا الديمقراطية وعضو إدارة الملتقى. الآن بدأت الاستراحة الغداء، ومن ثم بعدها نعود ونكمل ما تبقى من مجريات الملتقى. مضطهدة لمكونات وشعوب عديدة وبالأخص الشعب الكردي، فمن باب قطع الطريق أمام أي حلول يكمن في طياتها تحقيق الحقوق القومية المشروعة لهذه الشعوب والمكونات عامة والشعب الكردي خاصة، ناسين أن تمتع أي شعب بحقوقه الإنسانية والديمقراطية والقومية حق طبيعي ومشروع أقرته سائر المواثيق والشرائع الدولية وحتى السماوية. إن لم تكن الأمور كذلك، فما الدافع لقبولها بفيدرالية السودان ورفضها لتجربة فيدرالية شمال سوريا التي قد تنقذ بلدا برمته من الدمار؟ ثم أن الفيدرالية أثبتت نجاحها ومدى قدرتها على لملمة الأجزاء في جسد واحد مع الحفاظ على خصوصية كل جزء، والتجارب الفيدرالية في المشهد السياسي الدولي تثبت رقي هذا الطرح. وعليه وباعتبار أن الدول المحيطة بسوريا دول متعددة التركيب قوميا ودينيا وثقافيا، ومن حيث أنها لم تفلح في كبح طموحات تلك المكونات في نيلها لحقوقها المشروعة رغم كل فصول الظلم والتجاهل والإنكار والإجراءات العنصرية والتعسفية، فالأجدر بها الآن البحث عن طروحات وحلول ناجعة لمسألة التعددية في البلد الواحد. ولعل التجارب الدولية كالولايات المتحدة وألمانيا وسويسرا وحتى العربية كالإمارات العربية المتحدة كما ذكرنا سابقا أثبتت مدى كفاءتها في جمع المكونات القومية والمناطقية والثقافية والدينية في كيان واحد. مستمعينا الأكارم، أنتم تستمعون الآن إلى كلمة السيد نصر الدين إبراهيم، سكرتير الحزب الديمقراطي الكردي في سوريا البارتي وعضو إدارة ملتقى التشاوري في منتجع بيلسان بمدينة عمودة. بعد التجارب الفيدرالية المتعثرة في بعض الدول والتي ربما يستند البعض على فشلها في رفض الفيدرالية، ناجمة بالأساس من تنصل حكومات هذه الدول من إقرار حقوق مكوناتها دستوريا. فما أن تستقر الأوضاع في بلد حديث العهد بالفيدرالية وتستعيد بعض القوى غير المؤمنة أصلا بالتعايش المشترك والسلم الأهلي والمرتبطة بأجندات إقليمية طائفية أو قومية، حتى تبدأ بخلق أزمات مخالفة للدستور. إن الدول الإقليمية تخشى من مجيء نظام ديمقراطي تعددي فيدرالي يحقق المساواة والعدل بين كافة مكونات سوريا وشعوبها، ولهذا تعطي لنفسها الحق بالتدخل بالشأن السوري والتحكم بإرادة وقرار كل الأطراف
سواء كانت المعارضة أو النظام، وتلعب هي ورقتها في الساحة السورية بحجة حفظ الأمن القومي لبلادها. تقف ضد أي مشروع حل جذري، ومنها المشروع الفيدرالي الديمقراطي. وشكرا. السيدات السادة الحضور، نفتح الآن المجال للمداخلات والحوار ضمن محور الفيدرالية وآراءكم حول إيجابيات الفيدرالية وسلبياتها. نرجو الالتزام بالوقت، كما قلنا لكل مداخلة 5 دقائق. السيدة لورين صبري. مستمعينا الأكارم، الآن بدأ باب الآراء حول المحور الثاني وهو مطلب الفيدرالية مع السيدة لورين صبري. نستذكر مرتكزات كثيرة، ربما أولها العدالة والديمقراطية والشعور بكرامة الإنسان التي تحفظ عيشه الهانئ وتبعده عن الظلمات، وتكرس مبدأ بناء المجتمع بتزويده بالقيم المجتمعية الداعية إلى احترام الإنسانية جمعاء. في الفيدرالية الكرامة التي تحافظ وتحتفظ بكل معاني الإنسانية هي الفيدرالية التي يجلس فيها الإنسان في هذا الملتقى من أجل أن يبحث عن حل ناجع للأزمة السورية. فكل من يرفض الفيدرالية هو نموذج بعيد عن الإنسانية، لأن طالما أنها تختزل في مكنونها العدالة وحرية الإنسان والديمقراطية واحترام الشهداء ودمائهم وتضحياتهم الجسام، فهذا يعني أن الفيدرالية هو الحل الأمثل وهو الحل الأنسب، وبالأخص إن كانت كرامة المرأة هي التي تكون المحك. يعني في الفيدرالية كرامة المرأة هي الأساس، ولا بد من البحث عن جميع القيم الاجتماعية المجتمعية التي تدعو إلى رسم معالم سوريا المستقبل بوجود حرية المرأة. فالمرأة التي أصبحت الآن في مجلس الرقة ومجلس منبج وفي جميع المدن التي تحررت بفضل قوات سوريا الديمقراطية، فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على تهيئة الأرضية وتهيئة المناخ الملائم لتنفيذ هذا النظام الاتحادي البعيد عن المركزية، البعيد عن التسلطية، التي تختزل في مجملها جميع قيم الإنسانية. المجتمع البناء لا يمكن أن يكون بناء ما لم تكن هناك نوايا طيبة وهناك تضحيات جسام يقدمها الإنسان في المنطقة التي يعيش فيها. كل من يرفض الفيدرالية نموذج ممسوخ مشوه بعيد عن الإنسانية، لا يدرك قيمة الديمقراطية ولا قيمة الحرية. فكل المحافل الدولية التي كانت تناقش فيها حل الأزمة السورية كانت بعيدة عن المشروعية، لأنها لم تأتي على ذكر الفيدرالية ولو بكلمة واحدة. الكل هنا من يرغب في الفيدرالية فهو إنسان سليم وسوي صحيا، ومن لا يرغب فيها عليه أن يمعن النظر في النظام الداخلي فيها وفي الوثيقة السياسية التي كتبت فيها ليدرك تماما المعاني الإنسانية النبيلة والقيم المجتمعية التي يعتمد عليها العقد الاجتماعي. وشكرا. شكرا سيدة لورين. السيد محمد شكري عثمان. مستمعينا الآن نستمع إلى مداخلة للسيد محمد شكري عثمان.
بداية ننحني إجلالا وإكبارا لشهدائنا شهداء الأمة الديمقراطية. أيتها الأخوات أيها الأخوة، الأزمة في سوريا مضى عليها 7 سنوات من خلال الرؤية الشاملة لهذه الأزمة. السبب الأساسي هو الدولة القومية، والتي كانت تتركز في أخذ جميع الصلاحيات ووصفها ككل هذه الأزمة في أيدي معينة وجهة معينة. لذلك لتشخيص الأزمة يتركز فرض الحل أو المشروع لهذه الأزمة، والمشروع الفيدرالي هو الحل الأمثل في سوريا، كونه يضم جميع الطوائف التي قامت بتنظيم نفسها في المنطقة، والتي ضحت بالغالي والرخيص وتبنت الإدارة الذاتية بإمكاناتها المحلية، والتي بناها الشعب من كرد وعرب وآشور وسريان، وذلك بثقافة الأمة الديمقراطية. ونحن من يحافظ على وحدة الأراضي السورية، والدليل على ذلك شهداؤنا في منطقة الرقة والطبقة وغيرها وكل المناطق السورية. الحل سيكون بالداخل وعلى الأرض السورية وليس في الخارج. كل من في الخارج ليس له علاقة بهذه الدولة. فمن الضروري أن نوحد جهود بعضنا البعض ونناقش على الحل لمستقبل سوريا، ونقول نعم لمجلس سوريا الديمقراطي على مشروع الفيدرالية الديمقراطية. عاشت سوريا فيدرالية ديمقراطية، عاشت أخوة الشعوب، الرحمة والخلود لشهدائنا الأبرار والشفاء العاجل للجرحى. وشكرا. شكرا سيد محمد شكري. السيد سولفيج الملا. مستمعينا، كنا مع مداخلة من السيد محمود شكري عثمان، والآن مع سولفيج الملا. شكرا لمجلس سوريا الديمقراطية. لقد تعودنا على الرؤى النافرة لوجودنا الإنساني، وهذه الرؤى لم تعد تثير فينا سوى الشفقة على أصحابها من جهة إنسانيتهم الضائعة أو لجهة رؤاهم الضحلة وازدواجية معايير. فمجرد القراءة المغايرة يخرج من يخرج عن منتظره يفقد أعصابه، ويستندون إلى مرجعية فريدة في امتلاك الحق والصحة، وبالتالي في عن المتميز قدرته على تلمس طريق الصواب. إنه تعامل عقادي مع الآخر، ورؤية لا تقل هشاشة أن أي رؤية استبدادية وصائية أخرى. إنه تعامل أسطوري مع الآخر من شدة ارتباطه بمعتقده. إنه ترابط الوثيق بين المعتقد العروبي المقدس اللاهوتي وبين الطرح المبطن بلا شعور، وخاصة أنهم يعطون الحق لأنفسهم بالشعور القومي ليمنع هذا الشعور عن الآخر. والأنكى من ذلك أنه يطلب منا نحن الكرد التخلي عن ذاكرتنا القومية وعن إحساسنا القومي وعن شعورنا الإنساني حتى ندخل الجنة، بمعنى إدانتنا للفيدرالية مفتاح براءتنا، لأننا مدانون لسكوتنا وفق المعادلة. هل يعقل أن يكون طاغية بغداد أكثر فهما للمسألة القومية من أي داعية المجتمع المدني؟ فمطالبنا عبثية لمجرد أنها لم توافق المزاج العروبي العكر، إنه منطق الوصاية والاستبداد القومي. إنها ديمقراطية عرجاء ومجتمع مدني مائل، ورؤية بعين واحدة، رؤية فاقعة وباهتة. فالقوميات المضطهدة هي التي تقرر مصيرها. هذا ما تقرره كل العهود والمواثيق الدولية، لأن القومية الأصغر هي التي تختار نمط وشكل التعايش مع القومية الأكبر وليس العكس. فلماذا في الحالة الكردية يبدأ العروبيين قانونا إلهيا غير قابل للتطبيق؟ فنحن لسنا بحاجة إلى صدقات، وإنما بحاجة إلى توافق وتشارك في وطن واحد. ومفهوم الحق والصدقة يجعل من الادعاء بالديمقراطية ادعاء في صامي الهوية والمنحى. فمجرد تغني بحق الشعب الكردي في الوجود وربط هذا الحق بموافقة الأغلبية ينفي مصداقية الطرح ويمليه إلى مواربات وخطط مغرقة في التضليل والرياء. فأي مطالب كردية حتى تكتسب شرعيتها يجب أن تمنحها القومية الأكبر وترضى بها العقلية العروبية، وبالتالي أي طرح ليس مشروعا إلا بمقدار ما تقرره الجهة المانحة. في هذه الحالة لا يسمى هذا بمطلب وإنما بمنحى
أو وهبة في وقت لسنا بحاجة لصداقات وإنما بحاجة للتوافق والتشارك في وطن واحد. الوحدة بالمفهوم العلمي هي نتاج عقد اجتماعي توافقي، والفيدرالية أحد مفاصل العقد الاجتماعي القائم على الوفاق، وبالتالي عامل أساسي في تحقيق الوحدة. وعندما نقول موحدة فهذا يعني أننا تتألف من عدة من القوميات، وإلا ما معنى الوحدة؟ والوحدة مع دول مع من؟ فالدول ذات الرداء الحديدي والقهر القومي ليست دولة موحدة، وحتى إن كانت لها علم وسياسة خارجية واحدة، لأن الوحدة أساسا شعبية تشاركية تشابكية مؤسسية على عقد وطني يضمن حرية وحق كل طرف مكون العقد الاجتماعي في اختيار شكل ونمط التعامل مع الطرف الآخر. وهذا سر قوة دولة الاتحاد الاختياري، واعتبار دولة الفيدرالية دولة ممزقة يحيل الطرح النقيض بأن دولة اللون الواحد هي دولة الوحدة. فإنكار حق شكرا سيد سلفيج، شكرا للمداخلة. شكرا. السيد عبد القادر وتي. تحياتي لكم جميعا، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح في هذا المؤتمر. اخوتي الكرام، اخواتي العزيزات، كل مشروع عندما يطرح علينا توفير العناصر الأساسية لهذا المشروع. بالنسبة للمشروع الفيدرالي عناصرها الديمقراطية وترسيخها والتوافق بين جميع مكونات المنطقة. أستغرب أن بعض الأخوة يتحسسون من كلمة الفيدرالية وكأنها انفصال وخراب الدنيا. أخوتي الأعزاء، الفيدرالية عامل توحيد وليس عامل تقسيم لجميع مكونات المنطقة. لننظر جميعا إلى الدول المتقدمة أوروبيا وحتى بعض الدول العربية، نرى الفرق بين الدول الشمولية والدول الفيدرالية. الدول الفيدرالية متقدمة ومتطورة، والدول الشمولية ذات مشاكل وذات دكتاتوريات وما إلى آخره. فأتمنى من الجميع الانفتاح بشكل عقلاني وبتفكير عميق بأن الفيدرالية لمصلحة جميع مكونات المنطقة. جميعنا أصحاب قرار، جميعنا أصحاب حقوق، جميعنا ليس لدينا أي أجندة خارجية، وأنا متأكد من ذلك إن شاء الله. فعلينا جميعا العمل معا يدا واحدة. كما ذكر بعض الأخوة، الوضع السوري أصبح وضعا مستحيل اللامركزية، المركزية تبقى كما كانت، وهذا شيء مستبعد كليا. فعلينا التفكير جديا بالموضوع. الفيدرالية ليست تقسيمية وليست انفصالية، وإنما هي تضم جميع مكونات وتضمن حقوق جميع المكونات. ونتمنى لكم التوفيق وشكرا. شكرا سيد عبد القادر. السيد جوزيف لحدو. بداية أشكر الجميع على المداخلات وعلى هذا اللقاء الذي سمح لنا نحن الذين نمثل جزء من الشعب السوري لننظر إلى أوضاعنا وأزمتنا ومآسينا التي نعيشها بعد هذه الأزمة الدامية والمدمرة. لن نرجع إليها لأن زملائنا في المحور الأول تجاوزوا، بدل أن يحكوا عن الأزمة تكلموا عن الفيدرالية سريعا. الآن سنتكلم عن أسباب
الوصول إلى فكرة الفيدرالية، ولماذا الفيدرالية أو لماذا ليس الفيدرالية. يعني هذا هو المحور الآن. نسأل أسئلة، ومن خلال أسئلة يمكن أن نصل إلى أجوبة. كيف سنصل لنعيش في دولة من أجل الجميع ونصل إلى نظام يكفل حقوق الجميع، الحقوق القومية والسياسية والثقافية والاقتصادية والمواطنة الحرة وتكافؤ الفرص للجميع؟ كيف سنعيد اللحمة ونضمن الحياة المشتركة الاتحادية المؤدية إلى شعب واحد؟ مستمعينا الأكارم، مستمعي بيار اف ام وكل مشاهدي ملتقى عبر صفحة بيار بريس /عربي على صفحة الفيسبوك، لازلنا معكم في نقل ملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية الشمال السورية برعاية مجلس سوريا الديمقراطية في منتجع البيلسان بمدينة عمودة. معي الآن هنا في الاستديو بث المباشر القيادي في حركة المجتمع الديمقراطي السيد عبد السلام أحمد. سيد عبد السلام، مرحبا بك. مرحبا بكم ولمستمعي قناتكم. نعم. سيد عبد السلام، بعد أيام سينعقد مؤتمر جنيف، وتم السيد ستيفان دي مستورة دعا هيئة تفاوض ومنصتي القاهرة وموسكو. أين حركة المجتمع الديمقراطي من تلك المفاوضات؟ حقيقة السيد دي مستورة كان قد صرح بوجوب حضور وفد كردي مباحثات جنيف، كون الكرد يشكلون اليوم طرفا أساس في المعادلة السورية، ويسيطر قوات سوريا الديمقراطية التي يشكل الكرد جزء أساسي وفاعل فيها على أكثر من ثلث المساحة السورية. لكن يبدو أن الفيتو التركي لا زال يفعل فعله، لكن نحن نقول بأن المؤتمرات التي تعقد، المباحثات التي تعقد سواء كانت تحت مسمى جنيف أو الأستانا، لن تأخذ طريقها للنجاح دون حضور الكرد. نحن نجد بأن المباحثات لا زالت تدور في حلقة مفرغة ولن تأتي بنتيجة. هل يا ترى سيتراجع دي مستور أو سيطيل أمد جنيف لحتى يتم هناك مخرج لدعوة الكرد؟ الموضوع حقيقة أيضا مرتبط بهل النظام فعلا في وارد أن يحضر جنيف ويقدم تنازلات. النظام أيضا يجد في جنيف وفي استانا ساحة لكي يستطيع فيها أن يمدد من أمد الحل، والنظام ليس جادا في هذا الوارد، ونحن نعتقد بأن جنيف لن يجلب الحل. وما تشاهدون اليوم أنتم هنا ملتقى الذي دعا إليه مجلس سوريا الديمقراطية، نجد بأن الحل سينبع من سوريا ومن الأرض السورية. نعم، البعض يقول أو تقارير التسريبات تقول إن لم نكن حركة المجتمع الديمقراطي قد حصلت على الضوء الأخضر من الغرب لما تجرأت على إطلاق مثل هذا المشروع. كيف ترد؟ يعني الموضوع حقيقة غير مرتبط بضوء أخضر أو إشارات من هذا الجانب أو ذاك. نحن كحركة مجتمع الديمقراطي ومنذ بداية الأزمة خطينا طريقا ثالثا، وثبت نجاعتهم خلال مجريات الأحداث. في كل محفل يعقد هنا نسمع هذه الأقاويل بأن هناك أطراف خارجية تقوم بدعم هذا المشروع. لا، المشروع هو نابع من إرادة مكونات المنطقة، كيانات السياسية التي تمثل الكرد، العرب، السوريان، الآشور. طيب، لو ننتقل إلى موضوع آخر، وبالتحديد تصريحات السيد مسعود بارزاني رئيس إقليم كردستان العراق قبل أيام، عندما قال بأن كردستان لن تكون دولة قومية وسيتغير العلم والنشيد الكرديين. كيف تابعتم هذه التصريحات؟ يعني هذا تطور إيجابي وموقف نجده في الطريق الصحيح. حقيقة نحن لن نعيد تجارب الدول القومية التي أوصلت البلاد إلى ما وصلت إليه. نحن شهود على ما وصل إليه العراق، وأيضا النظام السوري الذي احتمى بالقومية العربية وكان يسعى إلى صهر القوميات الأخرى في بوتقة الأمة العربية تحت شعارات أمة عربية
واحدة. نحن لن نعيد تجارب هذه الأقوام، والشعب الكردي شعب منفتح. هناك على أرض كردستان تعيش أقوام وشعوب وملل، علينا الاعتراف بهذا التنوع، وهذا التنوع سيكون عامل قوة لكردستان. فلذلك نجد بين الموقف الذي اتخذه السيد مسعود البرزاني، تصريحات اللي أدلى بها في هذا الشأن تسير في الاتجاه الصحيح. طيب سيد أحمد، سؤال أخير، ألا ترى موضوع التصريحات السيد برزاني وتخليه عن الدولة القومية الكردية يشبه نوعا ما تطرحه حركة المجتمع الديمقراطي في مشاريع أخوة الشعوب والأمة الديمقراطية والتعددية؟ نعم، يأتي في هذا الإطار. نحن اليوم لسنا ولا نستطيع أن نضع حدودا فاصلة بين الكرد والعرب والسوريان والآشور. على هذه الأرض عاشت أقوام وشعوب، وثبت من خلال تجارب الشعوب الأخرى بأن إقامة الكيانات القومية ليس هو الحل. نلاحظ نحن أوروبا في الحرب العالمية الثانية قدموا ملايين الضحايا لرسم الحدود. الآن أزال الحدود بين الأقوام. نجد أوروبا أيضا تخلت عن موضوع الشعارات القومية. طيب سيد أحمد، بالنسبة للتصريحات الأخيرة نبقى في ذات السياق، هل تعتبر موضوع تصريحات السيد برزاني وتخليه عن الدولة الكردية والنشيد والعالم إلى ما هنالك الورقة الأخيرة التي استخدمها البرزاني في ظل الضغوط عليه للتخلي عن الاستفتاء؟ يعني الموضوع لا أتصور ليس موضوع أن نتخلي عن الدولة القومية أو ما شابه، لكن إعادة ربما هي تطمينات لباقي المكونات، ومن حق هذه المكونات أيضا. نحن لن نعيد تجربة النظام العراقي، ونظن نعيد تجربة النظام البعثي في هذه المنطقة، حتى النظام الأردوغاني التركي الذي يعتكز على القومية التركية ويجد بأن التركي هو سعيد بمن يقول بأنه تركي ويفضل القومية التركية على القوميات الأخرى. يجب أن نبني نظام تتعايش في ظله جميع المكونات وتكون على قدم المساواة متساوية في الحقوق والواجبات. هذه الأوطان تتسع لجميع الألوان، وهذه الألوان هي ألوان جميلة تمثل حضارة الشرق الأوسط. نعم، السيد عبد السلام أحمد القيادي في حركة المجتمع الديمقراطي، شكرا لك. شكرا لكم مستمعينا الأكارم ومشاهدينا عبر صفحة الفيسبوك بويار بريس /عربي. سنعود إلى ملتقى التشاوري ونتابع باقي المداخلات. تحياتي لجميع الأخوة الحاضرين، ونشكر الداعين لهذا الملتقى لإتاحة الفرصة لنا للتحدث والاستماع إلى العديد من الآراء. الحقيقة الأزمة السورية تجاوزنا كثيرا الحديث عنها، إذ إنها أشبعت بحثا خلال السنوات السبع كل من منظوره الخاص، ولا نستطيع أن نعمم أي رأي على الآراء الأخرى. في محور الفيدرالية ما لاحظته في هذا الملتقى خطابا لم يختلف كثيرا عما هنا نرى خطابا يوحي بأننا الأفضل، كما كان سابقا من يوحي لنا بأنه الأفضل. هنا نرى خطابا يقول نحن نمثل الكل، كما كنا نسمع سابقا في منتديات أخرى نحن نمثل الكل. إن سوريا لا تحتمل أن يمثلها واحدا أو جانب أحادي، سواء كان ائتلافا سياسيا أو تحالفات سياسية. إن السوق لخطاب الأفضلية هو أمر يحتمل العديد من الأوجه التي تأخذنا إلى السياق الدكتاتوري. بعض المداخلات، وأذكر مداخلة الأخت هنا، للأسف، وأقول أيضا للأسف وأكرر للأسف، ساقت فكرة من ليس معنا فهو مسخ، وهذا كلام لن نقبله من أحد.
إذا كنا لنا رأي من الفيدرالية سواء من أي جانب كانت، فإن من يعتبر من هو خارج الفيدرالية مسخ هو يكون مسخا أصلا، هو أصلا مسخ لأنه يرى الدنيا بعين واحدة. نفس الأخت المتداخلة رأت إن الفيدرالية تحقق كرامة المرأة، وكأن الأنظمة الأخرى لا تحقق كرامة المرأة، وكأن كرامة المرأة هي الفيدرالية والفيدرالية هي كرامة المرأة. لا أعرف من أين جاء الخلط في هذه المفاهيم وعلى أي أساس بنيت هذه المفاهيم. بالنسبة للنظام المركزي والنظام الفيدرالي هي أنظمة سياسية. السوق بأن النظم المركزية حصرا هي نظم دكتاتورية هو أمر بعيد عن الواقع. فالكثير إذا كان هذا المنتدى قد ساق لنا بعض الأمثلة التي لا تتجاوز أصابع اليد الواحدة، فالعالم هناك مئات الدول تطبق نظام المركزية وأيضا فيها حقوق لمكوناتها وشعوبها ولا تهضم حقوق مكوناتها. فليست الفيدرالية هي النظام الوحيد الذي يحمي حقوق المواطنة. إننا نقول إننا لنحيي كرامة المواطن هو دولة القانون. عندما نبني دولة فيها القانون ويكون الجميع تحت سقف القانون نكون قد بنينا دولة مواطنة ودولة كرامة لكل المواطنين. لا ينفع أن نسمي تسميات سواء كانت فيدرالية أو مركزية دون أن يكون القانون أساسا ومرتكزا لنا في بناء النظم والدول التي نسعى إليها. شكرا أستاذ موسى. شكرا. السيد إيشوع كوري. مساء الخير. يعني لماذا نقول الفيدرالية؟ لابد من أنه ندخل لآخر أو بمدخل تاريخي لآخر 100 عام على تشكل الدول في الشرق الأوسط ودخول المفهوم الأحادي الفكر أو القومي. طبعا ذكر بعض الرفاق الاضطهادات. مستمعينا الأكارم، الآن تستمعون إلى مداخلة من السيد أيشوع قورية. ماذا نقول عن أنفسنا تحت هكذا أنظمة؟ إذا كانوا الأخوة الكرد عاشوا الاضطهادات فالشعب السرياني الآشوري عاش إبادات وانتهى من المنطقة، وأقصد بذلك تركيا وإيران. إذن لابد من أن يكون هناك شكل إداري تستطيع جميع المكونات أن ترى نفسها في مشروع تشاركي حقيقي، إن كان من الناحية السياسية أو الاقتصادية أو الإدارية، مع احترام جميع الثقافات. المفهوم الذي دخل، وأقصد قبل الحرب العالمية الأولى عندما بدأت تتشكل الدول الشرق الأوسط بالمفهوم الشوفيني الأحادي والمركزي. أين بقيت المكونات الأساسية التي عاشت عشرات الآلاف من السنين على هذه الأرض؟ إذن الشكل الذي نراه مناسبا، ولسنا الأولين في طرح مفهوم الفيدرالية، ويوجد تجارب كثيرة في العالم منها نجح وأصبح نموذج، ومنها هو إنساني، ومنها على أساس اقتصادي بنية، وبعدها تشكلت فيدراليات حتى الآن لم تستطع أن تصل إلى المستوى المرموق أو المستوى التي تحمله من اسم فيدرالي، لأن بعض هذه الدول التي تبنت المفهوم الفيدرالي أخذت تتنصل عن هذه المفاهيم وهذه القوانين، وبدأت تحتكر السياسة أيضا على مفهوم مذهبي أو مفهوم ديني من أجل الوقوف أمام المشروع التي تبنته بنفسها
وترى لنفسها مخرجا في سبيل أن تصل إلى السلطة. نحن نقول الفيدرالية لأننا نؤمن بأن مكونات الشعب السوري بجميع أطيافها عاشت مرحلة صعبة، وأخص بالذكر ال7 أعوام الأخيرة. ربما يوجد غير حلول وغير مشاريع. نحن لا نقول إن لا يوجد حل آخر سوى الفيدرالية برأيي، ولكن نحن نقول بأنه الأفضل والمناسب الآن من أجل تشكيل شكل أو سيستم من خلاله نستطيع أن نتقدم بسوريا، وأن يخلص الشعب السوري من المجازر والذي استعمل كبنزين وقود من أجل الطموحات الإقليمية والاصطدامات الشوفينية والمبنية على المذهبية. نحن نحترم آراء الآخرين ونقدر آراءهم، وسوف نأخذ بآرائهم من أجل المراحل القادمة، لكن موضوعنا اليوم وملتقانا اليوم هو الفيدرالية ومجلس سوريا الديمقراطي. وشكرا. شكرا سيد أيشوع. السيد عبد القادر الموحد. بله گهداری بویر فیلم دیسا بور وگریان دیدارگاه شیورمندی پروژه فدرالیا باکوری سوریایی لباشار عمودی و شخواه نهاجی لسیرانگاه بیلسان و میوان مجی شاهوز حسنه بله اوجی اندامی دستیاره و برات و در جواکا دیمقراطیک تقدمی دمات خوش بمامسته سلام بس بله مامسته تکلی ای امبیجن عالی روسی درباره ای پروژه فدرالیه ده لی ام دسبکد با خبن سر یعنی امبیجن هزین روسی آش عالیه لشکریش و عالیه سیاسی لباشار عفرینه و شخوا اوجی هون ها دسته والسر يعني جو دسته سر كري جي 6 سالان قالوا تشاود بينه هلوستا روسيا ج امبيجن دزريجيا تركيا ده باشار عفرينه بله انها براستي يعني نزكاتيا هزين مازن يجد سوري دهنا هم روسيا هم امريكا ديار يعني شرق سوري دبه هركز تخوازي خودي باندور بخودي تأثير به جبوه الهمبر هفدو سياستك يوانجي هي والهمبر دولتين قد هرمت جهان يج لسر دنابا سوري دنابا تفجير دنا تركي دبه شيء إيران دبه جبوه يعني روسيا د أستكي ده دخوازه يعني تركي بكشين آلية كي تأثير كي لسر هرمين دي يجد بندستوي ده بكه همجي تأثير أول سر هنك هذه معارضة هي بريك كشاندنا وينا وكيدجي تركي دولتك ناتوي حتى أنها دبي مجرد جدامي دخوازه تركي بكشين آلية خوش بوي دمي بيجي فداي كي جي ببينه سياستك بيرين جد مشاندن جبوه دبي دم د آلية نزيكاتية وان جبوي برجواندية كلمة روج آواد سوري ده پرسگریک جارنا دوان نزیکاتیات درد کردن یعنی ترکی تهدید دیگه دخوازه ایریش بکه روسیا دوی مجارده جارنا هلوستا خوباشه جارنا جیش ولو به هلوست مینه یعنی جی چاوی خوش هنک نزیکاتی ترکی ری دیگه اونا برجی جالیه ما و هاتن رخنه کردن لیم دوی قناعت دانه يعني نا روسيا جي نا امريكا جي نا بويريه تركيا نفوذ خواه هبونا خواه د سوري ده جوه هي زيادتر بك يعني او د چرچوا صراع کی گشتی ده و نزیکاتی دیگرند است لی هر دو آلیجی دزانن ام وکو گلی کرد به تایبت خلکی منطقه نش بو نزیکاتی و جمر لسر آخا سوری هین بهتر و نزیکی راستیه بن و ام دوی قناعتی دن او جوانات دزانن دا خویانی گشترو که هر دو دولت آجی چه پوتین دبه چه ترامپ دبه چه وزیر وان دبن تم وینا دده دیار کرن که دوی گلی کرد مافیوی هبه بپاراستن و راستیه که لسر عرده هیا لدجی ترور دشار دسر کفتیش بوی تکلیه ما دبی بردوان بن همجی لگوری وینا پیوست بینن بوان هر دو دولت المازنره تکلی و دانستاندن مهب تکلی ونی ای به روسیا رب تایبتی را درباره پروژه فدرالیه چاد نرخینه یعنی گهای چه آستی
نها يعني روسيا بري هر كسي بحسب مسألة فيدرالية كر لي دستوري قداخستن براستي فيدرالي كي وكو فيدراليا مثلا ام دخوازن يعني جي آج دا استکی دیگه همی مافی گلی مافین همی گلان بکاری بگارانتی بکه زده در نکت پیش جبوه هین نقاش هنه یعنی ده مسئله دستور سوری ده پیش رو جده و گلک نقاش بین کرن پروژین جدا جدا و هبن جبوه نزیکاتیا روسا دوی آلی ده هین بهتر اشکره سیستمی که فدرالی راست دبینه قبول دکه چون جبرگ دبینه ده پرزگری که سوری ده هنه نکه من ancak bu sistemeki federali bir çare kirin hezin diter ولو پر اشکره اول وستا خو نشان ندانه لید عالی عملی ده گاو آویتن مهمه یعنی نها روسیا چقیسه وینا دست نشان بکجی لید عالی عملی ده عالی پراتیکی ده بهتر عالی رژیم دیگره لسر اردن ها به وی رنگی دم پیش دیجی اگر به وی رنگی بردوام بکه یعنی دبه و چاقه زلالبونی که این بهتر ده هلوستا روسیا ده درکه فدرالی که چاوا دخوازه اساس ننزیکات یا روسیا و امریکایی گلین هرمی گلی سوری فدرالی که چاوا دخوازن ایمه ما هلوستا خو پر زلال دانیه اورته تایبت لباکوری سوری ام سیستمی که فدرال پیکتینن و جبوی مجلس سوریا دموکراتیک بگشتیجی پیشرو جده ام دوی باوریه دنه که پروژه وان نقاش وان جبوی سوریا که فدرال چاوا بی آوا کرن اف جوینا ایرو چه دبه اوجی دوی چرچوه ده و اویا پینگاوه که گرینگه جبوی گلین دستوری دجیان دکن و راستیه پر اشکره و شفاف به هفدوری کاری به نقاش بکن و بگهجن نتیجه بله شخوا جاریه که دیجی رکبریا سوری جیش خواهی جی راگهاند کوان ریوبری خسر جی لباشور سوریا جی راگهاندن او جی بیجن وقت نمونه که جی پروژه و بو بری 5 سالا تچاوا وانگاوا دنرخینه و هر دبینن کو اف پروژه آکو و آوا کریه بری 5 سالا گرو و کار به بردوام بکنن ریوبری خسر بشین دنج سوریه نه دراستی ده اف پیوستیه کی واقع دیموگرافی سوریه یعنی هم وکو باجار خصوصیت همی باجار نه وک هفدوی ام پر دوری ونا نچن یعنی دو دیرو که ده دو دیرو که هریمه ده تجاری دولت کی ولو مرکزی حشك دسوري دچينه بويه بلكي كتيب حكم دولة مركزية مازن ديروكا بحزر صلاة جرم لي بنارن شو دمي رومانا به دمي فارسا به دمي فرعونيا به ين دمي سومري وبابليا واشوريا به لي دسوري بخوده يعني شكل نظام وكو ريفبري وكو دولة يعني امپراتوری ایک چه بونه وکو دولتی که مرکزی ناونده کی وینا دم اسلامی ده چه بویه وش دم امویه ده حکم دم امویه جو ای عباسیه جی ذاتن سیستمی که فدرال بو وقت چوان هم بحثا فدرالیت کن يعني بلكي نلقوا و بيواني في زماني ما بن اما يعني عاليه ولايات حكم خوي خسر دكارين خبره ببن يعني تاني نافند لشامي بوجبوي يعني راستيا خو بفيرنجي لواكي دي واقعي جواكي دي سياسي دي ابوري دجي سوري دي بباجار خوتي ناس كرن حلب نافندك شام نافندك لاتقيه نافندك يعني بر اسكندرون جيب سيرفا بو لبنان باجار وي اساسا نافندن صيدا سور بيروت طرابلس وبفيرنجي حتى فلسطين اشتدشي يعني پرانی شهرستانیا گدوا هری ماده یا گهبویه و لپیش کتیه دناوا دیرو کده تایبتمندی هر باجاری کی وکو ناونده کی و دناوا دان استاندنه ده به هر کار کرنه به هر جیان کرنه جبوه زمین پیکانینا سیستم فدرالی ریوبریان خسر يعني سر اساسي ريفابريان خسر جهر داري بيتر امكاني بيكانينا وي دسوري ده اف بنجه وي ديروكي هي جبوي غافن دفي آلي دتين آويتن جرينجن اما دفي راس بين آويتن نل سر بنجه يعني بنجه كي غلط نبه يعني منطقة كي تانك يا عنصري ينجي مثلا طائفي تاني بوي تيريناكي يعني جبر سوري هر باجاري كويت بنري هم رنگیه که یعنی پر رنگ تدهن تل شامه بنر همینه تو تدهن تل حلبه بنر همینه تو تدهن هر در بفیرنگی جزیره جی بفیرنگیش بوه یعنی فکره اساسی یا جماعه فدرالیه دموکراتیک آباکوری سوری درخست پیش او
همين تو مكونات في هرمي بهاور كاربن جيان بكن سيستم كي بربن هر كس بحسك يعني بخو خديه في دري بخو خديه في سيستمي بنرينا تا بيجنرك بريا سوري وقل وبروجي وا كو ريفبريا خسر وبسر كتيبن يانجي بسر كيفن وك بروجيا كو روج ابا هاتيل داخسن يانجي هاتي راكاندن بين بسر كيفن وكاربن افري بري بريف بن يانا نها دفرد تجربة كبيرة هي يعني ايه معارضة سوريا قل اسطنبول دومينة دست بيكي جدامي ما هين 2011 و 2012 بري شورش روجاوا دست بيكي ما مجالس چكرن هم دو باجار ده هم دو گشتي هرمه ده ما مجالس چكرن سر اساسي مجالس هم خواستم سيستم كبيرة وابن او بو بنجهك جبو آمده كاري شورش روجاوا وانا دمي فكرة مدي رابول چكرن وانجي قلتن ام مجالس محلي چيتكن مجالس محلي لسر چه اساسي چيكرن لسر اساسي آليكاري جوالاتن دوست سوري دهاتن ناس کرن چاود ناف خود پار وبكن يك اف دو ديس لسر اساسي هنك هيز احتكارا روشا شورشا سوري بكاربن بكن جبوه بسر نكتن يعني ديتن جناب مجالس عسكري هنا مجالس محلي هنا نظام چه هنا قالك جرد نافوان بخود بوشر پرچبونه کی پر عجب هر جیه کی کتیبه یک شخوری چکری هر جیه کی لیوا یک شخوری چکری جبوه بسر نکتن قالك دست نافوان ده بون اگر سیستمی ریوبریا خسر یعنی فدرالی اگر پشتا خو بده راستیا جواکی یا گد سوری ده اگر پشتا خو بده اراده اساسی یا گل اراده گل تیده اساس به او پروژه بسر بکره نه اگر تنه جبوی هنک پیلانا بیانجی جبوی هنک پروژه تقلید کریم به بیگ بنگهی باوریک به هبو جدی جدل جبوی نخباتی که هبو بسر نکره لی دیس جی تجربه که اگر راست نزدیک ببین و کاربن بسر بخینن دوی وقت مگوت نجم منطقه کی ولو تنگ نزدیک ببین منطقه کی فره سر اساسی کی دموکراتیک یه برانبری خوب کار به قبول بکه به رنگی دکار او تجربه بسر بکه اراده گلته ده اساس به نه تنه هنه کسی جبرگ به پارتی کی به گریدای نجالی ترکی و تدعم کرد او تنه بسر ناکه البته بله هم قال لك يسفاسيات كان موسى شاهوز حسن أوجي أندامي دستيا ريفبرا تفجر جباكا ديمقراطيك تبدأ من دماغ من خوش بله جهداري منش خان بردوام ورا هن المجهدار دكن سر بلا صدو حفت جبوير اف ام هن دكارن وشانا مي زنديجي تماشا بكن السر بوير بريس سلاش عربي بله جهداري ما نيجي ور بردوام موت أسود إجا باتجاه سوريا لكن حقيقة الناس خلهم يحطوا ايدهم على وجدانهم وضميرهم انه اليوم نحن هذه المنطقة كل مكوناتها تعيش مع بعضها كرد عرب سوريان اشور ما في حادثة صار في قتل على اساس مذهبي او طائفي او قومي لكن هذه الحقيقة ايضا في المناطق السورية الاخرى شهدت حرب اهلية وشهدت حرب طائفية والا ما معنى بله جهدار ما هنها عبد السلام أحمد جهدار دكنا أو شيء أنضامي تفجر جباكا ديمقراطيك تفدمية هذه المنطقة كثيرين راهنوا عليها لكنهم فشلوا نتيجة سياسة خط ثالث اتخذناه كحركة مجتمع ديمقراطي لعبنا دور الريادي في ذلك لكن هذه الإرادة اليوم هي نابعة من إرادة كل المكونات مشروع الفيدرالية هو أنجح مشروع اللي يقول ما ناجح المشروع هذا ما بدنا مشروع الفدرالية اللي حقيقة هن يريدوا ينهبوا خيرات هذه البلاد تظل خيراتنا تروح لدمشق وتروح للاذقية وهن يقتنوا على حسابنا ونظل دائما نحن تابعين وموالي لهم شكرا. مواطنين درجة ثانية شكرا سيد عبد السلام شكرا للمداخلة السيدة وليدة بوطي من مؤتمر ستار مقاطعة الجزيرة بداية انحني إجلالا لأرواح جميع شهداء الحرية أعزائي الحضور 7 سنوات من عمر الأزمة السورية مرت وجميع النقاشات والأعمال التي جرت حتى الآن دائما نطرح حلول من أجل الأزمة السورية وبما أن نحن في هذا المنبر
من أجل نقاش فيدرالية شمال سوريا، والتي نراها هي الحل الأمثل لحل جميع الأزمات السورية. ونحن كنساء كحركة حرية المرأة نرى أن الفيدرالية في شمال سوريا هي الحل الأمثل لجميع أزمات المجتمع السوري بشكل عام. عندما نقول نعتمد الحل الفيدرالي لأننا عانينا من مظالم من الأنظمة الاستبدادية ومن الذهنية المتخلفة في مجتمعاتنا. عندما دخلنا مرحلة التجارب التي مرت في هذه السنوات السبع، خطينا خطوات عظيمة، خطوات مهمة من أجل رقي هذا المجتمع والانتقال من الذهنية السلطوية، من الذهنية الاستبدادية إلى النظام الديمقراطي، ذهنية الثقافة الديمقراطية. رأينا من خلال التجربة دور المرأة في جميع مجالات الحياة، كيف تطورت وكيف خطت خطوات، بما أنها خطت خطوات عظيمة في ساحات المعارك ضد أعتى الهجمات الإرهابية، فإنها خطت خطوات عظيمة من الناحية المجتمعية، من ناحية تطوير دور المرأة والرقي بها من جميع المجالات. وهذا كان بفضل نظام الإدارة الذاتية، وعلى أساس نظام الرئاسة المشتركة، عندما تأخذ المرأة مكانها في جميع المستويات وفي أعلى المراتب، مراتب صنع القرار. على هذا الأساس الفيدرالية التي تتبنى نظام الرئاسة المشتركة هي حقا ستكون النظام الأمثل والحل الأمثل من أجل حل جميع مشاكل المجتمع العالقة، والتي هي سبب الأزمات الشرق أوسطية عامة. وعلى هذا الأساس نتبنى نظام الفيدرالية الديمقراطية بنظام الرئاسة المشتركة. وشكرا لجميع الحضور. شكرا للمداخلة سيدة وليدة. السيد كوفان كنعو، حزب روج. بناوی پارتیا روج از و حموه سلاف دکم بس بيكي بجنا خواد بر شهيد الكردستاني وشهيد الباكوري سوري كرد عرب سريان وشهيد جوالاتي بياني ايجوج شرباني جوالاتي بياني هاتن رحي اخوا كرن قربان جبو ازاديا ملتي بيولاتي بجنا خل برتمامة الطويني براين هيجا خوشكو براين هيجا دفي دبن سها في بروجه هذا كاربن مالا خو افابكن مالا كردي مالا كردي روج افاي مالا كردي باكوري مالا كردي سوري دفي كاربن مالا خو افابكن جبو خاطري اف بروجه ما بسلكتي بي هاجر وكا كرد دستي خو دين صار الوجداني خو دفي جبير نكن غوري بركي كرد حوقا صال زنداني دجمندا. سيد كوفان نرجو منك ان تحكي باللغه العربيه مشان الجميع يفهم. نعم. بعد اذنك. لو نضع يدنا على ضميرنا لازم نشعر بهذه المده الطويله في اعتقال قائد كردي، فيجب علينا جميعا ان نضع يدنا بيد واحدا كرد عرب سريان كافه شعوب المنطقه لحتى
نقف ونهز الدنيا من أجل تحرير قائدا كمثله. يجب علينا أن لا ننسى بأن الكرد تم إبادتهم في 4 أجزاء الكردستان، فمن ناحية أكراد حلبجة يجب علينا أن لا ننسى شهداء حلبجة، أن لا ننسى شهداء مستمعينا الأكارم، مستمعي بوير اف ام من كل مكان أينما كنتم، لا زلنا معكم في بث حي ومباشر من منتجع البيلسان بمدينة عمودة لنقل وقع اللقاء التشاوري لمشروع فيدرالية شمالية سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطي. معي هنا في الاستديو البث المباشر السيد العميد حسام العواك، عضو الهيئة السياسية في قوات سوريا الديمقراطية. أهلا بك سيادة العميد. أهلا بك وتحية لك والمستمعين الكرام. شكرا لك أيضا. لو نبدأ الحوار مباشرة برأيك، هل تم تنفيذ وطرح هذا المشروع بضوء أخضر من التحالف الدولي؟ لا، هو عبارة كان فكرة أتت لنا بلرأب أي صدع أو شرخ بيننا وبين أي طيف من أطياف أو مكونات الشعب السوري الذي يعارضون فكرة الفيدرالية أو حتى يعارضون الإدارة الذاتية. وتم تنفيذ هذا الملتقى على أسس أولا مناقشة الأزمة السورية ومن ثم طرح الفيدرالية بكافة جوانبها. نحن جاهزين، طبعا كنا جاهزين لكل الاحتمالات. يعني كان في يعني حوت هذه الصالة عدد كبير من المعارضين والذين لا يعني يتبنون مشروع الأمة الديمقراطية وأخوة الشعوب. طبعا نحن نأمل أن بعد هذا الملتقى سيكون لنا اتصالات كبيرة معهم ومع كل أطياف الشعب السوري لبناء قاعدة حقيقية تؤسس لفيدرالية حقيقية تشارك فيها كافة المكونات من العرب والكرد والسريان والآشور والتركمان. لو نتوجه إلى الشأن الميداني سيادة العميد، وتحدث لنا عن آخر التطورات العسكرية في جبهة الرقة. طبعا نحن نتقدم بأحياء الرقة الآن. نحن في قوات سوريا الديمقراطية يهمنا المدنيين. طبعا القوات الخاصة التابعة لقوات سوريا الديمقراطية تقوم بفتح ممرات آمنة وتأمين كافة مستلزمات الحياة للمدنيين الذين نخرجهم من مناطق تنظيم داعش الذي يقوم أحيانا باستخدام المدنيين كدروع بشرية. كذلك تقدمنا في عدد من الأحياء جديدة اليوم باتجاه حي البريد. طبعا الآن تم تطهيره بشكل كامل، وكذلك نتوجه لدوار الفروسية. وفي الساعات القادمة إن شاء الله سيكون هناك أخبار مفرحة في كافة الجبهات. الرقة محاصرة تماما، وفي العلم العسكري الاستراتيجي تعتبر مدينة محررة. طيب، في خضم المعارك التي تجري بين قوات سوريا الديمقراطية وتنظيم داعش في الرقة بالتحديد، المساعدات العسكرية الأمريكية التي تقدم لهذه القوات، لو تتحدث لنا باختصار لو سمحت. أولا نشكر قوات التحالف الدولي وعلى رأسهم الولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية تعتبر شريك فاعل وحقيقي في دعم قواتنا للقضاء على الإرهاب وعلى كافة التنظيمات المتأسلمة التي تسيطر على عدد من المناطق. وسيكون مشروعنا القادم يعني القضاء على التنظيمات الإرهابية ليس فقط في الرقة ودير الزور، وإنما ربما يكون أيضا توجهنا من عفرين إلى إدلب ومناطق أخرى تشمل كافة سوريا الاتحادية. طيب، هناك تسريبات تقول بأن الجيش السوري، قوات النظام السوري ستحارب في إدلب بدعم من قوات سوريا الديمقراطية، أي قوات سوريا الديمقراطية ستؤازر الجيش السوري لتطهير إدلب. ما حقيقة هذه التكفير؟ طبعا هذا غير صحيح، ونحن لا نتشارك أبدا مع النظام. النظام حاول عدة مرات في مناطق مختلفة، في مناطق التماس، في معدان، كذلك في منطقة أخرى في الرقة حاول أن يكون على طبعا مناطق تماس، حاول الهجوم والقيام بقصف مدفعي ولكن قمنا بالرد.
كما حاول يعني قصفنا بالطيران، فقام قوات التحالف والقوات الصديقة بإسقاط طائرات النظام. كذلك فيما يتعلق بموضوع الحشد الشعبي هناك خطوط حمراء له، وحاول التقدم باتجاه الأراضي السورية. كذلك قام الطيران الأمريكي بقصف كتيبة تتبع لإيران تسمى كتيبة سيد الشهداء. يعتبر إقليم روجافا إقليم آمن، وكل منطقة وكل رقعة هي مسؤولية كافة الأجهزة الأمنية وكذلك قوات سوريا الديمقراطية، حيث ينتشر الأمن والأمان، وسوف تكون جزء من سوريا الاتحادية الفدرالية في المستقبل القريب. لو نأتي إلى موضوع الاعتراف بالمجلس الرقة المدني، هناك تصريحات صحفية تقول أن هناك 73 دولة اعترفت بمجلس الرقة المدني، دول غربية. طبعا ما حقيقة تلك الاعترافات؟ طبعا الاعتراف السياسي قاب قوسين أو أدنى، سيكون هناك اعتراف سياسي قريب. وكذلك 193 منظمة إغاثية الآن تعمل في الرقة وتقوم بمساعدة المدنيين، ونحن مستبشرين خير بالنسبة للأيام القادمة. والاعتراف السياسي أكرر مرة أخرى سيكون قريبا، أولا في الإقليم ومن ثم في سوريا الاتحادية، وكذلك ستكون قوات سوريا الديمقراطية هي نواة الجيش الوطني القادم لكل مكونات الشعب السوري. طيب سؤال أخير سيادة العميد، 50% من مساحة رقة تم السيطرة عليها خلال شهرين وبضعة أيام، 50 الأخرى كم تحتاج؟ والله هلا ما عاد بقي 60% تعتبر محررة. قلت لك يعني الرقة تعتبر محاصرة ومحررة استراتيجيا، بس عمليات التطهير وكذلك يعني فقد كل تحصيناته وكل قوته تنظيم داعش، وتنهار يوما بعد يوم ينهار هذا التنظيم، وسوف يكون التحرير يعني في أقل من شهر. سيد العميد حسام عواق، عضو الهيئة السياسية في قوات سوريا الديمقراطية، شكرا لك. أهلا بك. مستمعينا الأكارم ومشاهدينا أيضا على صفحة الفيسبوك @بريس_عربي، نشكركم على حسن المتابعة حتى الآن، وننتقل أيضا إلى المداخلات التي بقيت في المحور الآخر، وهو محور المداخلات حول الفيدرالية. فيدرالية شمال سوريا، كلنا نقول الفيدرالية الفيدرالية الفيدرالية، نعم وأنا مع الفيدرالية، بس هل ترى المجتمع الجزراوي الآن يقبل الفيدرالية ومشروع الفيدرالية من جهة معينة؟ أنا برأيي أقول لا، لأن الفيدرالية لها أسس وقواعد، مثل ما ذكر بالبيان أنه يجب الانطلاق من الواقع النظري إلى الواقع العملي. فحتى ننطلق من واقع النظري إلى واقع عملي يجب عمل لقاءات وحوارات مع كافة مكونات فيدرالية شمال سوريا، من أصغر قرية إلى أكبر قرية، لحتى يقتنعوا أن الفيدرالية ليست تقسيم سوريا وليست انفصال عن سوريا. تحكي مع أي واحد حتى الكردي يقول لك هدول يريد يصيروا دولة لحالهم، والأخوة العرب يقول الكراد يريدوا يقسموا سوريا. فبتمنى لو كان قبل هالملتقى كان هناك لقاءات جماهيرية في كل قرية ويسمع كل الناس بأن الفيدرالية ليس تقسيم سوريا. هاي شغلة ثانية ذكرته أيضا في المذكرة، أن الفيدرالية تحتاج إلى دستور وجهة قانونية. على أي أساس نطرح الفيدرالية، وعلى أي حكم دستوري، وعلى أي دستور، وعلى أي حكم قانوني نستند؟ شكرا لكم. شكرا سيد محمد خير. السيد حسن جنكو من الحزب الديمقراطي التقدمي. نشكر الأخوة في مجلس سوريا الديمقراطية على تنظيم هذا اللقاء الذي نتمنى له النجاح والموفقية. الأخوة الحضور، يجب أن نتذكر ونتوقف على مآسي السوريين وما آلت إليه الأوضاع. نصف مساحة سوريا، جغرافية سوريا، تحولت إلى رماد وركام.
والآن نفكر بشكل الحكم أو النظام الحكم الذي نريده. طبعا لا يمكن الإجماع على نظام محدد، لأن البعض يفضل الحكم المركزي أو المركزية، والآخر أيضا الذي عانى من الاضطهاد والظلم يفضل أيضا النظام الفيدرالي. لا يمكن فرض حكم الأغلبية، تجانس الأغلبية على مجتمعات متعددة القوميات والمذاهب، وهذه التجربة فاشلة وفشلت أكثر من رقعة من العالم. لا أريد أن أطيل، فقط أذكر مثالين. ألمانيا بنزعة هتلر أو النزعة الهتلرية الستالينية قسمت ألمانيا إلى ألمانيا غربية وشرقية، لكن حين توفرت الإرادة والرغبة والديمقراطية والإرادة الحرة حطم الألمان جدار برلين. وأيضا تشيكوسلوفاكيا، توحدت تشيكوسلوفاكيا قسرا، لكن حين توفرت الرغبة والإرادة الحرة لدى العالم الحر، العالم المتمدن، إذا انفصلت التشيك عن سلوفاكيا. وهاتين التجربتين تثبتان أن الرغبة الحقيقية لدى الإنسان، الإرادة الحرة لدى الإنسان الحر، هي التي يمكن أن تنجح وتدوم إذا أردنا أن نبعد عن أنفسنا البلاء والشر والمزيد من الدمار والموت. الإنسان السوري لم يشعر بالولاء والانتماء منذ عام 1958 من القرن الماضي. الإنسان السوري يعاني من العزلة ومن الانقسام النفسي والجغرافي. يجب أن نعترف بهذه الحقيقة، وآن الأوان أن نقبل ببعضنا. وهذه التجربة، تجربة الفيدرالية، لا يمكن أن يكتب لها النجاح بدون التوافق والاتفاق بين المكونات، وأيضا بضمانة دولية ودستور عصري جديد يحقق لكل السوريين طموحاتهم. وشكرا لكم. شكرا سيد حسن. السيدة ليلان جمال. مما لا شك فيه أننا حين نتحدث عن الفيدرالية نتذكر القيم الاجتماعية النبيلة التي يحظى فيها الإنسان بعيش كريم وحياة هانئة. الأزمة السورية التي دخلت عامها السابع والتي احتوت على معاني القتل والتهجير، وفي ظل الصراعات اللامتناهية بين من يسمون أنفسهم بالمعارضة والنظام البعثي الوحشي القاتل، يبزغ فجر جديد، تبزغ شمس ساطعة، ألا وهي النظام الفيدرالي الاتحادي التعددي الذي بات يشكل الحل الأمثل لكافة الأطياف والمكونات المتعايشة في المنطقة من كرد وعرب وسوريان وتركمان وشيشان وشركس. ما أود أن أقوله، إن كانت الأطراف المتنازعة جدية في البحث عن حل، لديها الآن الفرصة. وما يقال عن الفيدرالية أنها لا تجوز إلا في حال قبول السوريين تبنيها كلام عار عن الصحة. ففي أي مكان تجتمع فيه الأمم والشعوب وترغب في إدارة نفسها بنفسها وتنادي بالقيم التي تؤمن بها، أمر في غاية الحضارية، وبالأخص إن كانت تلك البقعة الجغرافية التي تطالب فيها بالفيدرالية قد تحررت بتضحيات الشهداء الكبيرة. فكل إنسان ثوري مناضل يحب سوريا ملي جهداري بوير اف ام شخوا هون جمنا جهدار دكن دي سر بلا صدو حفت نقطة حفت ديدارجها شورمندي يا بروجيا فيدرالية باكوري سوريا لباشار عمودي وسيرانجها بيلسان نها ميفاني مجي شخوا سروكي انجمنا جيبجيكر يا كانتون جزيرة عبد الكريم سروخان دما تخش معوسة دما وجه خوش بسباش بوا
مامسا جبو هلوستاتي أنا كاش خوا تتخست كوغوتنا خب زماني دايكي بيش زماني كردي لي نهاد قبول كرن تي تشوا تبي يكيد نرخينا وزماني تي يعني تشوا ما في خوا قزنج بك يعني شخوا هفديتنا كي بيروزا دست بكده ام بيروز دكينو سركتني جي خبطي ويرد دخوازن جي انجمن سوريا ديمقراطرا براستي شخوا دبن درشمايا كو فدرالي چارەساریە هەری باش بۆی هەفگرتنا خاکا سووری و دموکراسیەتەیە بسێ زمانە ژی هاتیە نویساندن بە کوردی عربی سوریانی ji sibihê de her kes bi Arabî diaxivê me jî xwest em wek mesajekî bidin bi Kurdî jî em dikarin Sûrî pirsgirêkê çareser bikin bi Kurdî jî em dikarin tevlî çareseriyê bibin bi Kurdî jî em dikarin bibin şîrîkê Sûrî giştî ne tenê Kurdî di rojava de tenê de em bixebitin û xebat û tekoşînê xwe bikin min xwest mesajekî vî rengî ez bidim زنگین بونه کی جبوی وی جواتی بو پر رنگیا جواکی جی ایدی ددا نشاندان خویاد که دیوانا برز مناسب ندید جبوی کو گلکی کو دوی هفدیتنه دا پیکاتی عربن جبوی کو او فهم بکن مجی اموینا تقدیر کن وی هالوسطاوانا ام وقت تشتكي كل همبري زماني ما منابين فينا نا ام تشتكي له نا نرخين اما جبويكم مساجا مجي وري فهم كرن ايدي بهتري وينا فهم كن جبوي كيبو مجي بدسبيك خوسام زماني خو جبت تشتكو بعربي هاتبون قوتن هم بيجا تقريبا مجي ويرنجي بو اما ما خوس بزماني كي ديجي رنگين بونك دابا جواتي او درفالجي ندان بلي ام قالك سباسيات كان موسى عبد الكريم سروخان او جي سروكي انجمنا جبجيكريا كانتونا جزيره قالك سباش بو تمام سباش بو جون صعب بلي غداري ما شخون وشانامي زندي تماشا دكن السربيه ريبريس سلاش عربي شخو انا كاجي نافبره وبش نافبره ميديسا بور وگر مي بردوام بكن بشيوري 107.7 من قامش تجيتنا وبضابة نقاه وجدور بالي بنيرة نقاه وجدور بالي بنيرة نكير جواك وبقرم وبرابة نكير جواك وبقرم وبرابة نكير جواك وبقرم وبرابة بولاري اف ام عطر الإذاعات Gulava izgar Jibajari قامش
مستمعينا الأكارم مستمعي بيار اف ام في كل مكان أينما كنتم، لازلنا في منتجع بيلسان السياحي بمدينة عمودة لنقل وقاع الملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية شمالية سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطي. الآن بدأت الاستراحة الأخيرة للملتقى، وسنستغل هذه الاستراحة باستضافة السيدة القيادية في حركة المجتمع الديمقراطي إلهام أحمد وعضو إدارة الملتقى. سيدة إلهام أهلا بك. أهلا بك. لو نبدأ في السؤال الأول حول موضوع اللائحة الانتخابية بخصوص إقليم الجزيرة وتقسيم الحصص بالنسبة 60% 60 مقعدا توزيعه على الكرد والعرب والسريان. بمتابعة تلك النسبة نجد أن المقاعد مخصصة للمكون السرياني حتى كان أكثر من المكون الكردي ذا الغالبية العظمى في الجزيرة. كيف تردين بشأن ذلك؟ وهناك انتقادات وجهت لتلك الحصص. مسألة التقسيم الإداري والقانون الانتخابي للإدارة للفيدرالية في شمال سوريا، ذاتا المجلس التأسيسي هو المسؤول المباشر عن تنظيم هذا القانون الانتخابي. نعم. والسؤال موجه لهم أولا، وهم من يستطيعون الإجابة على هذا السؤال. طيب كيف أنت تعبتك قيادية في حركة تلك النسب الموزعة بين الكرد والعرب والسريان والجاجان واليزيديين والشبيبة؟ الهدف من هذا التوزيع كان بهدف أن يكون الجميع ممثلين في هذه الإدارة، وهي ديمقراطية مباشرة ولا يوجد للانتخابات حد أو سد، بهدف أن يكون الجميع ممثلين فيها. طيب ألا يوجد نسبة؟ النسبة الكبيرة معلوم أن الكرد هم الغالبية في هذه المناطق. نعم. والانتخابات مفتوحة أمامهم، لكن السريان والقوميات الأخرى نسبتهم قليلة جدا في المنطقة، فبهدف الحفاظ على تمثيلهم في هذه الإدارة وضعت لهم هذه النسبة، لكن الكرد بإمكانهم أن يحصلوا على تمثيلهم في الإدارة عن طريق الانتخابات. يعني في أي دولة كانت وفي أي نظام فيدرالي وأي حكومة بطبيعة النظام أي دولة كانت، هناك المقاعد يتم على حسب النسب الموجودة فيها المكونات، إلا النظام الفيدرالي هنا اتخذتم هذا النظام، لماذا؟ باعتبار مسألة المحاصصة بالنهاية لها جانب ديمقراطي ولها جانب تطمينات نسميها مثلا. نعم لباقي المكونات. نعم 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 التمثيل مهم، يعني باعتبار إذا وجد مكون في المنطقة ونسبتهم قليلة وعن طريق الانتخابات غير قادرين على أن يمثلوا نفسهم، فضروري أن تكون هناك نسبة كوتا محددة لهم كي يمثلون، وأن لا تظهر مشاكل كما حدث في لبنان، بقيت لفترة طويلة بدون حكومة ورئاسة، إلى جانب العراق أيضا فيها مشاكل أيضا. فبهكذا القانون الانتخابي أعتقد، لا أقول بأنه الأكثر ادعاء، لكن قادر على تحقيق بعض المساواة بين المكونات، وإن ظهرت فيها أخطاء أو أي شيء آخر ممكن أن يتم تعديلها في مراحل مقبلة. نعم. طيب ننتقل إلى موضوع آخر وفي سياق آخر، موضوع إقليم كردستان والتصريحات الأخيرة للسيد مسعود البرزاني رئيس الإقليم. أعلن قبل أيام أن كردستان لن تكون دولة قومية، وأن العلم والنشيد الكرديين سيتغيران في المستقبل. كيف تابعتم في حركة المجتمع الديمقراطي تلك التصريحات؟ هذه المرة الثانية أنت تقول قيادية في حركة المجتمع الديمقراطي، أنا رئيسة مشتركة لمجلس سوريا الديمقراطي. عفوا رئيسة المشتركة لمجلس سوريا الديمقراطي. نعم. تفضلي. وكنت أعتقد بأن هذا الحوار سيحدث حول هذا الملتقى. نعم. لكن نستغل الفرصة أحيانا. نعم. الشخصيات الرئيسية هنا لا يتيح لنا كل الوقت عندما نستضيفهم في الإذاعة. مسألة الاستفتاء في الإقليم، أبدينا موقفنا سابقا أيضا بأنه لكل شعب حق تقرير مصيره وأن يقوم بالاستفتاء حول مصيره. في الفترات الأخيرة أتت تصريحات أخرى، صدرت تصريحات أخرى، لقاءات تلفزيونية مع قياديين من حكومة الإقليم ومن حزب الديمقراطي ورئاسته حول بعض اللقاءات التي حدثت بينهم وبين الحكومة العراقية. الوضع متأزم حقيقة وهو شائك. ما
نعطي مفهوما أو نحن نعرف مسألة الاستقلالية لشعب ما، نحن لا نضع ضمن حدود معينة وعلى شكل دولة. نستطيع أن نشرح هذا الموضوع من خلال حصول شعب معين أو مكين معين على كافة حقوقه في المناطق التي يعيش فيها، وضمن علاقة متساوية مع المكونات الأخرى وبإدارة تشاركية بين كل المكونات. الهدف الأساسي هو الحصول على الحقوق وليس رسم حدود. لكن مع ذلك قلنا بأن الكرد في إقليم كردستان لهم الحق بالاستفتاء وهم لهم الحق. لكن سؤالي هو كان حول تصريحات السيد برزاني حول أنه كردستان لن تكون دولة قومية وأنه سيتم تغيير العلم والنشيد الكرديين في الأيام المقبلة. لا أدري إلى أي درجة سيستقرون على هذه التصريحات. لكن حوارات أو لقاءات حدثت، ضغوطات حدثت عليهم من قبل الحكومة الأمريكية، من قبل تركيا، من قبل إيران، ومن قبل كنا نعلم بأن مسألة الاستقلال عندما يتم النقاش فيها ستتدخل العديد من القوى الإقليمية كي لا يحدث ذلك. فمعلوم أن بارزاني يرى تركيا حكومة صديقة له، لكن لا يدرون ما هو مخفي أو ما خلف الستائر. السياسة التركية لا تقبل باستقلالية الكرد أينما كانوا، ليس لأكراد سوريا فقط وإنما لأكراد الإقليم وغيرهم وغيرهم. لذلك مسألة يعني المعارضات التي حدثت لمسألة الاستفتاء أدى بهم إلى التراجع على أن الاستفتاء شيء والاستقلال شيء آخر. وهم كانوا يسعون للحصول على بعض الحقوق، مثلا المعاشات وغيرها من أمور تتعلق بالحكومة المركزية العراقية. هم أرادوا الضغط على الحكومة العراقية، لكن لا أدري لأي درجة الحكومة العراقية قدمت تنازلات أو أنها حاولت تحل هذه. طيب هل تعتبرون تصريحات البرزاني بالاستغناء عن الدولة القومية هي الورقة الأخيرة لإقناع باقي المكونات بعملية الاستفتاء والتخلص من المعارضة من باقي الدول؟ لا أعتقد يعني من خلال التخلي عن الاستقلال سيتم السماح للقيام بالاستفتاء. أعتقد بأنه يوجد مغالطة في هكذا تحليل أو تقييم. طيب مضمون تصريح السيد البرزاني إلى حد الكبير ربما يشبه ما تطرحه حركة المجتمع الديمقراطي من مشاريع مثل أخوة الشعوب والأمة الديمقراطية والتعددية والفيدرالية. كيف تقيمون ذلك التصريح؟ ما تم تحقيقه في هذه المناطق حقيقة كانت تجربة ناجحة. لن أقول كانت ناجحة 100%، لكنها استطاعت أن تحقق مكتسبات عظيمة، نجاحات كبيرة في مجال إدارة المنطقة وإغلاق الباب أمام صراعات داخلية. نعم. لذلك الجميع أصبحوا يرون بأن هذه تجربة ناجحة وممكن أن تطبق في المناطق الأخرى، علما أن تجربة الإدارة الذاتية موجودة في روجافا. نعم. علما أن ديموغرافية روجافا وأقليم كردستان مختلفة عن بعضها البعض. فنسبة الكرد أو بإمكاني القول أن إقليم كردستان يوجد فيها قلة عربية جدا، نسبة قليلة جدا حتى بإمكان أن تكون غير موجودة. فيها عاشوريين وفيها كرد أكراد، لكن في روجافا يوجد تداخل أكبر بحكم المشاريع التي طبقت خلال التاريخ، مشاريع سياسية، وبحكم تداخل الثقافات يوجد تنوع أكثر. لذلك نجح هذا المشروع في هذه المنطقة، وهم أصبحوا يأخذونه نموذجا ممكن أن يطبق في المناطق الأخرى، باعتبار أن الموصل كركوك متنوعة جدا، هي تشبه ديموغرافية روجافا. لذلك أخذ هذا النموذج يعتبر حلا أمثلا لإغلاق الباب أمام التدخلات الخارجية ولإجراء مصالحات أو
لترسيخ العلاقات الأخوة بين الشعوب المنطقة. طيب سؤال أخير سيدة إلهام، مشروع الفيدرالي المطروح حاليا يتم التشاور فيه ضمن هذا الملتقى، حتى البعض يقول وتسريبات تقول وحتى منتقدي هذا المشروع يقولون أن لو لم تكن أو لم يكن مجلس سوريا الديمقراطية قد أخذ أو حصل على الضوء الأخضر من التحالف الدولي وباقي الدول لما تجرأ على إعلانه بشكل علني. كيف تردين؟ لماذا لن نتجرأ؟ وما هو المانع؟ أنا أسألك. ومن سيمنعنا من إعلان مشروعنا الذي نثق به؟ الحصول على ضمانات مهم حقيقة، لست بصدد إنكار تلك العملية، لكن هذا لا يعني بأنني إن لم أحصل على ضمانات لن أطرح مشروعا. هذا غير صحيح، ولن أنتظر أحدا حتى أطرح مشروع. فطرح المشروع يأتي من عمق احتياجات المجتمع، فنحن بحاجة لماذا سنناقشه ونطرحه، وإن لم نفعل ذلك ستأتي قوى أخرى لتفرض علينا مشروعا لا يناسب قضايانا الداخلية ولا يناسب مشاكلنا أو وضعنا. لهذا نحن من نبادر بإطلاق المشاريع ونطبقها، ونحاول أن نقنع القوى الدولية بهذا المشروع، ونبدي لهم بأن مشروعنا هو الأصح والأنجح، وما عليهم سوى تأييد ودعم هذا المشروع خارجيا. نعم. السيدة إلهام أحمد، الرئيس المشترك لمجلس سوريا الديمقراطية، شكرا لك. شكرا. مستمعينا الأكارم ومشاهدينا أيضا على صفحة الفيسبوك @BRPress/عربي. نبقى مع هذه الاستراحة لحين عودة المتشاورين هنا في قاعة منتجع بيلسان، فإلى بعض الدقائق ونعود مجددا بكم. عطر الإذاعات. روجي ورا جبينه دل من برندارة بكوينه دلبرا روجي ورا جبينه دل من برندارة بكوينه دلبر اللي أسمر اللي دلبر اللي جاورش اللي دلبرلي أسمرلي دلبرلي جاورشلي باور كادلي ربن بتشكسي جيانم پوچوز و جان پیتکاتی باور کادلي ربن بتشكسي جيانم پوچوز و جان پیتکاتی دلبرلي أسمرلي دلبرلي جاورشلي دلبرلي أسمرلي دلبرلي جاورشلي
بجيانك راش دل من كريه داب من كريه سرخاش جيانا دوري شعب جيانك راش دل من كريه داب من كريه سرخاش دلبر اللي اسمر اللي دلبر اللي جاورش اللي دلبر اللي اسمر اللي دلبر اللي جاورش اللي دلبر روج روج ما قيتنا ابينا دلي من اذكر ما بلاي دلبر روج روج ما قيتنا ابينا دلي من اذكر ما بلاي دلبر اللي اسمر اللي دلبر اللي جاورش اللي دلبر اللي اسمر اللي دلبر اللي جاورش اللي بوير اف ام لسر بلا 107.7 ميجا هرتز جباجري قامشلو. جوانك هلينا نقايك داقر سينا دنيا بومبك يا بحاش هموسات بندوينا الشكر الجزيل لمجلس سوريا الديمقراطية على هذه الدعوة والمبادرة المميزة لفتح هذا الحوار الهام حول موضوع هام يمس مستقبل سوريا القادم. ولكن السؤال: ما هو مدى الفائدة المرجوة من هذا الحوار، وما سيؤخذ منه بعد أن تم ما تم من إقرار بمشروع الفيدرالية وتعيين أيام محددة للانتخابات لهذه الفيدرالية ووضع ربما دستور أو عقد اجتماعي حولها. أعتقد كان من المفيد والمناسب أن تجرى مثل هذه اللقاءات ومثل هذه الحوارات على مستوى واسع جدا، على مستوى شعبي ومجتمعي وسياسي في كافة أرجاء المحافظة، لكي يتشكل موقف شعبي عام من هذه الفيدرالية وتسمع الآراء من كل الناس، من كل الجهات، من كل الشرائح، ليؤخذ فيها بالنهاية خلاصة ليقدم هذا المشروع باسم شعب هذه المحافظة. ولكن أعتقد طرحها من قبل إطار سياسي محدد رغم احترامنا له ودوره الهام، فأعتقد هناك نقص حتى بالمفهوم القانوني أو الدستوري لطرح أي مشروع يتعلق في مستقبل سوريا أن يطرح من قبل إطار سياسي محدد، إن لم يأخذ هذا المشروع موافقة شعبية وحتى عبر استفتاء شعبي. النقطة الثانية
جرى حديث سمعناه من البعض يوحي وكأنه كل من لا يؤمن بالفيدرالية وكأنه يعني خارج إطار القانون، وكلام فيه شيء من التخوين كأنه. وذكر حول هذا الموضوع الأستاذ موسى حنا عيسى رأيه، وأنا أثمن حول انتقاده لهذا التيار وهذا الرأي وهذا المواقف التخوينية لكل من يقول لا للفيدرالية أو لا يوافق على الفيدرالية. لأنه لشيء بسيط، الفيدرالية ليست هي الجوهر وليست هي الأساس. ليست الفيدرالية التي تحقق العدالة والمساواة والحرية وأحلام الأفراد والشعوب. ما يحقق هو النظام الديمقراطي، النظام الديمقراطي العلماني التعددي القائم على مبدأ المساواة والعدل، على مبدأ المواطنة المتساوية، على شرعة حقوق، النظام الذي يضمن ويؤمن بحقوق كافة قوميات هذا البلد المتساوية وفق العهود والمواثيق الدولية، وضمن إطار هوية وطنية سورية جامعة في بلد اسمه الجمهورية السورية، له خارطة هي وطن نهائي للجميع وليست قطر مؤقت لمشروع أوسع. في ظل نظام ديمقراطي يؤمن هذه العناوين التي ذكرناها، هي التي تؤمن لكل فرد رجلا كان أم امرأة، فردا أم شعوب، حقوقه المتساوية. والفيدرالية ليست إلا آلية من آليات النظام الديمقراطي. هل يمكن أن نقول عن فرنسا ليست ديمقراطية وهي أم الديمقراطيات؟ فرنسا دولة بسيطة، دولة مركزية. أنا وجهة نظري الفيدرالية يمكن تكون أفضل من الدولة المركزية، بس ولكن ليست هي الراية وهي الهدف وهي العنوان الوحيد، هي أحد الآليات. هناك فيدراليات ناجحة وهناك فيدراليات فاشلة. السودان فيدرالية، وبالمناسبة في المحور الأول ذكر نموذجين، مشروع نفاشة، اتفاقية نفاشة في السودان في 2005 ومشروع الفيدرالية ب 2003، حقيقة هو 2005 في العراق، على أساس وكأنهما تجربتين ناجحتين. وكنت أتمنى أن يذكر المحور يذكر أمثلة ناجحة للفيدراليات، كأن نقول الفيدرالية الألمانية أو الفيدرالية الأمريكية، لأن السودان والعراق الله يعينهم على هالفيدرالية وعلى النظام وهذا الواقع اللي هن فيه. شكرا سيد بشير للمداخلة. انتهى الوقت عذرا. لا نحن 4 في ملتقى جزيرة وطني، يعني أقدر أخذ حق 4 مداخلين يعني. في كمان لا، لأنه أعطي كلام لتيارات شفنا، يعني كان الرأي واحد، كمان من حقنا نعبر عن رأينا، يعني ما بعرف جينا بشان إيش إحنا لهون يعني. بس الرأي إذا كان إيجابي بدكم تسمعوه. تفضل باختصار قدر الإمكان. لا أقدر أختصر عنها، إحنا فيدرالية بدنا نحكي بالفيدرالية، أنتم بدكم تسمعوا الرأي الآخر عندكم. أكيد نحن موجودين هون لسماع كل الآراء. تفضل. أنا أعتقد الفيدرالية كمفهوم وكلتنا نعرف الحقيقة، رغم أنه في عندنا ضعف في مفهوم الفيدرالية، من الذي يؤمن بالفيدرالية ومن الذي هو ضد الفيدرالية. الجميع في عندهم ضعف في ثقافة الفيدرالية. الفيدرالية باختصار هي توافق طوعي بين طرفين، أقاليم ودول تتفق مع بعضها على تشكيل دولة اتحادية تتقاسم فيها السلطة والثروة بين المركز والأطراف برضا كامل. ولا يمكن لهذه الفيدرالية أن تعلن وتفرض من طرف واحد. الزواج كالزواج بده موافقة الطرفين، بدك شريك. إذن الفيدرالية كطرح من طرف واحد لا يمكن أن تتم. احنا قناعتنا من حق كل طرف سياسي أن يطرح الفيدرالية ويحاول يقنع فيها الناس ويطرحها، ومكانها وتحديدها والبت بها هو مؤتمر وطني سوري عام يشارك فيه كافة شرائح المجتمع بكافة تلوانينا القومية والدينية والمجتمعية. ونحن لازلنا نراهن، وهذه وجهة نظر، مثل ما نحترم وجهة نظركم تحترم وجهة نظرنا،
لا زلنا نراهن على الحل السياسي عبر قرارات مجلس الأمن، ما قطعنا الأمل يعني. ففي المؤتمر الوطني القادم سيبت في شكل الدولة، هل هي دولة فيدرالية أم مركزية؟ هل هي برلمانية أم رئاسية أم مختلطة؟ هذا شأن السوريين، هم الذين سيختارون هذا الشيء. أنا بقناعتي الفيدرالية للأسف يعني هنا يجب أن يعني نتلمس مشاعر الآخرين. لماذا هم ضد الفيدرالية؟ لماذا كافة أو معظم القوى الوطنية السورية حتى التي في المعارضة والنظام، يعني المعارضة والنظام، يقلقون ويشعرون بالقلق والشك من المشروع الفيدرالي؟ يجب علينا أن نقنعهم بأن الفيدرالية ليست انفصال وليست هي خطوة نحو الانفصال، هي من أجل الوحدة، وهذا يحتاج إلى شرح موسع وعميق. الفيدرالية من خلال طرحها من قبل فقط تيارات سياسية كردية، وهذا حقها، هذا حقها تماما، خلقت عند الطرف الآخر العربي شعور أنه هل هي نية مبيتة للانقسام؟ وزاد من هذا الشعور قناعة ورؤية الآخرين بأنه معظم أو كثير من الفيدراليات عم تتمزق. يعني السودان تمزق، الاتحاد السوفيتي سابقا كفيدرالية تمزق، يوغوسلافيا تمزقت، العراق عم يتمزق، سنغافورة راحت من ماليزيا، تيمور الشرقية راحت من اندونيسيا، وهلم جرا. إذا الفيدراليات تحمل في طياتها ومفهومها حق الانفصال بالمناسبة، لأنها هي اتفاق طوعي. الاتفاق الطوعي يؤكد على حق الطرف الذي توافق طوعيا على الانفصال الطوعي أيضا، طبعا ضمن آليات. ولذلك أنا مع يوما ما عندما في المؤتمر الوطني القادم عندما سيطرح موضوع الفيدرالية، وربما نكون أول الذين سيطرحون ويؤيدون هذا الطرح، أن يكون على أساس جغرافي محافظات، وأن يكتب فيه نصا صريحا يحرم الانفصال، حتى نعطي ثقة لكل عموم الشعب السوري بأن الفيدرالية ليست خطوة نحو الانفصال، إنما هي خطوة نحو التعايش، نحو الأفضل، نحو بناء سوريا جديدة حرة ديمقراطية. شكرا. شكرا أستاذ بشير. السيد فارس عثمان، حزب الديمقراطي التقدمي الكردي في سوريا. شكرا لمجلس سوريا الديمقراطية على هذه الدعوة، وتحية لكل الحضور. بداية نحن في الحزب الديمقراطي التقدمي الكردي في سوريا نؤيد مبدأ الفيدرالية لسوريا، ونجدها بأنها أفضل الحلول لمعالجة الأزمة السورية. الفيدرالية هي شكل من أشكال الحكم والإدارة، لا يمكن أن تقوم إلا في ظل نظام ديمقراطي حقيقي يصون حقوق الأفراد والجماعات، ويحمي المعارضة ويفسح لها المجال لمراقبة السلطة. ولا يمكن أن تقوم الفيدرالية بعزم ومبادرة من طرف واحد على منطقة جغرافية محددة غير منسجم مع الجوار، حيث لا بد من وجود أكثر من طرف، وخاصة الحكومة المركزية التي تكون صمام الأمان لفيدراليات البلاد. ومن هنا لا بد من التوافق بين المركز والفيدراليات السورية، يضمن ذلك في دستور عصري وحديث ونظام علماني تعددي يؤمن بالتداول السلمي للسلطة. ونجد جميعا أن هناك رفض مشترك من النظام والمعارضة للفيدرالية اليوم، لذا علينا جميعا كقوى سياسية ومجتمعية، وخاصة مجلس سوريا الفيدرالية، العمل أولا على ترتيب البيت الداخلي لمكونات هذه الفيدرالية، وهي أي الترتيب غير موجودة حتى الآن. كلنا يعرف جيدا أن حل الأزمة السورية ليست بيد السوريين حاليا، نظاما ومعارضة وشعب صامت، حيث تقوم قوى أخرى دولية فقط بإدارة الأزمة بدليل المفاوضات والحوار بين أمريكا وروسيا بدلا من النظام والمعارضة.
مع تعاظم دور القوى الإقليمية في هذه الأزمة، خاصة إيران وتركيا ودول الخليج. لذلك إذا ما أريد لهذا المشروع الفيدرالي أن ينجح لابد من أن نبحث عن ضمانات دولية، لأن أزمة بنيوية معقدة ومركبة كالأزمة السورية باتت تهدد الأمن الإقليمي وحتى الدولي، مع تدخل عشرات الدول عسكريا وماليا ولوجستيا. هذا التدخل يستوجب منا البحث عن ضمانات دولية حقيقية برعاية وضمان هيئة الأمم المتحدة ومجلس الأمن، لأن تجارب حركات التحرر في العالم تؤكد على أن الحلول الداخلية البينية قصيرة المدى، حيث تنقلب الأنظمة ما أن تمتلك القوى على هذه الاتفاقيات. وبالصدفة وفي عام 1937 عقد في هذه المنطقة مؤتمرين، وأيضا بالصدفة حضر المؤتمرين الأول في طوفس في 1 تموز 37 والثاني في الحسكة في نفس الشهر في 4 تموز 1937 بمشاركة 200 شخصية وطنية تمثل الكرد والعرب والسريان، ليس كحضورنا الآن بل كانوا ممثلين حقيقيين لمكونات الجزيرة. طالب هؤلاء بنظام إداري خاص. مستمعينا الأكارم، مستمعي بويار اف ام كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. ما زلنا في نقل حي ومباشر لملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية شمال سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطية في منتجع بلسان بمدينة عمودة. الآن نستمع لكلمات عضو اللجنة المركزية للحزب الديمقراطي التقدمي الكردي في سوريا السيد فارس عثمان. بحث عن ضمانات لهذه الفيدرالية، وأيضا لا بد من إعادة ترتيب البيت الداخلي بين كافة المكونات السياسية الكردية والسريانية والعربية، وعقد مؤتمر وطني عام أولا على مستوى فيدرالية شمال سوريا. وفي حال نجح هذا المؤتمر البحث عن مؤتمر وطني سوري عام بمشاركة ممثلين حقيقيين لشرائح المجتمع السوري. هذا المؤتمر يتوصل إلى آليات وأسس الحل بوضع دستور جديد يصون حقوق الجميع، مع تمنياتي لمشروعكم بالنجاح، وشكرا. شكرا سيد فارس للمداخلة. السيد فيصل العازل. شكرا لسماح لي مرة أخرى بالتحدث. أيها السادة، سوف أتحدث هذه المرة عن الهواجس العربية اتجاه الفيدرالية، وما هو الذي يجعلنا كمكون عربي نخشى الكثير من هذا الجانب. الفيدرالية هي عبارة عن شراكة حقيقية مبنية على احترام الآخر ورأي الآخر، مبنية على العدالة والمساواة في المجتمع من كل القوانين والأنظمة. الفيدرالية عندما تكون هي شراكة حقيقية عليها أن تراعي جميع الظروف والحقوق والواجبات. لكننا الآن كمكون عربي ما نشاهده على الساحة وما يحدث من الكثير من الممارسات المغلوطة كلها تزيد هواجسنا، وكلها تجعلنا نخشى أي طرح من الطروحات التي ممكن أن تؤدي إلى سلب حقوقنا وما علينا من ذلك. على سبيل المثال أيها السادة، أيها الأخوة الحضور جميعا، ما شأن قرية في ريف تل حميس كل سكانها من العرب، ليس هناك فيها أي من يتحدث باللغة الكردية، مع احترامي وتقدير الشديد لكل من يتحدث بلغته، وهذا حق مشروع له، ونحن يجب أن نؤكد عليه هي الحقوق الثقافية لجميع المكونات، لأنك عندما تبني شراكة حقيقية عليك أن تحترم الآخر منطلقا من حقوقه وواجباته. عندما يفرض منهاج بعيدا عن المنهاج الذي اعتدنا عليه، عندما تسيس التربية وتفرض قوانين وأنظمة لطالب بالمنهاج باللغة الكردية وهو لم يتحدث باللغة الكردية ولم يعي
منذ ولادته أية كلمة من الكلمات. أليس هذا هاجس من الهواجس أيها الأخوة؟ أليس هذا يضر بجيلنا بأكمله؟ جيلنا الآن أصبح أكثر من 3 سنوات شبابنا أطفالنا يتسكعون على أبواب المدارس، محرومون من التعليم. ونحن ندرك تماما كتربويين هناك مرحلة عمرية معينة إذا لم يتم من خلالها للطفل أن يتعلم ويعي ويفهم، يصل إلى مرحلة لا يمكن له أن يتعلم من خلالها. الآن الكثير من أبنائنا يتنقلون وبمسافات بعيدة ضمن تجمعات، ضمن مناطق محددة، لكي يتعلموا ضمن ظروف بعيدة كل البعد عن الأسس التربوية أو الخريطة المدرسية التي يتعلم الطالب من خلالها. أليس هذا هاجسا أيها الأخوة؟ إذا لم تطبق الفيدرالية الآن وهناك الكثير من هذه الممارسات تطبق عليك كعربي، فكيف لي أن أثق بشراكة مستقبلية ممكن أن تضمن حقوقي وواجباتي؟ أرجو أن تعوا ما أقوله، وأرجو أن تحترموا ما أقوله أيها الأخوة أيها السادة. عندما يساق ابني وهو قد أدى الخدمة الإلزامية من قبل الدولة، عندما يساق إلى التجنيد الإجباري ويؤخذ من عيادته، أليس هذا هاجس من الهواجس؟ وتجربة، أنا أتحدث عن تجربة شخصية. أنا ابني طبيب، والآن قد سيق بالتجنيد الإجباري، أغلق عيادته وأغلق بيته، وحاولت الكثير على الأقل أن يعاد إلى القامشلي ولم يسمحوا لي في ذلك. والكل الرفاق، عبد الكريم صاروخان، حكم خلو، عبد السلام، الكل مدركين ذلك. أليس هذا هاجسا أيها الأخوة؟ لماذا لا يكون هناك نظام معين يسري على الجميع؟ شبابنا الآن نتيجة هذه الممارسات قد هاجروا خارج القطر. نعم، هاجروا خارج القطر، أو قد نقلوا عوائلهم من القامشلي إلى مناطق أخرى في سوريا فقط في سبيل أن يتعلم أولادهم. وهذا الكلام ينطبق على الجميع، كردي، عربي، سرياني، آشوري، أي مكون من هذه المكونات. أستاذ فيصل، محور الفيدرالية احنا موضوعنا، معلش. نعم، هذه كلها ضمن المحاور. أنا ما أريد أن أتحدث بأنه هذه هواجسنا التي تجعلنا نرفض الفيدرالية إذا لم تكن هناك ضمن توافقات سورية. هذا ما أريد أتحدث عنه. نعم، ضمن محور الفيدرالية. أنا ما أتحدثك عن هواجسي كعربي ضمن هذا المفهوم. إذا الآن لم تطبق الفيدرالية ويمارس علي ضغط وشكل معين من أشكال الحكم. تحدث الكثير من الأخوة على الشوفينية السابقة وعن الرأي السابق والقرارات السابقة، ولكن ماذا نشاهده الآن؟ هناك الآية القرآن تقول: لا تنهى عن خلق وتأتي بمثله، أو كبر مقتا عند الله، عفوا، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وبيت الشعر يقول: لا تنهى عن خلق وتأتي بمثله، عار عليك أن فعلت عظيم. نحن عندما يكون هناك احترام لنا، مراعاة لحقوقنا وواجباتنا ضمن مساواة وشراكة حقيقية، ثقوا تماما نحن أول من يؤيد الفيدرالية. لكن عندما تكون مفروضة علينا ضمن رؤية معينة وضمن ممارسات معينة، فثقوا تماما نحن كمكون عربي لا يمكن أن نكون ضمن هذه الشراكة. وأشكركم مرة أخرى. هل ممكن أن تذكر اسم القرية التي يتم فرض اللغة الكردية عليه؟ أنسى الهام، ريفة الحميس وريف القحطانية. ريفة الحميس على سبيل المثال لا يوجد إلا 4 قرى تتحدث باللغة الكردية، علما أنها مختلطة. عندنا مجيرينات، عندنا شورى، هذه فقط قريتين تقريبا نوعا ما 80% من سكانها. أما ريفة الحميس بأكمله يضم أكثر من 120 قرية. الجميع الآن فرض عليه المنهاج ولا يوجد فيها بيت كردي واحد. هل يعني المنهاج كله بالكردي؟ نعم، فرض عليهم. مدارسنا مغلقة الآن. ولا فيها مادة كردية؟ لا المنهاج نعم بالكامل. أنسى إلهام، بالعكس أنا من أول من يفضل أن تكون هناك ساعات لتدريس اللغة الكردية، وأنا كنت أحث أولادي عن تعلم اللغة الكردية. أما أن يصادر رأي بالجميع بأنه فقط يفرض منهاج فقط باللغة الكردية على الجميع ويرفض منهاج الدولة، هذا موجود الآن. هذا موجود على ريف القامشلي وريف طل الحميس وريف القحطانية والهول والشدادي، وضمن مدارس ضمن مدينة القامشلي، مدارس ضمن مدينة القامشلي، إلا المدارس التي ضمن المنطقة الأمنية فقط الآن هي مفتوحة، أو مدارس حيطي. ما تبقى كل المدارس مغلقة. أنسى إلهام، كل المدارس مغلقة لأن الدولة رفضت أن يتعلم إلا منهاج الدولة. هل ليس هذه إشكالية من الإشكاليات؟ أين حق التعلم للجميع؟ يجب أن يسيس أو يبتع تسييس التعليم
أو يحيد التعليم عن هذه السياسات. وشكرا. السيد ثابت الجوهر، عضو مجلس الأعيان. أسعد الله مساءكم. إن كانت الفيدرالية تضمن حقوق كافة المكونات وتضمن وحدة سوريا أرضا وشعبا فأهلا وسهلا بها. أقترح الإجراءات التالية لتوضيح مفهوم الفيدرالية والتقرب من المجتمع بشكل أفضل. 1. عقد لقاءات وندوات في كافة المناطق والبلدات مع الأحزاب والعشائر من كافة المكونات. 2. بحث ملف المفقودين بشكل جدي وفاعل من خلال إجراء مصالحة حقيقية، من خلال إصدار عفو عام لمن لم تتلطخ يده بالدماء، لأنه لا يمكن أن تحاور عائلة ولديها مفقود من خلال تقارير. 4. محاسبة الفاسدين بشكل جدي في كافة مؤسسات الإدارة، لأن هناك أسماء طغت على حساب المؤسسات، يعني ما اختلف عندنا شيء، بدل رامي مخلوف صار هفال فلان، ما نريد نذكر أسماء. 5. التمثيل الصحيح والواقعي لكافة المكونات في كافة مؤسسات الإدارة، لأن هناك مؤسسات لا يمكن أن تضم سوى مكون واحد، أقصد مؤسسة أمنية محددة. طبعا أضم صوتي إلى صوت الرفيق فيصل العازل بما يخص التعليم. نرجو من الإدارة دراسة واقع التعليم بشكل جدي وفاعل بما يلبي طموحات الأجيال القادمة. يمكن في موضوع ما صار بالقامشلي، بس حاليا بالحسكة طلعت المظاهرات وحاليا صار يومين اعتصامات بما يخص التعليم. ممكن أن يتم نقاش طاولة حوار وحل موضوع التعليم بأسهل السبل. الشيء الأخير أقترح، كونه أحد أنواع التشاركية، أقترح ترجمة مداخلة الأستاذ عبد الكريم صاروخان. شكرا لكم. شكرا سيد ثابت. تحياتي لجميع الحضور. سأتكلم العربية هذه المرة. طبعا مداخلتي لن أتكلم فقط المداخلة بالعربية، إنما على الأسئلة التي وردها أستاذ فيصل العازل. لدينا كوني أمثل الحكومة الإدارة الذاتية هنا، لهذا من حقي أن أرد على هذا السؤال كونه يمس بالرأي العام، وهذا يعتبر مداخلة على الرأي العام لبث التشويش على سيستم الإدارة. لهذا من واجبي أن أرد على هذه المسألة. منهاجنا هو واضح في الإدارة الذاتية الديمقراطية باللغات الثلاثة الرسمية: اللغة الكردية والعربية والسريانية. أطفال المكون العربي يدرسون العربية في المدارس والقرى العربية كاملة. ومدارس الأخوة السريان هناك منهاج باللغة السريانية بالصف الأول الابتدائي والثاني والثالث، وما زال العمل جاريا لطبع الكتب بالسريانية للسنوات الأخرى أيضا. هذه السنة المرحلة الإعدادية أيضا هي باللغة العربية وباللغة الكردية، باللغتين. العربي يدرس العربية والكردي يدرس الكردية. ومدارس الثانوية تبقى كما هي المنهاج، فقط يتم تغيير مادة القومية كون هناك أمور أخرى، إنما هي باللغة العربية، ولن تدخل اللغة الكردية في هذه السنة في المدارس الثانوية. لهذا إذا هناك مسائل تجاوزات
قد حصلت في بعض الأماكن ليست بتخطيط والسياسات الإدارة الذاتية الديمقراطية، ولا أعتقد أن هذه صحيحة، كوننا صارمين بهذه المسألة كثيرا، صارمين جدا، حتى لا يكون هناك حساسية بين المكونات، حتى الطفل العربي يأخذ حقه في التعليم، والكردي يأخذ حقه، والعربي يأخذ حقه، المكونات الثلاثة. لهذا لا أعتقد أن هناك في قرى الحميس قرى عربية ألزموا بدراسة المنهاج باللغة الكردية. إذا كان هناك شيء من هذا القبيل، نحن كإدارة نشكل لجنة من قبلنا للتحقيق في هذا الموضوع، وعندما يتم التحقيق إذا لم يثبت هذا الشيء، في ذاك الوقت نحن أمام محكمة عادلة قانونية. كون هذا الإجراء إذا كان صحيحا، نحن تجاوزنا على القانون، المحاكم تحاكمنا. أما إذا لم يكن هذا الكلام صحيحا، هناك القانون يحاسب من يفتري على نظامنا القائم. هذا ما أودت أن أطرحه. هذا بالنسبة للتعليم. أما بالنسبة للخدمة الإلزامية أو العسكرية، فإذا كان الشباب الكردي والعربي والسرياني يحارب في تل حميس، وقام بطرد داعش وجبهة النصرة من تل حميس، المناطق ذات الغالبية العربية، واليوم يحاربون في الرقة المناطق العربية، لماذا ابن أحد وجهاء هذه المنطقة أو ابن أحد القبائل أو كان طبيبا أو معلما لا يشارك في حملات هذا القتال؟ نحن لا نأخذ، لسنا تتمة للنظام السابق، إنما نظام الإدارة من حقنا أن ندافع عن أنفسنا، حمايتنا هذا واجب علينا جميعا. الكل يجب أن يشارك في حماية هذه المقاطعة مكوناتها. أليست أمهاتنا ونساؤنا ورجالنا وشيوخنا الآن يعيشون بأمن واستقرار بفضل دماء هؤلاء الشهداء والمقاتلين، حتى يتجنب أحد أبنائهم أن يدرس أن يكون طبيبا أو طالبا أو مهندسا، والفقراء فقط يحاربون؟ هذا المبدأ يطبق على الجميع، لذلك لا يستثنى منه أحدا. هذا ليس إجراء تعسفيا بحق أي مكون أو أي شخص كان، كلنا معنيين بذلك. ليس تشخيصا بشخصي، ولكن أنا أمثل رئيس حكومة هنا. ابني الآن يحارب في جبهة الرقة. لماذا ابني يحارب في جبهة الرقة وأولاد البعض سيقومون بالدراسة؟ هذا لا يجوز. هذا ما أردت أن أنوه. شكرا سيد عبد الكريم. السيد مصطفى محو، مجلس وطني الكردي. بداية أرحب بمجلس سوريا الديمقراطي لإقامتها مثل هذه الندوات والملتقيات. وفي البداية أحب أكون شفافا بأن الغاية من هذه اللقاءات والمنتديات هو إقناع الجانب أو بالأحرى أخواننا العرب بالنظام الجديد أو النظام الفدرالي لعموم سوريا وخاصة في شمالها. وأحب أقول لأخواننا العرب بأننا نحن الأكراد ناضلنا منذ سنين طويلة تحت شعار الأخوة الكردية العربية، وكان هذا الشعار برأينا شعار عظيم، إلا أن أخواننا العرب لم يكونوا أو المثقفين العرب لم يكونوا بمستوى المرحلة وفهمهم لهذا الشعار ومدى جديته في تقارب الشعوب فيما بينها. لذلك أكرر وأقول بأن النظام الفدرالي يجب أن يشرح ويعمم لإخواننا العرب. لذلك يجب نشر ثقافة التعايش والحياة المشترك، وبهذا يجب التركيز على الجانب العربي، لأن الأقليات نحن والأقليات الأخرى داعمون ومؤيدون ومطالبون
لهذا الشكل من الحكم، لما فيه من فوائد لما فيه من مزايا وفوائد للمجتمع، فهي تمثل درجة متطورة من الديمقراطية. لذلك يجب فتح مراكز خاصة بالفيدرالية في عمق المناطق العربية، وإقامة ندوات شبه شهرية في هذه المناطق، وشرحها بالصورة الحقيقية، وكيف حافظت الدول الفيدرالية على وحدتها أرضا وشعبا. إذن الفيدرالية تعني بجملة بسيطة تقاسم السلطة بين حكومة المركز والأقاليم، أي مشاركة واسعة لأبناء هذه الدولة في اتخاذ القرارات التي تهم مصير ومصلحة كافة أبنائها. لذلك أقول بأن المشروع هو الحل الأمثل لوحدة سوريا أرضا وشعبا، لكن المؤكد هو رفض النظام ومن يدور في فلكه. والأكيد أيضا سوف تتحول سوريا إلى دولة فيدرالية اتحادية، وعلى الجميع أن يفهم بأنه لا يمكن الرجوع إلى ما قبل 2011. وكذلك هناك نقطة أريد الإشارة إليها، بأن هناك مواد يجب أن يعتمدها الدستور المستقبلي لسوريا أن تكون فوق الدستورية، أي لا يجوز ربط إرادة الأقليات بقرار أخواننا العرب الأكثرية. أظن بأن كل من يقف ضد الفيدرالية يريد أن يطال نزف الدم السوري إلى ما لا نهاية. الشعوب السورية جميعها حددت خيارها ورفض نوع وشكل الحكم القائم، ولا يجوز لأي مكون أن ينوب عن المكون الآخر في تحديد خياراته ومستقبله. فضمان حقوق الأقليات دستوريا هو الضمانة الوحيدة لوحدة سوريا أرضا وشعبا. فليكن معلوما للجميع بأن لم يعد بالإمكان حكم سوريا مركزيا. كما هناك نقطة علينا نحن أبناء الأقليات، أبناء الأقليم، أي المحافظة التي نعيش فيها، أن نحدد خياراتنا في العيش المشترك ونوع الحكم، لا أن نتحجج بأن شكل الحكم سوف يتم تحديده في المستقبل بعد هزيمة الإرهاب وغيرها، أي بمعنى آخر رفض حقوق الأقليات مرة أخرى في سوريا حتى المستقبلية. وشكرا. شكرا سيد مصطفى. السيد منير شيخي. مستمعينا الأكارم، مستمعي بويار اف ام، لازلنا معكم في نقل حي ومباشر من منتجع بيلسان بمدينة عمودة، ملتقى التشاوري لمشروع فيدرالية شمال سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطي. لازلنا معكم في تغطية مباشرة. بداية كل التحية للأخوة والأخوات. والآن نحن مع مداخلة من السيد منير شيخي، عضو اتحاد مثقفي روجافا. صراحة ما نشاهده في هذا القاعة يعني هو نموذج للحوار السوري، ويمكن أن أقول بطريقة أخرى أيضا هو نموذج للحوار بين الذي يدعو إلى فيدرالية في شمال سوريا وبين الذين يحمون إرث وذهنية النظام السابق. لأننا ما نجده الآن هناك يعني حوار بين إرادتين، بين ذهنيتين. لا يمكننا أن نقول بأن ذهنية النظام غير متواجدة معنا في هذه القاعة. لكي نجانب الحقيقة علينا أن نشخص الوضع بشكل صحيح. هذا الرفض وهذه الممانعة لمشروع الفيدرالية شمال سوريا لكل الشعوب، وربطها أن تكون مرتبطة بالمركز، عقلية المركز والأطراف، وهدم الأطراف من أجل بناء المركز،
ليست موجودة في منطقة الفيدرالية التي نسعى إليها في شمال سوريا. فيدرالية شمال سوريا لا مركزية، أي ليست دوائر متحدة بالمركز، وإنما مجموعة من الدوائر لكل دائرة مركزها وهي مترابطة مع الدوائر الأخرى بعلاقة تشاركية. ذهنية الإقصاء موجودة، ذهنية التخوين أيضا موجودة. من حرم بأن من حق الشعوب تقرير مصيرها هو تحريم، هذه ذهنية داعشية حتى وأن خرجت من فكر يحمل اسم السيد المسيح. أعتقد أن الذهنية التي لابد أن تكون سائدة في سوريا الغد هي ذهنية الحديقة وليست ذهنية المزرعة. وما أقصد بالحديقة ليست البستان. النظام السوري فرض ذهنية المزرعة، فرض ذهنية أن يكون كل المزروعات هو باذنجان أسود فقط، لون واحد فقط ولا طعم له. ما نريده هي ذهنية الحقيقة. كل شعب عليه أن يعبر عن نفسه، عن رأيه. أنا أجد في رأي بعض الأخوة الذين أنا أجدهم، وهذا رأي شخصي لا يمثل حتى اتحاد المثقفين وجبهة كردستان، هم يمثلون ذهنية النظام. أنا أستطيع أن أصفهم بأنهم حصان طروادة لهذا المشروع. نحن نرحب بهم، نرحب بهذا الاختلاف، نرحب بالرأي الآخر، نجده أن يعبر، يعني سنسمح له أن يعبر عن نفسه كما يريد. أقول لو كان 10% من هذه الديمقراطية متوفرة في البرلمان السوري في دمشق ما كانت سوريا وصلت لما وصلت إليه الآن. هذا الرأي الحر الذي يعبر به بعض المكونات، الذي أعتقد بأنها هي ذهنية النظام السابق وهو حقهم. نحن عندما نقول سوريا فيدرالية أي يمكن أن يكون الشريك بعثيا أيضا أو حتى إخوانيا، ولكن عليه أن يحترم الآخر، أن يتقبل الاختلاف، أن يتقبل التنوع. لذلك ذهنية الحديقة التي لابد هي التي أن تكون ذهنية التي لابد أن تحكم سوريا الغد. أعتقد بأن البعض يريد أن يعيد عجلة التاريخ إلى الوراء. أريد أن أذكرهم ليس بالقول الشائع عند الأخوة العرب، سأقولها بالشعبية، يلي مجرب عقله مخرب، بل أقول ما قاله أينشتاين: من يستخدم نفس الطريقة الفاشلة للحصول إلى معادلة يمكن أن يؤدي بها إلى نتيجة صحيحة يكون ساذجا. استخدام نفس الأساليب سيؤدي إلى نفس الهلاك، إلى نفس الدمار لسوريا. علينا أن نغير الأساليب ونغير الذهنية. نحن نحترم قوات سوريا الديمقراطية التي هي مكونة من كل المكونات في المجتمع السوري، وأحترم وأقف بإجلال أمام كل المكونات، وأخص بها الشعب الكردي الذين ردوا إساءة النظام السابق عندما غير التغيير الديمغرافي في المناطق الكردية بأن جلب عشائر من الرقة. شباب الكرد اليوم يحمون الرقة، يحررون الرقة، ويحترمون كل تنوع يمكن أن يوجد في سوريا المستقبل. علينا أن نحترم الرأي الآخر، أن يعبر عن رأيه، أن نقول كما نريد. سأختتمها فقط: ما ينفع الناس فقط يمكن أن يمكث في الأرض، أما الزبد فسيذهب جفاء. شكرا كثير. السيدة برشم خليل. برشم خليل، مجلس شباب سوريا ديمقراطية. تحية لقوات سوريا ديمقراطية، وننحني ونحيي مقاومة الشباب والشابات في الجبهات الأمامية لمحاربة الداعش ولحماية الوطن السوري. لماذا نقول الفيدرالية هي الحل الأمثل والأنسب لسوريا؟ لأنه هنا النظام الفيدرالي تعتمد على نظام الكومينات والمجالس وآراء الشعب، وليس كما يفعلون الذين خارج سوريا ويرفضون الفيدرالية، ولا يوجد حل بديل للفيدرالية، ويتخذون قرارات وهم لا يعرفون ولا شافوا آلام الشعب السوري. نقول نحن كالشعب السوري نعرف آلامنا ونعرف مصلحتنا. الذين يقولون النظام الفيدرالي هي تقسيم لسوريا، نحن كالشعب السوري نقول سوريا كانت مقسمة، النظام الفيدرالي سيوحد سوريا. نحن كشباب من انطلقنا بالثورة لأجل تخلص من الذهنية السلطوية، ونحن من نحمي ونطبق النظام الفيدرالي. بدأنا بالشبيبة وبالشبيبة سننتصر. شكرا سيدة برشم. الكلمة الآن للسيدة إلهام أحمد.
يبدو أن الجلسة شارفت على الانتهاء. أنا لما أوقفت السيد عبد الكريم في حديثه باللغة الكردية لا يعني بأني أعارض التحدث باللغة الكردية، فأنا كردية الأصل، لكن أردت أن أشير أن بالبرلمان السوري سيتم التحدث باللغة الكردية، وسيتم التحدث باللغة السريانية، وسيتم التحدث باللغة التركمانية. كل لغات المجتمع السوري ستكون موجودة في البرلمان السوري، وستعبر عن نفسها بذاتها إلى جانب اللغة العربية. هذا ما نقصده من الفيدرالية. وأردت وطلبت من السيد عبد الكريم أن يوصل رسالته باللغة العربية التي يفهم منها حاليا الجميع، كل الزملاء الموجودين هنا ليأخذوا رسالتهم باللغة التي يفهمون بها. لذلك فنحن لا نريد أن نجعل من النظام الفيدرالي مثالية، نموذج مثالي لا يوجد فوقه أمثلة أخرى، أو لا يوجد أكثر منه أنظمة متطورة، لكن ما يناسب حاليا الوضع السوري للخروج من الأزمة الموجودة والحالة التقسيمية للجغرافيا السورية التي نعاني منها هو الحل الفيدرالي. وأردنا التحاور حوله إيجابيا وسلبيا. ما هي سلبيات هكذا نموذج، وما هي إيجابياته؟ فإن كانت هناك أطروحات أخرى الذي يدافع عن النظام المركزي فيأتي لنا بإيجابيات النظام المركزي وسلبياته. ما قام به النظام المركزي والنجاحات التي حققها حتى الآن، ولماذا ظهرت هذه الأزمة، فليأتوا لنا بتلك النجاحات ويؤكدوا لنا بأن فرض النظام المركزي مرة أخرى في هذه البلاد سينقذ بلدنا من الخراب والدمار والتشتت والتقسيم، فنحن مع النظام المركزي. لكن إن كان العكس لا بد من التفكير بحل آخر. لا بد أن نقنع أنفسنا بأننا ضروري أن نبحث عن حلول حقيقة تأتي بالحل الأنسب للظروف التي نمر فيها حاليا. ولا نقول بأنه حل محكم ومن غير التراجع عنه. نحن نطرح نموذج ونأخذ الآراء، وللجميع إعطاء الرأي بالرفض أو القبول، وله الحق. لكن بالنتيجة أقول بأننا جميعا نفكر بمصلحة هذا الوطن، ولا نفكر بمصلحة فئة معينة. مستمعينا الأكارم، مستمعي بيار FM، أهلا بكم مرة جديدة. ما زلنا معكم في تغطية مباشرة من منتجع بيلسان بمدينة عمودة لنقل وقائع الملتقى التشاوري في المشروع فيدرالية شمال سوريا برعاية مجلس سوريا الديمقراطية. معي هنا في الاستديو المباشر في قاعة التشاور السيد حكم خلو، رئيس المجلس التشريعي في مقاطعة الجزيرة بالإدارة الذاتية. أهلا بك سيد حكم. أهلا بكم وبالسادة المستمعين. شكرا لك. بداية نتحدث عن اللائحة الانتخابية بخصوص أقليم الجزيرة وخصوص النسب ومقاعد التوزيع بحسب مكونات بين العرب والسريان والجاجان والأرمن والإيزيديين. هناك من ينتقد تلك التوزعات بخصوص المكون الكردي ذا الغالبية العظمى في الجزيرة كونها مقاربة لحصص الكرد والسريان، مع العلم أن الكرد هم الغالبية العظمى في المنطقة. كيف ترد على تلك الانتقادات؟ أولا مجلس فيدرالية شمال سوريا يتكون من 300 عضو، مقسمين كالتالي:
نصيب إقليم طبعا على 3 أقاليم، هي إقليم الجزيرة وإقليم الفرات وإقليم عفرين حسب التقسيمات الإدارية الجديدة. حصة إقليم الجزيرة 150 عضو، حصة إقليم الفرات يحوي كوباني وغريس بي 70 عضوا، وإقليم عفرين مناطق الشهبة وعفرين 80 عضوا. طبعا هناك 60% تجرى عليها الانتخابات وتنافس حسب صناديق الاقتراع، وتم طرح طريقة فعلا حضارية متقدمة يستخدمها الكثير من الدول لحساب الأصوات، وهذه الطريقة لا تبعد حتى الأحزاب الصغيرة، يعني تعطي الدور أو تعطي الفرصة لأن يكون هناك أعضاء من الأحزاب ذو القوة السياسية الصغيرة. طبعا هذا الطريقة تبعد استبدادية الأحزاب القوية، وأن لا يكون هناك أحزاب ذات جماهير كبيرة أن تسيطر على البرلمانات وعلى المجالس. 40% الأخرى مثلا في منطقة الجزيرة هناك 90 عضوا يذهبون من أصل 150، نسبة 60% تشكل 90 عضوا يذهبون إلى مجلس سوريا الفدرالي بشكل انتخابات، قوائم فردية وقوائم أحزاب، قوائم مغلقة ولها إجراءاتها لسنا بصدد ذكر التفاصيل. 40% هي حالة توافقية لكي لا نستثني المكونات الأثنية الصغيرة، وأيضا هناك الطوائف والأديان. هذه 40% أعطي للمكون السرياني في الجزيرة، كون لا يوجد مكون سرياني في كوباني ولا يوجد في عفرين، كتمايز إيجابي للحالة التاريخية التي عانى منها وحالة الهجرة. أعطي عضوان زيادة كاغوتا للمكون السرياني، أعطي 16 عضوا و14 للأكراد و14 للأخوة العرب. أيضا قسم فئة الشباب إلى 3 أقسام بالتساوي، هم يطلع لهم 12 نائب من أصل 150. أيضا قسموا إلى 3 مجموعات متساوية، 3 ب3 ب3، هناك للإزيديين وهناك للأرمن وهناك للشيشان أيضا، بحيث أن كل هذه المكونات تجد نفسها في مجلس فدرالية شمال سوريا. إذا الأخوة السوريان هذا التمايز الإيجابي للحالة الخاصة لهم، وكونهم غير متواجدين في المناطق الأخرى، وهي نسبة ليست تخوف أو ليس يعني نستطيع أن نقول أنها تشكل هواجس لدى الكرد أو العرب، كون حتى في الانتخابات القوة الانتخابية للمكون السرياني بصراحة هي ضعيفة، حتى نسبة 60% لن يكونوا يعني لن يحصلوا على أصوات بقدر أصوات العرب والكرد، كون هذان المكونان هم المكونان الكبيران عدديا والمتواجدون بشكل كثرة في إقليم الجزيرة. طيب سيد حاكم، الجميع متفق على رفض، يعني يتفقون على رفض ونسف المشروع الفيدرالي الذي تقدمون الآن. النظام السوري والمعارضة وحتى تركيا ودول مجاورة الأخرى يرفضون هذا النظام الفيدرالي. طيب كيف سينجح مشروعكم مع رفض كل هؤلاء؟ سوريا أولا ليست كما هي عليه في عام 2011 وما قبل. الدولة المركزية انهارت، الدولة المركزية في أضعف حالاتها. سوريا حاليا مقسمة، حقيقة مقسمة، ومقسمة بشكل طائفي. المصالحات التي تمت في ريف دمشق وفي حلب وفي كثير من المناطق حمص، وتم نقل مواطنين على أساس المذهب أو الطائفة من هنا إلى مناطق أخرى. هذا هو تقسيم بعينه وعلى أساس طائفي، وهذا التقسيم هو الذي يشكل خطر انقسام سوريا ويشكل خطرا على مستقبل سوريا ومستقبل أطفال سوريا، لأنه التقسيمات أو التشكيل الخرائط على أساس طائفي بعيدا عن روح العصر وروح الدولة، دولة المواطنة، دولة الديمقراطية ودولة العدالة، يعني يبقي الأزمة مشتعلة ويبقي فتيل الأزمة مشتعلا، وفي أي لحظة يمكن أن يؤدي إلى اشتعال الأزمة الطائفية مرة أخرى. مشروعنا هو مشروع مجتمعي جغرافي. طبعا نحن نعتمد على مكونات الشعب، واليوم الندوة التي تقام هنا هو لطرح هذا المشروع على كل المكونات، وكما ترى الكل موجودون، موالاة، معارضة، مؤسسات مجتمع مدني، مجالس عشائر، أعيان، الكل موجودون.
والكل يعبر عن رأيه بكل صراحة، وهذا الطرح يلاقي قبول رويدا. أنا لا أقول يقبل ككل. كنت سأسألك هذا السؤال بالتحديد، لأنه كوننا استمعنا قبل قليل لبعض الأصوات خاصة من المكون العربي، والأخوة المستمعون أيضا استمعوا خلال النقل المباشر. هناك تخوفات من هذه الفيدرالية، يعني بعض العرب الموجودون هنا الممثلون يتخوفون من تطبيق هذه الفيدرالية. كيف ستستطيعون إقناع هؤلاء في المستقبل؟ يعني إذا كان الأخوة العرب والهم الأكثرية في المجتمع السوري يتخوفون من الفيدرالية، فكيف لنا نحن الكرد الذين نعتبر أقلية 15% من عدد سكان سوريا، والذي عانينا من الدولة المركزية الشوفينية القوموية ذات اللون الواحد على مر عقود 6 من انقلاب البعث وحتى تاريخه، من كل أشكال الظلم والإنكار والإقصاء والصهر. الهواجس يجب أن يكون لدى الطرف الضعيف، الطرف الأقل عددا، الطرف الذي همش وأقصي على فترات معينة. أنا لا أرى مبرر لهذه الهواجس، كون مشروعنا الفيدرالي، حتى في مشروعنا الفيدرالي لا يعتمد المشروع الفيدرالي القومي، إنما جغرافية، نعتمد المشروع الفيدرالي على أساس جغرافي، لأننا كلنا متداخلون ومتعايشون فعلا منذ مئات أو الآلاف من السنين على هذه الجغرافيا، ولا بد أن نقبل بعضنا البعض. يعني تخوف الأخوة العرب أنا أظن لا مبرر لها، وينطلق من ذهنية الإقصاء والإلغاء وذهنية إرجاع سوريا إلى مربعها الأول. طيب لو نعود إلى موضوع آخر، موضوع في إقليم كردستان، وبالتحديد تصريحات السيد مسعود بارزاني رئيس إقليم كردستان مؤخرا، تحدث عن أنها دولة لن تكون دولة قومية وسيتم تغيير النشيد والعلم الكرديين. ألا ترى أن الموضوع هو متشابه لما يطرحه حركة المجتمع الديمقراطي لمشروع الأمة الديمقراطية؟ كردستان كجغرافيا ليست وطن الكرد فقط، هذه حقيقة. أنت إذا تبحث في جغرافية كردستان ستجد السرياني وحتى الأرمني، وتجد يعني الترك. متشابهة هذه روجافا تقريبا. هي جزء، روجافا هي جزء من كردستان، تشكل حقيقة كردستان، هي جزء من كردستان بتنوعها، وبالتالي أي مشروع قوموي صرف للكرد فقط سيكون غير ناجس، سيكون ناقصا. لا بد لنا أن نقبل الآخرين، أن نقبل تواجدهم التاريخي معنا، أن نقبل التشاركية الحقيقية، ولا أن ننطلق من عقلية الإلغاء والإقصاء كما عاملونا القوميات الأخرى السائدة، إن كانوا ترك ولا إيرانيين ولا عرب. فبالتالي مشروع السيد البرزاني مشروع عقلاني وخطوة في محلها، ويقطع الطريق أمام الهواجس، كما يدعي بعض الأخوة العرب هنا في هذه القاعة أنه لدينا هواجس من الفيدرالية. يقطع الطريق أمام هذه الهواجس ويؤسس لوطن تشاركي حقيقي عصري نهضوي. يعني كردستان يجب أن لا تكون شبيهة بالدولة القوموية التركية أو الدولة القوموية العربية أو الفارسية، يجب أن يكون لها خصوصيتها وتمايزها من حيث التعامل مع المكونات والثقافات والأديان. هذا يعطي غنى لكردستان، وكردستان غنية بكل هذه الثقافات. نعم، سؤال أخير سيد حكم، تسريبات تتحدث عن مشاركة الإدارة الذاتية أو ممثل عن حركة المجتمع الديمقراطي في مفاوضات جنيف، وربما عن تمثيل كردي كما طلب ديمستور. هل لديك معلومات بشأن هذا؟ أنا لا معلومات لدي حول المشاركة من عدمها، لكن يقينا أي محادثات حقيقية تجري لحل الأزمة السورية بدون تواجد الكرد، بدون جواز مؤسساتها، لن يكتب لها النجاح. لأن اليوم المشروع مجلس سوريا الديمقراطية ومشروع الإدارة الذاتية الديمقراطية يمتلك جغرافيا واسعة من الأرض السورية، ويمتلك قوى عسكرية، ويمتلك بالأخص مشروع حل سياسي لسوريا والذي يتمثل بالفيدرالية. ولا أظن أنه أي مؤتمر سينجح من دون مشاركة الكرد الحقيقية. السيد حكم خلو رئيس المجلس التشريعي في مقاطعة جزيرة، شكرا لك. شكرا لكم مستمعينا الكرام، لازلنا معكم في نقل حي ومباشر لملتقى الجزيرة، ملتقى التشاوري للفيدرالية اللي طرحه مجلس سوريا الديمقراطية. قبل قليل تم اختتام فعاليات اللقاء التشاوري لملتقى فيدرالية شمال سوريا الذي كان برعاية مجلس سوريا الديمقراطية، الذي شارك فيه مختلف مكونات المجتمع من العرب وكرد والسريان وأشوريين ومنظمات مجتمع مدني وأحزاب سياسية وأحزاب عربية.
كان هناك أصوات تنادي بإعلان هذه الفيدرالية، وأصوات أخرى كانت تقف ضد هذا المطلب وتعتبره مطلبا جاء في غير أوانه ويرجى الانتظار. وكان هناك حتى تخوفات من المكون العربي حول إعلان هذه الفيدرالية، وأصوات بشكل عام كانت هناك تنسيق بينهم. في الفترات المقبلة سيتم نقاش كل ما جرى. مستمعينا الأكارم ومشاهدينا الأعزاء، كنتم معنا في بث حي ومباشر من منتجع بيلسان بمدينة عمودة من بويار FM. فريق العمل كان معكم في غرفة الإخراج وفي الكنترول آلان سلي، وفي الإخراج البث المباشر بريار شيخي ومتين جمعة، وفي صفحة الفيسبوك نشر المباشر قادر عقيد وسوسن حسن، وفي مقاطع التصوير كان المصورون متين جمعة وياسر بالو وبريندار عبدو، ومحدثكم أنا فريد أدوار وزميلتي جودي ملا سعيد. ألقاكم في لقاءات وفي بث مباشر آخر. إلى اللقاء. جت حسدك ايدي البرامن لدنا برسيك يا حالي من دورت زوره رونيا شابن لدنا برسيك يا حالي من دورت زوره ايدي البرامن جيتايدن علامن رنگ دی چلن لبر چابمن پردورم جيتايدن علامن رنگ دی چلن لبر چابمن روش بمن ساله دوجه آرشینا من لدنا برسی چیه حالی من دوری پر زوره ای دل برامن حسرت كت يا دلي من كان بيني مواهب يا من تبو يا حسرت كت يا دلي من كان بيني مواهب يا من دلت ماشكي دوري برزوره ايدي البرامن لدنا برسيك يا حالي من دوري برزوره ايدي البرامن لدنا برسيك يا حالي من بويار FM عطر الإذاعات.